اتفضل يا استاذ جرمال. اوكي ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ኣብ ኩሉ ቦታ ዘለኹም ሰላምታና ይብፃሕኩም። ከምኡ እውን ሰላምታና ንክቡር ጋሻና ንመምህር ሰዒድ ዓብደልሓይ መምህር ሰዒድ ዓብደልሓይ ኣብዚ ገዛ ጋሻ ኣይኮነን። ቅድሚ ሕጂ እውን ተላልዩና ነይሩ እዩ ሰዒድ ዓብደልሓይ ኣብ ቃልሲ ኣብ ሕርሻን ከምኡ እውን ድሒሩ ኣብ ዜናን ድሕሪ ምርግጋፅ ናፅነትን ልኡላውነትን ኤርትራዊን ኣብ ናይ ዜና ትካላት ናይ መንግስቲ ኤርትራ እንተዘይተጋግየ ኣብ ሓዳስ ኤርትራ ከም ዋና ኤዲቶር ኮይኑ ንብዙሕ ዓመታት ንሃገሩ ዘገልገለ እዩ። ከምኡ እውን ቅድሚ ሕጂ ኣብቲ ምሳና ኣብዚ ጋሻና ኮይኑ ኣብ ዝቐረበሉ ብዛዕባ ፖለቲካዊ ፀጥታን ዝተፈላለዩ ናይ ፖለቲካዊ ፀጥታን ኣካላትን ዘርዚሩ ስፍሕ ዝበለ ሓበሬታን ኣስተምህሮን ሂቡና ነይሩ። ሎሚ እውን ብካልእ ፀጥታ እዩ ምሳና ከምሲ ንሱ ከዓ ናይ ድሕነት ምርግጋፅ መግቢ ምስኡ ዝተተሓሓዘ እዩ። ንሱ ከዓ ሕርሻ እዩ። ሕርሻዊ ፀጋታት ኤርትራን ጭቡጥ ዓቕምታቱን ህልው ኩነታት ሕርሻ ኣብ ኤርትራ እውን እንታይ ይመስል ትሕቲ ዝብል ዛዕባ ሓበሬትኡን ኣስተምህሮኡን ክህብ እዩ። ፅቡቅ ምክትታል يقبلنا. الأعزاء المستمعين في كل مكان أينما كنتم نحييكم، كما نحيي ضيفنا الأستاذ سعيد عبد الحي. ضيفنا هو غني عن التعريف، سواء كان في الغرفة أو لما كان له من أدوار إدبان الكفاح المسلح، وبعد التحرير طبعا عمل في مكتب في مجال الزراعة في الميدان، ثم في الإعلام سواء كان في داخل في الميدان أو أيضا بعد التحرير عمل كمحرر لجريدة أريتريا الحديثة إن لم أكن مخطئ. وأيضا قبل هذه قبل عام أو ونيف كان معنا في هذه الغرفة وقدم لنا معلومات حول الأمن السياسي. واليوم أيضا حيتحدث إلينا في أمن آخر وهو الأمن الغذائي، أي الثروة الزراعية في إريتريا والإمكانيات الفعلية والأوضاع الراهنة، أوضاع الزراعة في إريتريا. أتمنى أن تكون أمسية ممتعة، فالمحاضرة ممكن حتستمر لغاية 40 أو 50 دقيقة مع الترجمة. وأيضا أنا سوف أطلب من الأستاذ سعيد عبد الحي حتى لا نأخذ وقت، وأيضا قدير في قضية بجانب إلى الأعمال، إلى المهام. لحظة لحظة. بالإضافة إلى الاختصاصات، سواء كانت الاختصاصات العلمية أو الاختصاصات المكتسبة في الميدان، هو أيضا مترجم قدير، قام بترجمة كتاب المسجد اللي هو لن نفترق. فأتمنى أنه لو الورقة بتاعته الذي سوف يقدمها لنا لو يترجمها، وأنا أتساعد معه بعد ذلك في الأسئلة والأجوبة، ممكن أنا أقوم بالترجمة، وهذا كسبا للوقت حتى لا تتشتت الأفكار. وشكرا إذا قبل بهذا الاقتراح الأستاذ سعيد عبد الحي. تفضل أستاذ سعيد. تأمل يا أستاذ جرناش. أول حاجة كل عام وأنتم بخير، ودي فرصة
جميل نلتقي مرة ثانية تقريبا بعد سنة. كل سنة وأنتم طيبين. وفي التعريف أنا كنت مع أستاذ أبو صلاح، كان ما كان يعرف إن أنا خريج زراعة، فكان فاكرني خش في كل مجال ساكت. فالليلة عرف إن أنا خريج زراعة، مهندس زراعة يعني. فأنا عايز أضيف في التعريفات. أنا كنت في المسؤول قسم الصحافة، اللي هو يضم النسخة العربية والتقنية والإنجليزية، وإضافة لقسم التصوير. يعني كان ديبارتمنت هو. آخر مرة كنت كده، وقبله كنت رئيس تحرير مجلة الأمانة باللغتين العربية والتقنية، اللي هي لسان حال التنزيل. مجلة حزب باسمها التقنية والأمانة بالعربي. بعدين أخيرا كنت يعني جيت قبل تجي لألمانيا كنت في وزارة الخارجية، وقبلها في فوضية الخارجية. دي إضافات لبعض الناس عشان تعرف أكثر، يعني إنه في اهتمامات في المجالات دي برضه ممكن نتكلم عن الناس الثاني. آه، أول موضوع أنا أنتقل لموضوع الزراعة. الزراعة زي ما عارفين عن مجال عريض وما عنده، يعني ممكن تتكلم فيه أكثر من ندوة. وعشان كده أنا حاولت أختصر بقدر الإمكان وأشوف، يعني أركز على النقاط والأرقام، لأنه الأرقام تقول الكثير. والوقت عشان الناس كمان ما تمل، هحاول أكون يعني أركز في كلمات أرقام تكون عندها مدلولات كبيرة. بعد ما نستعرض الواقع، هنحاول نشوف الفرص المتاحة والفرص الضائعة والتسديد الحاصل للموارد والطاقات والإهمال اللي أعتقد البلد تفقد بسببه كثير من ال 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 الإمكانيات يعني. أستاذ سعيد، أيوه نقول. مشكلة الصوت عندك الظاهر من المايك تحاول المايك المايك يكون. المايك كيف حسي؟ حاول كده ثاني. كيف سامعني؟ مسموع بس ما صافي، لما تتحرك بشوش بعد الشيء. تفضل. أوكي. دلوقتي الفات سمعتوه ولا ما سمعتوه؟ مسموع دحين هنا. الفات الكلام الفات سمعتوه؟ مسموع، واصل واصل. مسموع بس أوكي. كان شوية في بالعربي حقوله حسي ولا بالتقريني؟ يعني. تكلمت بالعربي ولا بالتقريني تكلمت؟ تكلمت تقرينيا عربي وتتحدث دحين تقرينيا. أوكي. نعم بزعبة من اللي لا أبزح حلفة جزيشة أنا بجوب ألا لخون مسؤولين ربين توقر ماي قالوا يسوي كله لك بس أبو صلاح الدناجرني عن تبي كم حرشة كم تمهركو فلتني رمو حجيش يبدأ شو نقر لخوتي. أنا حرشة كم سمرقو أو كابو أميدا سر حلوين قال عمتات قبائي كالأي والدواء قوي مسمر إيه شعو حضرتني ربتنا يندازينا بمسحفاش كلها وحدنا جان. احنا تصحي بمهم كلهم بتعربنا برونا بوطة بدايات نبقى تجي عرب بحيل من تلمنا كان دا حرشة نبقى خدمة يجي بزعبا من الكثير بزعبا ترقستنا نايلومي. إذا أرقستي شفحي شفح أجي شفحي ولا حنتي أشمو زود داعي خلين لين ما بزحتهم بزعبا حرشة أفلطون وي أندوس اللي ذلكم اللي زارب خلا ناسي. ولا تحضرنا ولا تبناش في قند نقطات تترسل تشيء لك هو كل شيء. الذي أنا من تاي تذكره أب تفجر شوية قصرات بهال ترجم كهب زخيل قصرات في الرياض يكون قال كله بتأشمي أبوي تفكر هذا. أجي كان جمر بحذر إريتريا كبهال خلو بحرشة كبهال خلو بإريتريا نتي. وصل مريتي مالتي الراب اللاند بهالوي يحرشها زبقة مريت اب اريترا كندي اخات بالمجمر تاع مش مريت شيء. قال لي اوسي على السعوديه حجم مريت حرشها خن اريترا جن حرشها يقول خلنا خان تاي يتي مريت شيء ما يهليو خالق دلي فاكتور اليوم حرشك بغل له زخل خن الراب اللاند ين كله تتكمل له خمات يا خن. حجي اريترا اذا الراب اللاند بهالوي بعربي الارض الصالحه للزراعه بهال هذه كلته مليون نقطه هذه
كلتا بحد مليون هكتار إذا خا كندي مالتي بتي جنجامنا مستر حريشة أنا عندنا عشرت شوعتك كميتي نايتي سبحتنا نايتي حجر جبهة بكال مصنعتاتنا وورلد بانك ناجي خالق كتاب أسرة كميتي بزب صحوتي تي قصري وي حدا حمسيتنا مريتريتا قال لي أمك أكسب ربع مريتريتا الحريشة جبتها يعني إذا نقول خلنا مش مو إذا كابو كل زوج جين كلتم بحاد مليون هكتار كنقول خلنا إتي نحرش أبحرش بجبري ذلو كندي ويسب كمال ذلو حساب كلتش أنت أشمو حمشت مئة الشح هكتار ربعي ربع نتيجة نتيجة كلتا مليون ما تربعه بس يجينا حرش مرتي بجبري سر حلو أبريتريا حجز اللي ربع نايت انت اسمه مالك يقولوا يا اخوان تيجي انت بتجيني قد مثلا ريكلاميشن اللاند ريكلاميشن تتكبر زيادة بتصحيح المات جيني ايزي زلول مات ريكلاميشن اصلاح زراعي او اصلاح اراضي زراعيه ريكلاميشن خا مالت نتي مريت قطعت كادي خا ني دلونا ماي عقار ماي مدنيت كا مريت يلزي مريت مشروع كم دي بس ابنتنا هولاند هولاند كرجو خلانا ما ينيرو امان قلم يوم ريكلاميشن جيروب مريت مش حمو كم قلنا حدشة تفعل لمن قلتات من مريت تصحلو تخال جيجي عندنا زلو حجين كمل لنا ربع راح في شو ابجبرز عبد الله كابو نابو كمان التغامة قالوا بسماي بناي سماي ما يزنب بزنب ناي سماي زرع وي ذكاية حرشة بالأخرى بمسنو إذا كمان بقدر كنت أخر لنا إتي ناي ناي تسعان ثلاثة كاب قدر تاتزي بتأشمو بجماجم أبزي جماجم روباتات كم فلتو بزيجاش بركة بتأشمو دلوقتي جماجم حرشتات نسو نسو بكم أوزو شتي تأشمو في زي حرشة شو حتى كان ميتخا بيمثلوا كم زنا على قدر ب على برعد سبرينكلرز بهال ناي ناي مسنو أبدي أن إذا أحد يقدر فن بعرف كده من غرفة نحن كنا نتكلم عن إنه مجال الزراعة قطاع واسع وممكن ياخذ وقت كثير في الحديث عنه أكثر من حلقة لكن هسه حنركز في نحاول نختصر ونركز في المعلومات أرقام فعايز أقول أول أوضح في البداية إنه مساحة الأراضي الصالحة للزراعة في إريتريا هي 2.1 مليون هكتار 1.2 مليون هكتار دي يمكن دي في التقرير ما ذكرتها 1.2 مليون هكتار دي بتكون بالري المطري الري المطري اللي هو الزراعة العادية المطر الله اللي بينزل ده ده 1.2 مليون و500 ألف هكتار ده الأرقام دي لغاية 2021 الأرقام قاعد يذكر 500 ألف عن نص مليون هكتار دي بتسقى بالري لكن الري اللي هو على طريق المزارع اللي تكون قائمة على ضفاف الأنهار بتاع القاش وبركة وعنسبة وغيره دي كلها مجموعة 500 ألف هكتار و7% من هذه الأراضي اللي قلنا 500 دي بتروى بالري الصناعي المتقدم يعني زي ما نقول لها بالرشاشات زي ما نقول لها وفي بعضها طبعا بالتنقيط لكن ما يحسب نسبة ضئيلة جدا في الاثنين. من نيجي نقارن سنة 92 91 المساحة الزراعية والوقت والمساحة الزراعية الموجودة في 2021 نلقى إنه المساحة الزراعية يعني بعد استصلاح وغيره وغيره ارتفعت بنسبة 54%.
دي الأراضي المزروعة، يعني قبلها ما كان مزروعة، زادت المساحات المزروعة في في- ولما نتكلم تاني عن طبعا المياه عامل حاسم وأساسي. أتين تقريني عن تبي زي وسديت دي حبركون إنتي دول كوكلتن بحد مليون هكتار، يجي تغلال لك نحرشها خون زخيل حاجة نطبيق عن تبي زي حاجة نطبيق مليون هكتار. انت شو يسووني بشماي ناي جناب ناي شماي زي زرع وي زكايد وي بقع ني بشماي اندحر اذا اكل مطرح اندحر تدقن كالو بشماي يا اخلي حمشت مئتي وي نص فرق مليون هكتار خا بمسنو ابقماجن ناي روباتات عن سباديو باش بركديو كالتي دلو روباتات ابقماجن زخون كله طلال حمشت مئتي شحيو شوعت كمئتي مالت كم إلى برعيد براتو لو كم أوزع مسلوخة عد عمر قال لي كم أوتات لو تعيشمو زي أمك كم زي معبد زبالين مسنو سبرينكلر بهاي وي بتاعي زنصق ما يدخل تريحهم ما تخونهم نا على برعد قدام زرعهم سبرينكلر زبال بالزور كم زي نخلو اسمه زي حلف جبل كوت في ما ينتعش حجي ناي ما تشوموها ناي ماي كان في اللط بداي ما يحرشك خون شلي يخل decisive way limiting factor to ماي حجي ني ماي كان وحشنك هلو حنت مرتك الجبرات خيل بداتات م- مهنات ويخا حسبتات مقعات جرافي طيب بهالسديقات التي حسبتات سلذي حجي أبزي مدايزي تقول صرصاتي كزارة بزخيل أب تي ديقاتات زي نبري بتغلال عادين اشتي يخونشي 230 شمونتن من رمى تدر ناتنا أب تلتش عن أسران حادا شو عدت 280 حموشتن ديقا يعني كنسحن يجي تاشمو حجي أبزي وان زيجن ناب تشعت 100 مليون كيوب متر الحزب اليوم جبلنا كلهم شعات 280 حمشتن جبلنا ما يجحدوا 900 900 مليون كيوب ماي متر تعشمي يجي تعب منها كم تي ما تجمد كذا كاخ اللي تسابن بيتي تعرض خايدو قالوا وي كابو كمان زيادة خايد كعلمات الحركة اللي زارة بالليل بس يجي يجي قال الشيء اللي كسب حد كان كنا قلنا بجي لاي لأن عربة هذا كان نسميه نتكلم عن في عامل المياه طبعا عامل له دور حاسم في الزراعة، وبدون توفر الماء طبعا ما في حي اسمه الزراعة، ولذلك أي جهود أهم جهود تبذل في هذا المجال هي في مجال بناء السدود. وفي هذا المجال في إريتريا كان في بداية السنوات الاستقلال كان حوالي 138 سد، سد يعني مختلف الأحجام. وفي لغاية 2021 وصل العدد 785 سد. وحجم المياه المختزنة في هذه السدود تصل 900 مليون متر مكعب. ودي ممكن تدينا صورة عن الجهود المبذولة أو يعني بذلت لحد هسه، لكن هل هذا هو الأفضل أو أحسن ما ممكن عمله هنشوف بعدين. هنا عندنا في المناطق هنشوف هنا المناطق المروية بالأرقام، المناطق المروية بال اسمه ده وسائل الحديث، وسائل الري الحديثة. حوالي 65 ألف هكتار
من 600 أو من 500 ألف اللي قلناها ديك الأراضي القابلة للزراعة دي تستخدم فيها 65 ألف هكتار يعني قلناها، دي تستخدم فيها أساليب الزراعة الحديثة في في ال 31 سنة الأخيرة دي كان زرعت وسائل ري حديثة. 37 ألف هكتار بالري، الري السطحي بيسموه الري السطحي اللي هو بالجداول، يعني الري السطحي بالجداول هو. و23 ألف هكتار عبر القنوات وغيره، ده برضه زي المتشابهين. هو ذاك يقول له سيرفيس irrigation، وده سيرفيس irrigation تقريبا ممكن نقدر نقول عليه في جنس هو، وذاك الجداول. و1500 في 1500 هكتار ولا 1500 هكتار دي بنظام اللي هو نظام التنقيط بالري او دريب irrigation بيسموه. وفي النهاية نقدر نقول 2800 هكتار بالري بالرش أو السبرينكلر. الريح دي قبل ما يجبرنا الدباب مش هو الدباب مش. صوتك حبيبي قربه شويه. أيوه، الجباب مشنو تخد إريتا زلو مستع صفحتنا مريت في الوزارة. سيستان حمشتن هيك، سيستان حمشتن. كنت تتكلم بالعربي ولا تبيني؟ حش عربي ولا تبيني؟ بتتكلم عربي انت واصل. ايوه. دي سيستان حمشتن شح هكتار كانت تقصنايا حمشتن مئتي شح هكتار وي تي الراب اللاند بالناسي ب تعيشوا زرع بمودرن وي تراديشن وي المدونة مصنوع ستي ماي أبي سلاسان حدا عمل زحلهم على كي كم إنسان إحسان حمشتن في حكر بتي جبناون لمداون جباب مصنع سلاسان شو عتن شيح التارخة بمن قدي ناي سيرفيس irrigation بالبهات ناي جريف من اللون في المصنع التقريبا أسران سلستن شيح خا بمن قدي كنالة مشنو هي كنالة مشنو أنا تمرين على قدر مالتي شحن حمشت شحن حمشت الهكتار خا الذي دريب irrigation في البحر واللي تطاب سنة مشنو مالتي كلتا شحن سلست أسان سلست شحن هكتار خا أبلع على تحتيري كلتا شحن شمنت 100 هكتار خا بمنطقة وي سبرينكلر في البحر الدباب مصنوعي زين اب شو الجباب ابتي ارسل ذلا الجبابات ناي مصنوع عينتي في ابتي انا تي عشان بعد دقت في حالاتي يجي بدو حلك نفس لما نحن شو تجيبه تي نيجيري تحدي بزرزر. يا أستاذ سعيد، ايوه أنت شو مين بحنتو قنقا تقول كبسالة سخسابر بعيلنا، لكن تترجموش لزلقة خضرة ايوه يعني أقول جزيل لك ما ايوه بجزيتي كنا على تك. فكرة خلاص اوكي. دي اذا الجبابات إذا حدش زمناوي مشنو تجيب لنا سبرينكلر يكون ناي دريب irrigation طغمو نتي ماي كن بشغل زبنن نتي ماي سي بزي واحد ماي زلا عليه تغميس تروح بلو جبابي تزلا على خاطر كله في ناي دريب irrigation فلفوت عنكم ويري خمس عنكم ويري تاتري خمس عنو فلا جرين هاوس بلد كموليون بزلا عليه بسوح دي نعو تاتي خمس تبزي هاجرنا دلو حصرتنا ماي هذه تقامي كتشفح دلو زي تاولا زي كان ناتو ولا بو غير كا كمان دخعي تعدل تخيلها بلا بناي جرادين بناي عمبابا حرشتات كم حشي جاء عن طيب كابتن سسان حمشتن شح تبنان
هلا عن طريق تقصكون المغرب 3 شح راح 3 شح هكتار بيصبق دلو كساب حجي ما بيصبق الدباب ويصبق الخنسات دلو حمشت شحن 300 هكتار قد يفكا أبشعب سمناه قيح بحري مالتيو نسو بنتاش مش بجريف تولطو يقوم ديجا جركا تماي تدبت كب ملا جركا دحر مستي تي أبتي دبت زرق ما تجريف جبت وقال لهم تولطو تخونوا مزحتهم يزي خا نتي تاشمو حاجة إذا ناي ماشينري ناي قلم تاتي خاص بدح قدامات تنزل دلت ناي ديجا مساح ناي تاشمو إذا خا ما حاش دلو ما تتعاني كمزات بجريف بيقال جركاتي مش أبتين زنا حاجة زي كمتي نحنا مستندليو دلنا معبول الجواب هرشة إذا خيد أي خانون بزخان المسائي أبكال جنزي في كله دلو أبزي أبزينا فريات نا عدنا بالمرسو خلنا بزعبات هجرنا انتاي فري اتي حد بلان وتقولون حمشت عمد لسو انتاي زعلم 5 كان 100 زرعتي مشالات طاف جولة مريزل إذا أم زرعتي بلان مي سجن جالي إذا أم 5 كان 100 كخونو آه آه عشان حمشتن خاء أولس انتاي طرتات بهال مثلا تلينيا طرتات لقيوم مالتي لقيوم يجي كان بالدونغا جاي عينتيو عشان حمشتن كميتي خا يجي تاش زيتي قبل كم سمسم فول جاي زي أم اويل كروبس بالبحالي حجي يجي كت مدب كم نيرو جين اتي بجبري دلو كتاب حجي 8 3 كميتي زرعتي دلو تفرياتي تعالى ما قلت انا حمست عمك بالدعال دلو حساب ماشي كم قلت علامة فين 5 كميتي زرعتي إذا حجي جلودن بالجبر جلود 8 3 كميتي زرعتي جلود ده أنا الناس في درجة 3 3 في كانوا كيلو زرعتي قلت إذا رجع حرياتنا حجر مالي زرعتي جلود إتي جبلنا تاي لبنان شوي في استاذ سعيد قرب المايك شوي. استاذ سعيد المايك ها أوكي اعتبر. لكن طرطات تجبلنا طرطات خاوي لجيومز شمنت كميتي تي علامة خا عسى حمشتن كميتي انت بي كم زملكتنا تي نايزيتي في الريات ويزرع تجبلنا اويل كروبس خا عن طبيح عسى حمشت كميتي كبر حدنا حمشت عملت مدبات جين ابزيت شعات كميتي دلو سلزي بزح جبر زلو نجرات اللي في مدبنا حمشت عملت في الريات شي حاجة مريت صبح دي أي صبحن فالقبتي أبحاد هكتار كندي يفريق جملة حجي أبدي هجرنا دولو كساب حجيتنا مريت في الريامينات بهل ببدأ عين زرعتي كان ريوخ لنا مشلا شمنت كنتال بحاد هكتار كساب 10 بالصحي بحديو كم عينك مريت مالتيو بلتو كاب حمشتك 17 كنتال بهكتار شقم ها بعشرة خليتك حساب عشان حمشتن كنتال تي شقم أنا تي السرناي مالتي عشان دخلت كتاب عشان حمشتن بهكتار شقم كاب شمنتك 17 شعات بكنتال تي دلو تي كتاب حدي حجرنا دلو عن الكل
سريات ناس مش كل عارفة بجيب لهم بدل حين في حاجة لم تكن من إذا عينت ناي مفراي كلا زلو مريتي تغير زلو نال باتتي حصتات من تايت الدخعي تقا ما ديو أبتي كباب أبتي عين الزراء تديو أبتي واحد ناي تايت شجرات مثل هذا كالي حجرات كالي تي ستاندرد وتي تطبخ حول شو كالي الفيجن هنا في ساب تمجيد دلو اللي أستاذ العرب سعيد، أستاذ العرب سعيد، دلوقتي من ابتداء من الري بالجداول المختلفة حتى آه، الأرض يعني مساحة أيوة فهمتك. أيوه. أوكي بالعربي مش أيوه بالعربي، إلى أن النقطة الأخيرة اللي هو. شوف. طبعا قبل كنا نتكلم في مساحات الري ونظام الري، وأنا تكلمت إنه تقريبا قلتها بالعربي دي أتذكر، كان قلت إنه بداية سنوات التحرير كان في 1038 خزان، ارتفع عددها لغاية سنة 2021 إلى 785 خزان. دي كلها في خلال يعني كم 31 سنة تقريبا. والسعة الاستيعابية بتاعت الخزانات دي، السعة الإجمالية للخزانات دي 900 مليون متر مكعب. دي عشان تديكم صورة إنه يعني البلاد في السنة كاملة عندها 900 مليون متر مكعب للزراعة ولمياه الشرب يعني. نيجي للنقطة الثانية اللي هي نتكلم عن إنه آه، نظم الري في المساحات دي، كم مساحة تروى بنظام أي نظام من الري. ففي 65 ألف هكتار من أصل اللي قلناه 500 ألف هكتار الصالحة للزراعة، دي بتزرع بنظام الري التقليدي والحديث. ويعني ظلت كده في خلال 31 سنة، كانت ظلت تزرع بنظام الري التقليدي والحديث. و37 ألف هكتار فقط يعني بتزرع بنظام النظام الري السطحي. و23 ألف هكتار دي بنظام الجداول، تروى بنظام الجداول. وفي 1500 هكتار تروى بنظام التنقيط أو الجدول درب irrigation. و2800 هكتار بنظام الري الرش، نظام الري بالرش يسموه، أو السبرينكلر بالإنجليزي. يجي لي. و حتى نلاحظ انه نظام الري بالجداول ارتفع ل 23 ألف هكتار حتى في الفترة الأخيرة. وزاد لأنه زاد يعني بالذات بالنسبة للمحاصيل الفواكه وغيره، دي أدت إلى يعني زيادة إنتاج في المحاصيل، لأنه بسبب زيادة نظام الري اللي قلنا بالجداول. لأن بدري كان المساحة محدودة، كان نظم الري كان مشكلة، فنتيجة لزيادة نظم الري زاد الإنتاج في في المحاصيل دي، يمكن دي قبل ما أشرت لها. طبعا نظام الري بالجروف تعرفوه كلكم، وهو نظام الري بالجروف في مناطق شعب، والمناطق اللي هناك على المياه الماشية على البحر، المياه الماشية على البحر بالشعب وتحت ولاية والحتات دي كلها بتكون تقريبا بنظام الجروف. ونمشي بعد ذلك نتحدث عن في خطة اسمها الخطة الاستراتيجية، تمتد ل5 سنوات، وضعها من وزارة الزراعة، تهدف إلى بلوغ إنتاج الحبوب 50%، يعني من مجمل الإنتاج يكون حبوب، و25% من مجمل الإنتاج يكون بقوليات، و25% يكون إنتاج محاصيل زيت. عمليا في في 25 سنة 22 اللي حاصل إنه 83 لا زال 83% هي لا زالت إنتاج الحبوب هو الأعلى. يعني
والمفروض يصل 50% هو، لكن يكون يقل عن المفروض الإنتاج الحبوب، لأنه هو الأساسي. المفروض يقل أو تزيد الحصاد ديك عشان يصل 50%. وإنتاج البقوليات فقط 8% من المجمل. وإنتاج الحبوب الزيتية 9%. يعني في عجز كبير في المجال ده، فاحتاج لمضاعفة الجهد. معناه إنه الناس تبذل جهود عشان تزيد في محاصيل البقوليات والمحاصيل الحبوب الزيتية. هنا نجي تكلمنا تقريبا عن المساحات القدرة الإنتاجية لمحاصيل معينة في إريتريا كنموذج يعني. اللي هو قلنا الذرة الرفيعة يبلغ الإنتاج من 8 كنتال إلى 20 كنتال في الهكتار الواحد. والدخن تراوح بين 6 إلى 15 كنتال للهكتار. والقمح من 12 إلى 25 كنتال في الهكتار. والشعير من 8 إلى 17 كنتال في الهكتار. دي صورة أولية عن ال عن ال عن القدرة الإنتاجية للأرض بمختلف المحاصيل يعني. نيجي تاني هنا نشوف المواضيع بتاعت المحاصيل الخضروات. يعني نتكلم عن آه، المساحة المزروعة بالخضروات في إريتريا في سنة 91 كانت تغطي 4731 هكتار. ده سنة 91 من كل الخضروات في مجمل إريتريا كان. والفواكه كانت 192 هكتار. هذه الأرقام دي ارتفعت بأربع أضعاف ل 18000 هكتار بالنسبة للخضروات، اللي هي كانت 4700 بقت 18000 هكتار. وللفواكه ارتفعت ل 5000 هكتار، اللي كانت 192 هكتار الفواكه كانت ارتفعت ل 5000 هكتار. فزادت 26 مرة، يعني 26 ضعف العدد الفواكه ما زاد في السنوات لغاية سنة 2022 يعني. وده يدي يعني فترة من 92 ل 22 يعني نتكلم فيه. ده يورينا إنه الارتفاع يعني زاد بنسبة كبيرة جدا. والجهود في نفس المجال الماشية لإنتاج الفواكه والهنادا، فحوالي يعني لدعم منتجات الفواكه والخضروات في إطار الجهود دي تم إنتاج حوالي 423 ألف شتلة لثلاثة أنواع من الفواكه. المناطق المعتدلة، يعني المناطق اللي نسميها مناطق المناخ البحر الأبيض المتوسط، زي التفاح والخوخ وشجر الزيتون. دي تم قلنا كم 423 شتلة. طبعا حتوزع هي و... ودي تم استيرادها وتوزيعها على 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 الفلاحين، وفي المناطق اللي كان عندها بناسبة الجودة المناطق المعتدلة، معناها هتكون في المناطق المرتفعات وشبه المرتفعات. كمان تم استيراد أو إدخال الفطريات أو المشروم في بكميات بسيطة جدا في 2015 بالتعاون مع ناس يعني اتحاد المرأة. في عندهم اتحاد المرأة عندهم مؤسسة اسمها أجري بيزنس. وده يعني عشان يدخلوا المشروم في الغذاء اليوم للمواطن. فجايبين 1000 كم قلنا مع في 2015 هم، لكن كميات محدودة هي كانت في المشروم.
ف- ودي تم توزيع منها دي يعني وزعوا منها البناء الفطريات اللي اسمها المشروم ده. وزعوا 25 كنتال الانتاج، يعني انتجوا منها ونزل الاسواق 25 كنتال. ويمكن في المستقبل يتم التوسع في المجال ده. عندنا تاني في مجال الخضروات، البطاطس ده من يعني حاصيل حققت إنتاج عالي في إريتريا. وحتى على مستوى الهكتار كان إنتاج عالي، يعني وصل 160 كنتال للهكتار الواحد. نسبة عالية يمكن حتى تغير. ده في لغاية سنة 2022 160 هكتار في كنتال في الهكتار الواحد. وطبعا الأرقام دي ممكن تضربوها بعدين في المساحات المخصصة للخضروات وتعرفوا، تقدر تصل تقدير لكم عندنا من الإنتاج في السنة من البطاطس وغيره. والإنتاج زاد بنسبة 50% مقارنة بسنة 91. ده بنتكلم عن إنتاج البطاطس يعني. والبطاطس طبعا يزرع في المناطق الباردة كان، لكن في الفترة الأخيرة تم تجريبه في مناطق القاش بركة. في تسعة، في القاش بركة في تسعة يقول لهم محافظات، في كلهم جربوهم. يعني في مساحة بتاع 36.8 هكتار، اللي هي في كل يعني ده مجموع المساحات في التسعة محافظات في قاش بركة. وفي منطقة في محافظتين كمان في إقليم شمال البحر الأحمر، اللي هو ضواحي مصوع ويمكن الساحل وغير المناطق ده، عشان يعني دارين ينشروا زراعة البطاطس حتى في المناطق الدافئة أو الحارة. و 2.7 هكتار كمان في في قلنا في في إقليم جنوب البحر الأحمر. كويس. ال ال جمعوا يعني دي طبعا الحبوب اللي ادوها اليوم دي عشان يجمعوا منها بذور وللبطاطس، فجمعوا ما يساوي 900 كنتال من الحاجات اللي هنا دي، من المحسنة، البطاطس المنتجات المحسنة عشان تزرع في مساحة بتاعت 46.3 هكتار في كل المنطقة دي. يعني حاجات، مراحل تجريبية نقدر نقول عليها. فمن عشان نوصل لمنطقة مثلا شامبوكو، منطقة شامبوكو لقوا الإنتاج وصل 276 كنتال، وفي جندع 74 كنتال، و170 كنتال في أفامبو، اسمه بها أفامبو. كويس. و الإنتاج ده يوصي إنه في المخفضات برضه إنه زراعة البطاطس ممكن تنجح. يعني زي التجربة دي توضح إنه يعني مبشر لحد فترة الاستغلال وما بعد لفترة محددة كان البطاطس محصور على المناطق الباردة في المرتفعات. بالتجارب دي أثبتت إنه ممكن يكون في حتى يزرع في المناطق الدافئة في المخفضات يعني. في سنة 97 تم إجراء مسح أو سيرفي. أنا بتقريني استاذ سعيد، استاذ تقريني سعيد، أيوه. طيب نتكلم بالتقرينيا في الفواكه قبل ما ندخل في المسح. طيب عشان ما أنت ما تترجم، أنت مسجل حاجة لا تترجم. لا، انا ما قاعد ارقام كبيره هذه، ما قاعد اسجل، بس انا قاعد اتابعك. لو قدرت كان عشان أمشي كنت وصلت دلوقتي في الخضروات، طبعا هي ما هي طويله خضروات لكن الفواكه. لكن جهز نفسك للجاي ذاك عشان أنا أمشي أشرب ليمون ولا حاجة كده. كويس كويس. أوكي. آه، بالعربي كنت أتكلم.
بالتجرينيا دلوقتي. أيوة الفواكه. أبدأ من الفواكه. ولا أحملتي كمان معايا. تاعتنا حملتن كلتيو. أيوة. حجيبي زعبة في الرياتنا أحملتن فروتاتاتا بإريتريا كنا زاربنا نسوخها بزعبة أحملت بإريتريا في حين ساعات 290 حادن تشوفون بري صفحة مريت 14 شوعات 230 حادن هكتار ينيرو ناي فروتا فروتاتات خاد شفنونا برو 290 كلتن هكتاري إتي شحن 14 شوعات 230 هكتار زبلنايو ناي أحملتي أب أب عشان كلتن أب كندي بصحو عسرت شمنت شح هكتار بصحو 14 وسخو مالتي ناي أحملتي فروتاتات خا تكاد 290 كلتن زي نبره ناب حمشت شح هكتار بصحو ب عشان شدشن عصفي قينو مالتي ناي فروتاتات إذا حجي تشوفونه جزء كاب 90 كلتن كساب كلتن عشان كلتن كلتن عشان كلتن ناب بصفحاتنا مريت كريو خلانا تنمرت سعرتات الزكاية زلو أب نسلست عينت أب زحل ويبدي تمبرت زون زبهل هذين هاي 420 سوستن شح فلسي أنا سلست عينت ناي كم زي تفاح وي ميلة خوخ زيتون تاينا زيتون هذا إيش حكى تقرينيا هو زي هو. زيتون نسو ثلاث يوم يجي يوم كابدق فلسطات مشيخة حرستوت أولعي زيتون. أوكي. أولع واحد أولع. أولع أولع من عدال 400 عشان ثلاثة الشح فلسي لازم ثلاثة زبلنا بتغلى لما لسه عدل أني تعدلوا خاني حرستوت يوم حرستوت أبدي زحل كباب تاع زغمة ما تنبر زون زبال كم أوين مشروم كنت أتاتو تدليوم مستي دك نستيو بفلا إذا في أنا لوس قناة محبر دك نستيو حاجة أنا أجري بيزنس زبهال أسوسيشن سلزلون بس أم بتعبر هذه تأشمون يوم تأتيهم عشان حمشتن كنتال مشروم نبعداقة قريبا ما تبتي يجمروا فتنة في الرياض بس حك سبع عشان حمشتن شح كنتال نبعداقة بس مستغل نحدي دايما بارو دايما هلاو زي النقاقة خانا ما كم جم سجنا مساي فلوسي حتى غبال نترخبو زي عليك بس حقيقي هجي ناب مش ممكن مسينا نادي دنش دنش كم نفلتو أب أب كبساتات زورتور نبرن أما تحت نبرن زي أوتوت كسب 20 شحن 20 كلتن كلتا شحن 20 كلتن أوتوت ناي حد هكتار 260 كنتال أب حد هكتار بس حميرو أبزي كبسات حجز لا على معلش يجي كابتن قدم زي نبرين تم جمر سنوات النت بحمسة كان 100 وسخو معلش يجي 260 كنتال تأكمو ما 8 يعني ما تقدم حجي 260 بسحو كنت شحن 20 كلتن من استريح الرشة نيجي دنش أب ما نبلو أبدي متاحد منك في التنو يلو فلسطات أمتيو أب قاش بركة بتشعت زوبات نقصان زوباتات زبهالة هذه سلاسان تشدشتن نقشمنت هكتار طغلال لنا يتين تشعت زوباتات أب أو تفتينو أب كم أوين أب كلتين أزوبا ناي سمناو قيح بحري كلتين بشوعت هكتار وين ويش شدشتن شمنت هكتار أب شابو دبوباو قيح بحري وانت فتنو زي شي زي ترخبه كابزي
فتنتات دي 900 كونتال نايت محاشي زرعي تراخيب له كابزين زفتنون تاشمو 900 كونتال نايت محاشي زرعي تراخيب له مساي كبلو حجي أبزين كلها زوبسات ناس بزرزر كده يخلو أب شامبوكو حجي نؤزوبا شامبوكو لابنت كلتم إتين 70 شدشتم كونتال أب هكتار أفريق شو فتنة الجبر ماتي أب جندع خاء 74 كونتال ينيرون يتنا الدنيا الشبلنايا أب هكتار أب أفرمبو خاء 270 كونتال بهكتار زي تي فاكتور تي نكمز وشيت ذهبه خلا المخنيات كله في إيجو ملالبات مش مصنعتي مش قاله زيادة أبزين نتسأرني جن وي تناي دخعي محصاب دي وي تناي ناي وحدي دي وي تناي مريض دي وي قال بروح خوني خلي جينا بفتنس اللي زلو رحنا على شيء اللي كبرناه خيلو أما طاي ملالبات زيادة كن فلطون خيلو أبزيمة أنا جزاري من ما قد أبزينا استاذ ودي استاذ زود سعيد أيوه افامبو ابدنكاليا دي فمبو هو مثلا دنكالي دنكالي اوكي اوكي دحان دحان كستاي دحار ستاي كنقبرينا ما براي زخون دحان اوكي تراحك حزان معي خلاص اوكي حجينا انسسا كان اتونا حتى انسسا بحال ويت اشمون اريترا بتزل ولا بتي دحر يخون انت اشمو الجباب ما محرز ما مس لين نفسها خالص حجريا نفسها خالص حجريا ابن فراي ناي ريت ما بنفسه ولا بتي تراديشنال يخون ولا جلسي حجي تعلمتهم كلنا بتشز قبل السيرفي بشحن ساعات 209 شوعات مالتي تدلو انا حابين سيستم هاجرنا قطري كبتي حاجة بشعات مليون كبتي اللي انا مالتي كبتي انا اباقع خاء مش اطالن اباقعنا اطالن بحساب مالتي شدشتنا بشمنت مليون اجمال جن سلسلة تشح حجي أبزي في وسخ دلو لكن كريو خلنا عمتا حاجة كمية وسخ يجب دلو الذي تي تاشمو داب كندي بس كل منه ماشي كبتي كلتي كبتي حجي كندي بس حمل له كلتي نطبي زي أب 9 شوعات الجبرين ماشي حجي بزي وانا زي كلتي نطبي 4 مليون دلو ناي أراجعن أطالين خاء شمنت شدشت مليون أنت بقول شدشت شمنت مليون نبرة شمنت شدشت خير له حجي أجمال خاء 4 تشح له تشح وتشحنات إذا كانت عن ساعات لا تحجي من جابر مي عين انسي فرايتي من مبزاح خالق من مقدار أمينة خش ولا واصل آه واصل واصل اوكي بس قرب المايك استاذ سعيد بالله المايك. اوكي اوكي انا المشكله ده ان شاء الله ذكروني بس دحان حجي ولا بعرب قصل نسخة انا بتقرينيا كستاي كبل اوكي اوكي a comprehensive خشيت انجليزي كمان. معلش. آه عندنا طيب ابدا من جديد انا نخش في مجال الثروه الحيوانيه في سنه 97 اجرى مسح للثروه الحيوانيه فوجد ان عدد الابقار 1.9 مليون وعدد الخراف والماعز أو الضاني بشكل عام 6.8 مليون بينما كان يعني عدد الجمال 300 ألف جمل. هذا الرقم طبعا كان بيزيد بنسبة 1% سنويا وعشان كده نقدر نقول حتى في الوقت الحاضر توجد 2.4 مليون
بقرة أو ماشية، و 8.6 مليون رأس من الضأن والماعز، و 400 ألف رأس من البعير أو من الجمال النوق. آه، عن وزارة الزراعة في إطار تطويرها لمصادر البلد من الثروات الحيوانية قامت في 2015 و2017 باستيراد 2220 أرنب. هذه الأرانب هذه دلوقتي زادت، وصلت 6000 أرنب، وتم توزيعها للناس المستفيدين في حوالي 180 مزرعة لتربية الأرانب دي، مش يعني لكن بمستويات صغيرة، يعني زي ما تقول أسر وغيرها، ووزعت لهم على أساس إنه يربوها في البيوت. وبرضه في تربية الخنازير والحصين. كويس؟ في أنشطة في المجال ده. آه، يعني من هي النشاط ده كان موجود من زمان، لكن آه، ما فيش أرقام توضح توضح إن إيه التطور اللي حصل في المجال ده. فده في المجال الحيواني انتقلنا، حتى احنا ننتقل لمجال إنتاج الألبان والمنتجات عندنا في إنتاج الألبان في الوطن. ها، كان ينتج بشكل تقليدي، يعني أغلب الإنتاج هو ينتج بشكل تقليدي، يعني الفلاحين في بيوتهم ولا في غيرهم والأسر وغيرها، هذه في الغرب البعيدة تنتج بشكل تقليدي. آه، وعملوا جهود طبعا عشان يطوروا الإنتاج ده. كان جابوا سنة 91 ألف، سنة 1991 13,000 كان موجودة عدد الأبقار اللي نقدر نقول عليها تنتج الألبان في هذا مش يعني مش بالشكل التقليدي، بالشكل الحديث اللي بنتكلم عنه 13,000 سنة 91 ارتفعت ل 20,000 في سنة 2022. يعني نقصد إنه إلى برع وغيره كان 13,000 بقرة، وارتفعت ل 20,000 في سنة 21 22. وتسمع بأبقار اسمها هولشتاين فريزيان، تسمع بها. كان السلالات بتاعت هولشتاين دي من 8.5 مليون لتر في الإنتاج بتاعه، يعني بالذات بعد ما ماذا من 8.5 مليون لتر. كان في المقارنة، عن المقارنة اللي كان سنة 91 كان 18 مليون لتر في الوقت ذاك، ارتفع ل 8، لا من 8.5 ارتفع ل 18.4 مليون لتر، ده من 91 ل 22 يعني. ومتوسط إنتاج القارة اللي قلناها بتاعت هولشتاين فريزيان عن السلالة دي كان يعني من 12 ل 15 لتر في اليوم. يعني بحسب من 300 يوم، 300 يوم وجدوا انه المتوسط بتاعهم 12 ل 15 لتر في اليوم. ودي يمكن الواحد لو قارنه بالانتاج في الدول الاخرى، لو قارنه بالدول الاخرى، يعتبر انا بالنسبه لي بشوفه متدني جدا، لانه بالذات ابقار هولشتاين فريزيان دي انتاج عالي جدا. هنشوفه بعدين يمكن يوصل 30 اكثر من 30 لتر في اليوم في العالم الثاني. لكن في بلادنا يمكن التغذيه وغيره تكون اسباب من 8 ل 12 عن نفس السلاله، لكن يبدو ما حصل التغذيه 12 الى من 8 ل 12 لتر. الحساب بتاع 300 يوم انتاج هو ده المتوسط افريج بتاعها. كويس.
ومن 6 ل 8 لتر في اليوم، في م- بتاع 220 يوم حساب يعني متوسط. ده من الأبقار بتاعت بركة، البقر النوعية بتاعت سلالة بركة. كان قلنا من 6 إلى 8، طبعا أقل من المستورد دي بكثير كمان. ودي ممكن برضو أي واحد يقدر يقدر الأسباب، التغذية والحالة، الأساليب كثيرة. لكن بشكل عام في نلاحظ انه في نمو يعني ما بين 20 ل 30% في انتاج الالبان. يعني حتى رغم التدني في الانتاج، لكن بفضل الجهود في الزياده العدديه وغيره، يعني انتاج الالبان زاد من 20 ل 30%. و... وممكن يبذلوا جهود ثانيه عشان يزيدوا منتجات الالبان، يعني في المستقبل تحصل جديد. امين واصل. تترجم هذه؟ انا اقول احسن الان. آه، ايه. آه، بدحرزي ابتي ናይ እንስሳ ምርባሕ እዩ ኣትዮ ናይ እንስሳ ምርባሕ ኣብ ሃገርና በቲ ልምዳዊ ኣገባብ እኳ እንተኾነ ግን ድሓን ክበሃል ይከኣል ኣብ 1997 ብዝተገብረ መፅናዕቲ 1.8 ሚልዮን ከብቲ ነረን ማለት እዩ። ተለበጊዕ ካብ 6 ክሳብ 8 ሚልዮን ከምኡ እውን ኣግማል 3,000 ርእሲ። እዚ ብድሒሩ ናብ ከብቲ ናብ 2.4 ሚልዮን ክድይብ እንከሎ ተለበጊዕ ድማ ናብ 8.6 ሚልዮን ክብኢሉ፣ ከምኡ እውን ኣግማል ካብ 3,000 ናብ 4,000 ገመል ክብኢሉ ማለት እዩ። ካብዚ ቀፂሉ ንሪኦ ፍርያት ፀባ እዩ። ካብ 4,000 ማለት ካይ 4,000 ده 4,000 ما تغلطون يا ناس. 40,000 ولا 4,000 بالنسبة للجمال؟ الجمال 400. 400,000 وصل حسي في الوقت الحاضر. ايوه الوقت من 300,000 ل 400,000 وصل معناها. جميل جدا. ناي صبا في الرياض كم وين اسرع 15 سقاب اسرع 17 في الرياض ناي مانتيلا ناي مفراي تخايدو ما كاب وصا دمصا مانتيلا نحرستوت تواهيبو مالت بتي لمود اجباب اب غزا ويا اب حداي حرشا بوتا كي عابيا بزح زرآيو لوتي يلون ابزي ናይ ፍራስን ናይ ሓሰማን ፍርያት እውን ቀዲሙ እኳ ዝነበረ እንተኾነ እዚ ፍርያት እዚ እውን ይካየድ እዩ። ግን በቲ ልምዳዊ ኣገባብ እዩ ዝካየድ ኣብ ገዛውትን ወይ ኣብ ደንበታትን ኣብ ሕርሻታትን ማለት እዩ። ካብኡ ቀፂልና ንሪኦ ፍርያት ፀባ እዩ። እዚ እውን ብባህላዊ ኣገባብ እዩ ዝፈሪ። ኣብ ገዛ ኣብ ደንበ ኣብ ናይ ሕርሻ ቦታ ዝፈሪ ፀባ እዩ። ኣብ 1991 13,000 ናይ ፀባ ከብቲ ነይረን። ኣብዚ ቁፅሪ ክትድግፈኒ እንተደኣ ተጋግየ ብዘመናዊ ኣገባብ ኣይኮነን እቲ ናይ ፀባ ፍርያት ከምቲ ተባሃለ በቲ ልምዳዊ እዩ። ኣብ 2021 ሆልሽታይን ዝበሃላ ወለዶ ዘለወን ናይ ወፃኢ ከብቲ እውን ተኣታትየን እቲ ፍርያት 8.5 ሚልዮን ድዩ ኢልና መጀመርታ ዝነበሮ እወ ዘይቦዶ እወ እቲ ፀባ 8.5 ነይሩ። ካብኡ ግን ፍርያት ናይ ፀባ ካብ 20 ስጋብ 60 ካብ 100 ደይቡ ኢልና 8.5 مليون نيرو ናብ 18.4 مليون ከይድዎ لتر زيبو. هو افريج ናይ እቲ ሓደ هولشتاين شي كندي في 12 سقاب 15 لتر نمعلتي تفر نيرا بثلاث 300 حسب كم على هو كله ناتو برودكت. هو
እዚ ምስቲ ናይ ወፃኢ ወይ ኣብ ወፃኢ ዘፍርዮ እዚ ዓይነት ወለዶ እዚ ኣብ ወፃኢ ዘፍርዮ ክንርኢ ከለና ብጣዕሚ ውሕድ እዩ። እቲ ምክንያት ድማ ናይ ኣመጋግባ ከይኮነ ኣይተርፍን። እተን ናይ ባርካ ከብቲ ዝበልናየን ንሳተን ካብ 6 ስጋብ 8 ሊትሮን መዓልቲ ዲና ኣለና ልካ هو نمعالتي يفريا بتغلالا تي ناي صبا فريات كاب عسرا سقابنا بسسا مئتاوي أبيلو ديبو جن إزي مستي أوسعي زوهابن مستأوسعي أشرك سب 3 عسرا سقاب 3 ديبو زي مستيناي وسعي فريات كرن كله جن تحط كوينو نرخبون السخاء نايت زوهاب مدبن نايت التحاحزان كيكوني أي ترفن تبهالي كان أوكي حجة ما أنا زيادة كبرهم أنت تبهال الله ناسي في هولشتاين في الريزن تبهالك في كل فاتنا العالم من مثلا بولندا الجليل ولا هو الجزء أنت واحد عشان شمنت اللتر عندنا احنا في نهار حنتي فولي في العالم شو 5 لتر من الفوز هذا كله دي ستي في الرياضة مثل أنا المجادبان هذه في الجادنا جين عندنا مستي كابتن نايبركسي درجة قرارة الحمد لله بحر إحنا تغطي انتهي في ولا كدقن سخن بحر لو تزين سخن قلت أذن اللي ما تجين إنك تجندم بحر يعني كنت تتبع له كدقن تأتي خط راح بروح نفسي كتكايد اللي كنت عارف عادي قلت في أنفتح لك مزيت أساسا مدبي نسسالو تاشمو أنيمال شو دي زي الجهال وده عربي يجي زي سوري هنتكلم عن الآلاف حشي وهنشوف إنه نجد إنه مساحة الأراضي اللي كان مزروعة بالآلاف من سنة 1992 كان 67 هكتار. الآلاف في كل إريتريا 67 هكتار، والرقم ده ارتفع بشكل كبير جدا في 2021 ووصل 2000 هكتار، ونتج عنه حوالي يعني إنتاج 70 طن للهكتار. تخيل يعني بنقول 2000 هكتار والهكتار الواحد ينتج 70 طن، ممكن نقدر نتخيل حتى في على مستوى البلد. ومن سنة 98 كان وزارة الزراعة تساعد الفلاحين إنه يزيدوا إنتاجهم من الألبان عشان يتوزع لهم كان يقول العلف والأدوات بتاعت اختبار الحليب وغيرها من أدوات الحلب ذات جهاز الحلب أو معدات حلب الحيوانات الأبقار أقصد، وغيرها من الحاجات الضرورية عشان تساعد المزارعين إنه يزيدوا إنتاجهم من الألبان. وكان بيدوم برضه قروض عشان يصلحوا مستواهم بالإضافة إلى حبيبي الميكروفون شوية. أيوه نزلتها. وكمان كان بعضهم بدوهم أدوات ماكينات اللي بيشتغل بتاعت الحلب هذه بيوزعوها لهم، والمواعين بتاعت الستينلس يقولوا بتاعت الحليب اللي بتشوفوها بالألمنيوم هي ولا المهم هي ستينلس، يقولوا ستينلس ستيل كونتينرز كان بيدوها لهم عشان يحفظوا بها الحليب. ده كله عشان تزيد جودة الحليب نوعا وكما، عن تقدم مساعدات عشان المزارع العادي يسهم في زيادة الإنتاج. وأكثر من كده تصنيع الحليب ذاته في تغييره كان في إريتريا في 4 سنة 91 يقولوا ميلك بروسيسنج أو ديري بروسيسنج بلانتس، يقول لهم المصانع لتصنيع الألبان في إريتريا كانوا سنة 91 كانوا 4 مصانع في إريتريا بتعمل
جبنة وغيره من المنتجات الحليب. الرقم ارتفع في الوقت الحاضر إلى 18 مصنع لإنتاج الحليب ومنتجاته، منتجاته الجبنة وغيره زي ما نقول يعني الرب. معظم هذه المصانع آه، اشتغلت في إنتاج اللي يسموه الزبدة، الزبادي، يوغورت اللي هو و وال الجبنة، اليوغورت والجبنة والزبدة اللي هو بطر، تشيز. وبرضه زادت والإنتاج زاد في كل الحاجات هذه، يعني زي ما قلنا اليوغورت يكون التشيز وغيره، الإنتاج زاد في المجال ده. وبرضه في في نظام برضه بتاع إنه جمع الحليب. في في منطقة عنسبة عملوا 3 مراكز لجمع إنتاج الحليب من الفلاحين، يعني عشان يجمعوا الحليب منهم. عملوا 3 مراكز في منطقة عنسبة، وفي جنوب في الإقليم الجنوبي. ودي يعني عشان في اتحاد منتجي الألبان، يعني جمعوهم للفلاحين وحاولوا يدوهم مساعدات على أساس إنه تزيد إنتاج الحليب، يعني حتى بالإنتاج المحلي بتاع الفلاحين عشان يكون بشكل منظم. عملوا 3 مراكز لتجميعها في عنسبة في الإقليم الجنوبي، وكان بيدوهم المعدات اللي ذكرناها لكم قبل شوية. وقبل ما نمشي هذا أدي أمينة يكفي ولا العلاقة؟ أي أي ካብዚ ቀፂሉ እቲ ናይ እንስሳ ዝኸውን መግቢ ናይ ምፍራይ እዩ 67 ሄክታር ተዘሪኡ ኣብ 2021 ድማ ኣብ 2,000 ሄክታር ክቢሉ 7 ካብ ሄክታር ይእከብ ነይሩ። ኣብ 1998 ደብገፍ ንሓረስቶት ፍርያት ፀባ ክብ ንምባል ዝወሃብ ዝነበረ ከምኡ እውን ዝተፈላለዩ ሓገዛት ካብኡ ከም መሕለቢ መካይንን ዝኣመሰሉ ነገራት ተዓዲሉ እዚ ከዓ ነቲ ፍርያት ፀባ ክብ ንምባል እዩ። ካብዚ ቀፂሉ ንምስራሕ ናይቲ ፀባ እውን ተኻይዱ ንዕኡ ዝኸውን እውን ነገራት ኣብ 1991 ተኣትዩ ምምስራሕ ፀባ ኣብ መጀመርታ 4 ፋብሪካታት ነይረን። ካብኡ እውን ናብ 18 ፋብሪካ ክቢለን መብዛሕትኡ እቲ ፀባ ዝምስራሓሉ ናብ ርግኦ፣ ኣጅቦ፣ ጠስሚ ዝኣመሰሉ ናብ ከምዚ እዩ ዝልወጥ። ኣብዚ ነቲ ፍርያት ክም ንምባል እውን ኣገባብ ናይ ምእካብ ናብ ፀባ ካብ ሓረስቶት እውን ተኣታትዩ ኣብ ዞባ ዓንሰባ ኣብ 3 መደበር ካብ ሓረስቶት ፀባ ናይ ምእካብ፣ ከምኡ እውን ኣብ ዞባ ደቡብ እውን ነቶም ሓረስቶት ብማሕበር ደረጃ ሰሪዕካ ንዓታቶም እውን ዝግበር ከምኡ ከምቲ ቅድም ኣቢለ ዝተቐስክዎ ናይ መሕለቢ ዝኸውና መካይን ከምኡ እውን ዘይምርት ነቲ ፀባ ብጥዕንኡ ኣብቲ ዝብስራሓሉ ቦታ ክብፅሕ ዝኽእል መእከቢ ኣቕሓታት እውን እዚ ተዓዲሉ። ስለዚ ብከምዚ ኣገባብ እቲ ናይ ፀባ ፍርያቱን ካብ ምእካቡን ካብ ናብ ምስራሕ ምውሳዱን ናይ ዝተፈላለየ ሓገዝ ይግበር። እዚ ከዓ እቲ ፍርያት ክብ ንምባል እዩ። ብዛዕባ ምውሳብ ወይ ምድቃል እንስሳታት ክንዛረብ ኢንሲሜሽን እዩ ዝበሃል ብእንግሊሽ። سوري بالعربي. بنتكلم عن هجين ولا
ايوه التحجين. نسيت والله، الواحد اللغات الكثيره دي تخش في الراس. ايوه المهم هي تهجين الحيوانات. عمليه في تهجين الحيوانات في اريتريا بدات من زمن الايطاليين، من سنه 1930 بدات في اريتريا. ولكن بعد ذهاب الايطاليين، العمليات دي والمراكز المتخصصه في المجال ده تعرضت للتدهور بسبب الاهمال والتخريب المتعمد، وكان يعني انتهت تقريبا في سنه 91. يعني الحال كان، يعني كان في حوالي 326 آه، سنويا يتم اسمه ايه ده. في سنه 91 كان ب 326 بقرة يوميا يتم تهجينها سنويا. الرقم من 91 ل 2009 كان كده، يعني المعدل ده 326 بقرة كل سنة، يعني لغاية بيتم بعده. المسألة بقت فيها تخبط لغاية ما توقفت. كان كمان توقفت لغاية سنة 2015، يعني زي ما يقولوا أب أند داونز كان فيه. وبعدين في 2015 من جديد لغاية 2025 بمعدل 485 كان يتم التهجين ل 405 سنويا، 465 بقرة سنويا يتم تهجينها. آه بعدين بدوا يجيبوا نقول زيمنز بالعربي ولا شنو يعني. ولا بالانجليزي؟ سيمنز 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 ايوه، اللي هو بالتقريبا يقول له زرقي ولا شنو بتاع الحيوان، آه. او نقول له المني بالعربي يقول له. الماني. المني، ايوه كده. أي. خجلت منها شوي. اوكي. سيمنز بتاع الحيوانات، فبدوا يجيبوا والمواد الحافظه له. والمسألة وزادت القوة البشرية العاملة في ده. وبعدين عملوا على زيادة الوعي بحملات بتاعت التوعية في المجال ده. ويقولوا ده التلقيح الصناعي أو التهجين الصناعي. ونتيجة لكده زادت المعدل ل 1600 في السنة. كنا آخر حاجة قلنا 485، هسه ده في 2021 22 وصل 1600 عملية تهجين في السنة. يعني معناها حاجة مضاعفة بشكل كبير. آه، ست... هذا في 2021. 2021 22، يعني في 92 كان 406 بس. وتصل لما تيجي تحسبها لما تقارن 406 في 92 ب 1600 في 21 و 22، معناها يوريك انه المضاعفات كبرت كبير جدا. في ده اخلي لك دي ولا امشي تاني احسن؟ بالحبه حبه احسن. اوكي. ካብ ዚ ቀፂልና ንሪኦ እቲ ምድቓል ናይ እንስሳ ድሕን እዚ ምድቓል ናይ እንስሳ ምውሳብ ዝተፈላለዩ ዓሌታት ናይ እንስሳ ብ1930 ብግዜ ጥልያን ዝጀመረ እኳ ኮይኑ ብድሕሪኡ ግን ድሕሪ ናይ ጥልያን ምውፃብ ድሕሪኡ ገለ እዋን ቀፂሉ ካብኡ እኒው ግን ተዳኺሙ እዚ ኣገባብ እዚ ጠጠው ኢሉ ብ1991 እንደገና ተጀሚሩ ኣብዚ እዋን ኣብ 1991 326 ከብቲ ማለት ዓመታዊ ምድቃል ተካይዱ። እዚ እውን ብ2021 ኣስታት 485 ኣቢሉ ክቢሉ ካብ 21 ስጋብ 22 600 ከብቲ ናይ ምድቃል በፂሑ ማለት እዩ። ካብዚ እዋን ካብ 2022 ኣብዚ እቲ ኣፍልጦ ከመይ ጌርካ እቲ ናይ እንስሳታት ናይ መፍረይ ንዕኡ
ዝበቕዑ ሰባት ናይ ምስልጣንን ከምኡ እውን ንዕኡ ክትዕቅበሉ እትኽእል ኣቑሑትን ምጥራይን ኣብ ተኻይዱ ማለት እዩ ብዚ እዋን እዚ። ስለዚ እቲ ቁፅሪ ከምዚ ዝረአ ዘሎ ናብ 600 ከብቲ ንዓመት ናይ ምድቃል ክቢሉ ካብቲ ዝነበሮ ب200 ወይ ب400 ዝኸውን ب300 ገለን ዝኸውን ወሲኹ ካብቲ ናይ 91 ዝነበር هسه ننتقل لموضوع الدواجن، تربية الدواجن في صبيحة الاستغلال أو في السنوات الأولى للاستغلال تقريبا في إريتريا ما كان في مزارع دواجن. الواحد يقدر يجزم ما كان في مزارع دواجن، وكل ما كان موجود هو ما تربيه العائلات في البيوت والفلاحين. ووضع ذلك في الاعتبار الوزارة جابت استوردت أنواع من فصائل أو سلالات من الدجاج عشان توزع على الفلاحين، وكان يعني حوالي 113 ألف زوج من الدجاج الأنثى والذكور، طبعا بأعداد مختلفة، الإناث أكثر حاجة في الشكل دي معروفة. بعدين جابوا 7 مليون يقول لهم سوسيو أو صوص سوسيو صغير في عمر شهر بس، وتم توزيعهم. الكلام ده في خلال 32 سنة اللي قاعد أتكلم عنه. 7 مليون و113 ألف زوج من الدجاج شوي البالغ الكبير، و7 مليون سوسيو بعمر شهر، ده تم توزيعهم خلال 32 سنة. توزيع الفراخ الصغيرة أو الصوص اللي يسموه تقريبا في زاد بنسبة يعني من 92 كان لما نشوف كان وزعوا 20,000 سوسيو، ارتفع في سنة 2021 إلى 800,000 ارتفع. يعني بالمعدل ده كان وصل 7 مليون، يعني من المجمعة كده 7 مليون، يعني معناه ضعف 44 مرة ضعف. نمشي ننتقل تاني. اوكي، اذا كان دحريو ناي مفراي درهو يو مفراي درهو اب وان ناصنت ዝኾነ ይኹን ክዝከር ናይ ማለት ዘመናዊ ወይ ኣብ ናይ ደርሆ መፍረ ብዘይካ እንትርፎቲ ኣብ ገዛ ብሓረስቶት ዝፈሪ ተዘይኮነ ዝኾነ ይኹን መፍረ ደርሆ ኣይነበረን። ብድሕሪኡ ግን ኣብ ሓደ እዋን 113,000 ተባዕታይን ኣንስታይን ደርሆ ካብ ወፃኢ መፅኦም ንመፍረይ ዝኾኑ ንኣፍረይቲ ተዓዲሎም ካብዚ ድሕሪ ቀፂሉ 7 ሚልዮን ዝኾኑ ጨቃዊት ነናይ ወርሒ ዕድመ ዘለዎም እውን ካብ ወፃኢ መፅኦም ንሓረስቶት ናብ መፍረ ክኾኑ ከዓብዮም ናብ መፍረ ክኾኑ ተዓዲሎም እምበር ካብ 1900 ስጋብ 92,000 ጨቃዊት ዝነበረ ምዕዳል ካብ 2021 ናብ 800,000 ጨቃዊት ክብኢሉ እዚ ማለት ب44 ግዜ ካብቲ ዝነበሮ ወሲኹ እቲ ናይ ጨቃዊት ምዕዳል ማለት እዩ። حتى ننتقل لإنتاج النحل العسل في إريتريا، اللي هو نقدر نقول خلايا النحل اللي كان موجودة في سنة 91 حوالي 19,000 يعني بشكل عام. العدد ده ارتفع سنة 2021 إلى 30,000 خلية، أو هو ايش نقول له بالمستعمرة كولوني ولا حاجة نقول لهم. وده 30,000 ايوه 30,000 من 19,000 ل 30,000 من 91 ل 21 من 30 سنة عليه. እንታይ እዩ ዝበሃል ብትይደ ኣቶ ሃይሌ عفو نهبي እቲ ንህቢ እንታይ ዝበሃል? شو نهبي ሹም ንህቢ ሓደ ሹም ንህቢ ማለት እዩ።
تحدد ويتي እቲ بقفل ብምሉእ እቲ ብሓደ ኮይኑ እዩ ዘፍሪ ዝኸይድ ስለዚ ስም ክህልዎ እዩ ብትግርኛ قفل نهبي قفل نهبي ኦኬ حراي خلية هي خليها هي بالله ايوه قفو نهبي قفل نهبي إسله نهبب ولا إسله؟ عسلية ممكن أيوة عسلية نهبي كمان ممكن شم نهبي شمو عسلة مالت كله مسعى ليو عسلية قريتها يا شم نهبي بشكل عام نقدر نقول إنه ال- العسل أو العسل يتحدد إنتاج العسل يتحدد بظروف وتوزيع الزهور، لأنه النحل بيعتمد على امتصاص رحيق الأزهار. فالمنطقة حسب نوع الأزهار، وأنت تعرف يعني لو في شجر نبق العسل يقول لك ده العسل بتاع النبق ده. فهنا في إثيوبيا محكومة بالظروف دي طبعا، ومع الجفاف وغيره، فأكيد الإنتاج في إريتريا حيتأثر بالأجواء الموجودة في البلاد بالمناخ. وعشان كده الإنتاج كان يتذبذب، يعني مرة ينخفض مرة يزيد شوية نسبيا يعني. وحتى ظروف الجفاف أحيانا بتأثر يعني التغير المناخي كان بيأثر إنتاج في إنتاج العسل. لكن مع كده برغم كل هذه الظروف، يعني مقارنة بسنة 91 الإنتاج زاد بنسبة 46% بشكل عام. يعني نشوفه من سنة 91 نشوف مع الوقت الحاضر الإنتاج زاد بنسبة 46%. آه، وسعر العسل انخفض من 600 نقفة إلى 200 نقفة، يعني بسبب زيادة الإنتاج النسبية هذه. وفي جهود قاعد تبذل عشان آه، لتحديث أو تطوير أساليب تربية النحل في أريتريا. انتهيت من ده أنا من النحل، انتهيت من عسل. أمين اللخا ካብ ብድሕሪኡ ናይ ንህቢ ናይ ምርባሕ ንህቢ ኣብ 1991 ዝነበረ ዕስለ ንህቢ ወይ ቆፎ ንህቢ 19,000 ክኸውን እንከሎ ካብ 20 ስጋብ 21 ናብ 30,000 ሹም ንህቢ ወይ ደይቡ ማለት እዩ። መዓር ብኩነታት ናይ ዕምባባ ናይ ምዕዳሉ ይኹን ወይ እውን ዕምባባ ናይ ምፍራይ ኣብቲ ከባቢ ብኡ እዩ ዝውሰን። ስለዚ በቲ ኣብ ኤርትራ ዝርአ ድርቀት ዕምባባታት እውን ዘይምፍራዮም ናይ መዓር ምፍራይ ክብል ለጠቕ ክብል ባህርያዊ ከምኡ ከዓ እዩ ዝርአ ነይሩ። ብዝኾነ ግን ካብ 1991 እንተደኣ 2021 ርኢናዮ እቲ ወሰኽ ናይቲ ዝፈረየ መዓር ብ46 ካብ ሚእቲ ክብ ከም ዝበለ ክንርኢ ንኽእል። ብዋጋ መጠን ክንሪኦ ከለና ድማ ካብ መዓር ንኪሎ ይመስለኒ 600 ነቕፋ ዝነበረ ድሕሪ ናብ 200 ነቕፋ ለጠቕ ክብል ክኢሉ። ብዝኾነ ግን እዚ ናይ መዓር ምፍርያት ጌና ክብ ንኽብል ምርባሕ መዓር ብዘበናውን ብዝሓሸን ኣገባብ ጌና ክፀዓረሉ ክስርሓሉን ዘለዎ ጉዳይ እዩ። ክንክን እንስሳ ነክሰገረ ግን ቅድማ ሓንቲ ነቁ ነራ ምናልባት ምስ ሓረስቶት መናብሮም ብፍላይ ደቂ ኣንስትዮ ትምልከተ ሕርሻ ኣብኡ ፃዕሪ ዘይካይዱላ ስለ ዝኾኑ መጥቃሳ ከድሊ ኣፍልጦ ከህልወና ምእንቲ ማለት እዩ። ናይ ደቂ ኣንስትዮ ትፈልጥዎ ሃገረሰብ ማይ ከምፅኣ ዕንጨት ከምፅኣ ከብለ ሶሪ ትግርኛ ዛረበ اوكي انا حتكلم عن موضوع متعلق بالزراعه بشكل عام، لانه المراه في اريتريا في يعني بالذات النساء في الريف مرتبطات بالزراعه بمختلف الانشطه اللي بتحجم القدرات على التطور وغيره. ففي جهود تبذلها وزاره الزراعه عشان تدي للمراه يعني تقلل من المتاعب والجهود اللي بتبذلها وتلقى فرصه عشان تطور نفسها، يعني سواء للدراسة أو لغيرها. تلقى ففي جهود بتعملها لتطوير المرأة في الأرياف، وواحد وتمثل هذه الجهود في إنه تدعم المرأة
بيود- يودوهم مثلا حيوانات، أغنام، أغنام، ممكن يكون خراف، أبقار، غيرهم، ويعمل لهم تدريب بتاع حرفي يدوي، أشغال يدوية، ويوزع لهم حاجات، أدوات، أو بذور محسنة، ومضخات بتاعت موية، اللي هي عشان بدل يعمل لهم آبار، وطبعا مضخة موية بدل يمشوا مشوار بعيد عشان يجيبوا من الوادي ولا يجيبوا موية، يعمل لهم آبار فيها مضخات جنب مكان سكنهم. وده كله عشان إنه المرأة تلقى وقت لتقوم بنشاطات تانية تساعد في التطورات. وأحيانا يعملوا لهم مضخات تعمل بالموتور، في مضخات يدوية. وأكثر حاجة ولا أكثر شيء مهم قدمت لهم الوزارة اللي هي الموقد الاقتصادي، يسموه في إريتريا، طلع عليه اسم أدحنت، أو المنقذ، أو الأنقذة أدحنت سموها بالتجرينيا، وهي تجرى كمان قريبة لها، اللي هي تنقذ ال- ال- يعني من تدمير الغابات وغيره. الفكرة كده هي انها بتوفر الحطب. انت يعني حتى بورق، لو في ورق ممكن دي كلها مجربه هي. حتى نحن، انا في بيتنا كنت عملتها، مشيت وزاره الزراعه جبت الخديره، عملت في البيت الدوكا، نقول لها دوكا او مجوجو، هذه اسمها الحنت. تهدف الى انه باقل لك عدد من الخشب ولا اوراق اي حاجه، يعني موقد للنار عشان تعوش فيه الكسرة وغيره. وبعدين اقتصاديا، وبعدين التلوث، يعني تخفض التلوث، وده يسهم في تحسين صحة المرأة، ويمنع من يعني تدمير الغابات والأشجار. وفي الإطار ده الوزارة وزعت 170 ألف دوكة أو مجوجو بتاع دحنت. هذه الدحنت ده تصميم كامل، هو فيه كل أنبوبة صرف الدخان اللي فوق وغيره. تصميم ممكن أنا لو شفت نادي حتى كان ممكن أجيب لك الصورة بتاعته، لكن في جزء الناس كلها تعرفها، مشهورة الدحنت هذه. وغير كده دربوهم كيف إنه يسووا، وحتى دربوهم ده يمشي يدربوا نسوان ثانيات، لأنه عايزين ينشروا المجوج الاقتصادي هذا يسموه، أو هذا الموقد الاقتصادي ده في مجال المرأة. دي يمكن على مسألة متعلقة به في الزراعة بشكل غير مباشر يعني. بعدين حننتقل للرعاية الصحية للحيوانات أو الرعاية الطبية للحيوانات. أمينة أنا. ካብዚ ቀፂልና ንሪኦ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ኩነታት ወይ እቶም ኣብ ሕርሻ ዝነጥፉ ብፍላይ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ሕርሻ ሃገርና ብዙሕ ዝነጥፋ ስለ ዝኾና በቲ ኣብ ከመይ ኣገባባቱ ከዓ ብዙሕ ፍርያት ብዘይህብ ናተን ኩነታት እውን ብዘይምሓይሽ ይካየድ ስለ ዝነበረ ኩነታተን ንምምሕያሽ ብሓን ዝኾነ እትዋት ዝረኽባሉ ከም እንስሳ ብምዕዳልን ምሩፅ ፃዕሪ ብምሃብን ናታተን ኩነታትን ናታተን መነባብሮ ክብ ንምባልን ኣፍልጦን እውን ክብ ንምባል ፃዕርታት ይካየድ። ማይ ካብ ርሑቕ ቦታታት ከድካ ብምጉራቱ ብዝባነን ይኹን ወይ ብካልእ ብሞቶር ወይ እውን ንዕኡ ካብቲ ዘለዎ ቦታ ስሒብካ ናይ ምውፃእ ዝተገብረ ዝግበር ፃዕትታት ኣሎ። ካልእ እቲ ምስዚ ተተሓሒዙ ዝኸይድ እቲ ምስ ደቂ ኣንስትዮ ዝተኣሳሰር ናይ መጎጎ ኣብቲ ቅድም ዝነበረ እቲ ልምዳዊ መጎጎ ብጣዕሚ ንቁጠባ ኣህላኺ ንዕንጨይቲ ኣብራሲ ከምኡ እውን ነቲ ናይ ከባቢያዊ ኩነታት እውን ብጣዕሚ ዘባላሹ ስለ ዝኾነ ዝነበረ እዚ ሓድሽ ኣገባብ ዝተኣታትዩ እቲ መጎጎቲ ብወገን ቁጠባ ብውሕድ ሰዓት ብወረቐት ወይም ብሳዕረ ማዕሪ ገፋጊፍካ እውን እንጌራ ክጋግር ዝኽእል እዩ። ስለዚ ቁጠባውን ከምኡ እውን ከባቢያዊ ብከላን ዝከላኸልን ብተወሳኺ ከዓ እቲ ናይ ዱር ዕንጨይቲ ዝዕቅብን ኮይኑ ስለ ዝተረኽበ ኣብ ሓደ እዋን 170,000 መጎጎ ምስ ሙሉእ
መሳርሒታቱ ማለት እዩ ንትኪ መውፅኢ ንደገ ይኹን ወይ ካልእ ዝኣመሳሰሉ ነገራት ንደቂ ኣንስትዮ ከም ዝተዓደለ ከምኡ እውን ደቂ ኣንስትዮ ኣሰልጢንካ ከመይ ገይረን ንካልኦት እዚ ኣገባብ እዚ ከም ዝጥቀማ ንከሰልጥማን ንክምህራን ተገይሩ በዚ ከምዚ ኣቢልካ እቲ ናይ ዓቅምታተን ክምባልን ኣፍልጦን ኣብ ዝሓሸ ደረጃ ንምብፃሕን ፃዕርታት ይካየደሉ ካብዚ ቀፂልና ንሪኦ ክንክን እንስሳ ክኸውን ننتقل لموضوع الرعاية الحيوانية والنباتية تقريبا لأن أنا البلانت هيلث كير الصوت أيوة سوري نزلت أنيمال أند بلانت هيلث كير الأول هي الحيوانات والرعاية الصحية للنبات والحيوان. ففي البداية حنتطرق لأكثر الأمراض المنتشرة في الحيوانات في إريتريا بالذات، وهي 5 كانت أكثر انتشارا. أنا حقولها كمان بالإنجليزي عشان تساعدك في الترجمة بعدين يمكن تلقى لها أمين. إيش؟ إذا قرماي وما أمين هو عشان أيوة أقصد لا قرماي، أيوة عارف قرماي إيش ما نسيت أنا مرات الواحد اسمه إيه ده قرماي جبرنكيل كمان جمكيل كمان عارف كنت اوكي الأمراض هي تشمل اللي هو الريندر بيست يقول لها عشان تمسكها الريندر بيست اللي هو طاعون البقر يقول له، وتاني في بروسيلوسيس بيريسوليسيس يقول له الحمى المالطية، والتوبرسولوسيس اللي هي الدرن أو التيبي وغيره، والأنتراكس اللي هو يسموه الجمرة الخبيثة بالعربي، وتاني في مرض اسمه بيستس بيتي رومينانتس يبدو بالألماني ولا بالفرنسي مش عارف الاسم ده. المهم الناس تمسك الأسامي هذه. طاعون المجترات الرومينانت رومينانس طبعا بالإنجليزي هي الحيوانات المجترة. بيستا ديس بيتيت رومينانس، بيتيت بالفرنسي هو صغير معناها، رومينانس مجترة. زمال سانتين لا مين نسيسا كبتي مش انتهي موقسع دملسا موقسع اقصع. ايوه رومينانس مقطوع مالتي دي بيستا شو بالغ مالتي بيستا ديس بتيت رومينانس. إذا ما يناقشتو مقصعتي بالغ مالتي بيستا ديس بتيت رومينانس. انتراكس عندنا جمرة الخبيثة بالعربي يمكن أنا غلطان يا تقريبا هنا بالعربي طبعا سمعتوني هو طاعون البقر، الحمى المالطية، الدرن، الجمرة الخبيثة، وطاعون المجترات الصغيرة يسموه. والثاني برضو في اسمها التهاب الجلد العقدي، حاجة كده تشبه الجرب لكن شوية مكرمة كده. يعني تشوف في النباتات البقوليات اللي تكون في ترمية في الأرض تتكون جذور هناك عقدية تحت تشبهها لكن في الجلد عبق يشبهه لكن بس عنصر كل شوية كبير عنده حبط كمون بس الجن كمو يا مان أنا كمان كمو سنب تسألي بس تدبر كوا ما بلت ما بلت نفسه ما بلت صونه تنا قربة حمام الدحر كوينو عبقا ما بلتين يزبان كمو مثلا كمان صوت حلو وانا تهب بإنجليش دحان دا تردعنا يوم خيدنا إنجليش لامبي سكين ديزيز بهال كبتي زي لامبي سكين ديزيز حمام قربتي خلاص أوكي. شيب أند جوت بوكر ده بالعربي يسموه التهاب الجلد العقدي، والثاني ده بتاع الاضطراب ده بيسموه يسموه مش عارف بالعربي شيب اند جوت بوكس ما اقدر تلقى له بالعربي. على العموم في مجموعة أمراض ايوه حمامنا كبتي كم زلو أبتي وفوق
السور زورة دواب أنت أتناد حشي. أوكي. كثير هو تكنيكال. انا قلت ان نتجنب الحياة دي لانه أي. برضه فود هنا، وتاني نمشي للنباتات برضه في حياة زي دي، فاحسن نمشي لين. لكن شنو المهم هنا؟ انه الوزارة يعني عملت جهود كبيرة جدا، وقضت على الأخطر واحد اللي فيهم هو الطاعون البقري ده اللي قلناه ده في البداية. ريندر بيست هذا اللي قلناه ده، طاعون البقري هذا قضت عليه وانتهت، وأخذت جائزة من منظمة المنظمة الدولية في في الجهود اللي عملتها. أنا هتكلم عن الجهود اللي عملتها الوزارة، عشان عملت عدد. ميكروفون معلش. ايوه، عملت عدد من عيادات او عيادات بيطريه في مختلف المناطق. وفي في يقول شنو في المديريات اللي هي سب زون. وكان يعني مجموعه كله 76 عياده بيطريه على مستوى الوطن. و و- خفضت الإصابات إلى أدنى مستوى بين الحيوانات. العيادات دي أسهمت. فمن أصل 45، من مجموعة قلنا 76 عيادة، 45 منها تعمل بالطاقة الشمسية. لو تابعني يعني ما عندها مشكلة كهرباء، غير يعني ثلاجة تكون فيها في أي مكان في الصحراء في غيره الثلاجة شغالة معناها، لأنه الكهرباء ده. ف 45 يعني أكثر من النص ولا ثلثين زيادة مزودة بالطاقة الشمسية. ده على مستوى الجهود اللي يعني تبذل عشان تحارب الأمراض دي. و والريندر بيست اللي قلناه ده يعتبر من الأمراض القاتلة والمدمرة وسريع الانتشار بين الحيوانات، وبيأثر بشكل سلبي. يعني إذا أصاب 100 بقرة 99 منهم لازم يموتوا. يعني الإصابة، النسبة عالية بتاعت الإصابة. يعني لو تتلخفها زي ما يقولوا، يعني لو أصابة خلاص 99 90% أقصد مصيرة تموتوا. فإذا وضعنا المسائل دي في الاعتبار، ها الوزارة اتخذت جهود منسقة، مش عشان يعني تحد أو تقلل وإنما عشان تقضي على المرض ده في المنطقة دي كلها. فنجحت. وإريتريا برازيل انتهت منه في إريتريا، وإريتريا أخذت جائزة في المجال ده في من منظمة اسمها شنو المنظمة، حشوف هنا. هو الجهود هي بدأت عشان نعرفها، مش عن بدأت من وقت واحد. بدأت من 97 ضد المرض هذا، وهو جديد أصلا. المرض هذا جديد، جاء في يعني جاء إفريقيا في قريب مع المراكب مع السفن والحياة هذه جاء هو. والجهود بدأت 97، وتمكنت في 2005 تمكن إن تخلصوا من المرض ده نهائيا 2005. ونتيجة لكده إريتريا استلمت جائزة اسمها Medal and Certificate from International Animal Health Organization for Eradication of Rinderpest. و... وده طبعا كان بالنسبة للفلاحين يعني راحة كبيرة، يعني تخلصوا من المرض ده لأنه كان بيتعبهم. بيساعد الاسم ده. ده واحد من الإنجازات عن الجهود اللي قلناها بالفيترينري كلينكس الكثيرة، وتزويدها بالطاقة الشمسية والمتابعة دي كلها أثمرت عن الكلام ده. ممكن نتكلم عنه. يدوا لهم فاكسينيشن ولا ايش وضع؟ حتى الفاكسينيشن هنتكلم. طبعا الكلينيكات بتعمل الفاكسينيشن وتعمل
كل الإجراءات المطلوبة. هسه لكن بس كنا تكلمنا عن أمراض نحن في الوقت انتهى. هسه حنتكلم عن التطعيم، الفاكسينيشن. فاكسينيشن وبلانت بروتكشن حنتكلم بعدها. أمين أحسن تقول. اوكي أبتكنكن إنسسان أتاخلتن يناكن زرارب سن إحنا ببزحي زر حمامات أب إيرترا كنت أقدمها بيلو حجان أبو كاتيكم كن بزحوين زحسكوي بالليل جن كله حمامات كتكس سنحي ببوغنا وين كنت ترجموت أن إحنا هنا جن حدا كابتوم حمامات بفلاي إني كبتي زيستاي زبل حمام بتعمي أتقاع حمام حدش حمام كاب إرتراق قد محجي تراعي زي فلت مثزي ناي نقد مراخبن ويكالوت مراخبن مثل كيكون أي ترفن بزخون زحمام زي عشان شعتميتن تسعان شوعتن ترايو نزحمام زي مكل خال أب كلن أوراجاتات سستان شوعتن ناي فيترينري كلينيكات تخايدو أبزي ناي فيترينري كلينيكات زي عبي سعري تغيرو كابزن سسان شوعتن ناي فيترينري كلينيكات أربعان حمشتن كاباتن بساعات ناي صحاي زي يسرح زخونة نتي نمدهانيت نمعتاب زقبر ناي مزحالن قلن كله بتي ناي ساعات بناي صحاي ساعات زسرح كوينو زوين عبي عدل نمكل خالنا زي حدا جنيا حمام زي إذا حمام زي حدا قلتي زلابة حمام مخانو كالاي نجر بز حكبان زز تلخفا تسعة كميتي ناي مدحان عدل كم زي نبرن جن بتستقبري كالسي بتستخايدة صعري أبكل تشعين حمشتن بزي بشعيش عتميتن تسعان شو عتن زتراء حمام مو بزح حدا دا بزح سقمات زورده بخل تشعين حمشتن تشرشو أفيو ويا تحت قصة أتيو بزي خاء نتيجة قبر صعري تابنا علم لخاوت بالتالنا مدفع لبدا حمام انسساتات مسكر ورقة أفلوتون ما ناي صبغ صراح أفلوتون تي ناي حرشا مستر واهبو سلزي تستخايد صعري نزي حمام زي مدفع عبنيرو كتابة انسسة حط على زاوية من أستاذ سوري. كتابة انسسة إذا حد صار يعني أفشحن شعات 200 تسعان سلستن كشاب شحن شعات 200 تسعان شوعتن من قصتي حدا قد ناي قديتا كتابة بروجرام أكايدو بقدي هلتني كله سب ريز اللو بقدي كاختبن بيدو إذا خاء انتاي نتي ناي من الخاف وين حمام كاب سستان شوعتن نبسلاسان كلتن هم اتماتي أقديلو يزي وصيت يزي سلازة تابعي تبتر سيرفيس تتابعه زينا بروجرامنا كتابة او سوري بالتقريني يعني حتى اعمل عربي معناته. لا واصل انت خلاص انت عمل عربي انت عمل عربي. سلازة تابعي اتي كتابة كلتا حمشت مليون سسة كاب كلتا شحن 10 سلسته كايدو كلتين حمشت كتابة خايدو يزي كتابات يزي نتي قولوا الحمامات نزل تحت الدرجة أبصحوه ولا واصلة بالعربي وبعدين أنت تبكي الثاني ذاك أنا اوكي لا خلاص ما اعرف سجلت أقول هاي ما أنا مشكلة اللغة. ايوه انا ممكن اقول هذه طبعا في بالنسبه ل ايش هو قلنا نحن في ايش كنا نتكلم تطعيم بالنسبه لتطعيم الحيوانات بدات تطعيم الحيوانات في عام 1973 لغايه 1997 كان اجباري انه ان يطعموا اصحاب المواشي وهذا وكانت ليس كانت خياري بل كان إجباري فبالتالي نتيجة للتطعيم الإجباري الأمراض المعدية والأمراض التي كانت ظاهرة في إريتريا يعني من 67% نزلت إلى 32%. فهذا حفز وشجع الوزارة بحيث أنه تقوم مزيد من التطعيم فبالتالي
تم مواصلة التطعيم. ف في 200 هو يعني وصل التطعيم إلى 250 ألف 2 250 مليون رأس. 2.5 إيه، مليون، 2.5 مليون، مليونين و500 ألف يعني. مليونين و500 ألف. ايوه. أي واصل دلوقتي بالعربي حسي. بالعربي أو ما. شوف، الخطوط الداخل. أي حنتكلم عن وقاية النباتات. وزارة الزراعة من سنة 92 آه، عملت دراسة لمنع وتحكم ومحاربة انتشار الأمراض النباتية. طبعا الدراسة ركزت على طبعا على الآفات والحشائش أو الأعشاب وأنواع مختلفة من الأمراض النباتية. والوزارة هنا قامت بجهود منسقة لمنع الآفات، وأعطت قامت بحملة توعية وعقدت سيمينارات للفلاحين، ووزعت عليهم أدوات رش، يعني بالمانيوال أو بتعمل باليد أو بالموتور. يقول لها أدوات الرش بتاعت المبيدات هذه البتاع بالآلات اللي ممكن تشتغل بيدك أو تشتغل بالآلة، يعني آليا اوتوماتيك بالبنزين أو الموتور. واستوردت كمان أو جابت أنواع من آليات منع الآفات. وفي الوقت الحاضر بدأت تدخل يقول لها المبيدات الحشرية الحيوية، بايو بيستيسايدز يعني. آه، ودي آه، يعني حققت إنتاج أو نتائج فعالة. بس الثغرة دي ما بتذكر أرقام، لكن بتتكلم بشكل مجمل، فممكن نتكلم عن لكن جهود بشكل عام. أمينة. أوكي. بشحن شعات ميتين تسعان كلتن مصنعتي سرفعي مصنعتي تخايدون السلمة ناي أكلتين حماماتن كم سهياين بالعن زأمسلو قال أزتف على لي حماماتن أبزيز تخايد مصنعتي الحريو ني حرستوت من غحن مدهانيت ፀረ ባልዕን ከምኡ ውን ነቲ ፀሃያይ ስታይ ዘብልን ብኢድን ብሞቶር ዝነፅግ መሳርሒ ናይ ባልዕ ፈውሲ ዝነፅግ ተዋሂቡ እዚ ስራሓት እዚ ተፈጥሮኣዊ ናይ ባልዕ መከላኸሊ ወይ ተፈጥሮኣዊ ምክልኻል ባልዕ ዝኸውን መድሃኒት ተኣታትዩ ኣወንታዊ ውፅኢት እኳ እንተውፅአ ግን ዝተዋህበ ኣሃዝ ወይ እውን ዝተዋህበ ቁፅሪ የለን። ግን ድሓን ፅቡቅ ውፅኢት ከም ዘውፅአ ይንገር። هنا أنا تقريبا الجزء ده عندي مجموعة كثيرة. هي أنا ما أعتقد هنا حنشوفها في الإجابات والأسئلة، لكن ايوه باقي لي حاجة كده أكمل الحاجة دي بعدين نشوفه في اوكي. هذه تكون اخر فقره ان شاء الله. إن شاء الله. أقول كده لا، عندي حاجات تانية ممكن بعدين نشوفه. بعدين في الاسئله ممكن تتناول. أيوه أحاول كده ولا دي. هنا لأنه موضوع برضه أعتقد مهم إلى حد ما، اللي هو الجراد. يعني في الفكرة تعرفوا آفة الجراد هذه وغير الجراد. يعني هنا بيقول إنه إريتريا اكتسبت يعني تعتبر نموذج في مكافحة الآفات الحشرية. في خلال 30 سنة دي تحكمت في كثير من في الجراد الصحراوي في مساحة 520 ألف هكتار. يعني سيطرت على حركة الجراد في المناطق دي. وده طبعا بجهود، مش جهود فردية، لكن تعاون بين وزارة الزراعة ووزارة الحكومات المحلية والفلاحين، نشاط فعال للفلاحين والمواطنين، وقوات الدفاع الإريترية، الجيش. معناها البلد كلها. المهم ده
خلى الجهود بتاعت مكافحة الآفات اللي هي الجراد وغيره كان. فتاني كان بتظهر زي ما نقول لبدة بالتقنية، أو نقول له م، وباء، هو الحاجة انتشار دودة الحشد الإفريقية اللي هي اوت بريك بتاع افريكان ارمي وورم، يقول له دودة الحشد يقول لها دودة الحشد الخريفية، بعضهم سماه بالعربي. ده برضو خلال موسم الأمطار كان بينتشر في كل المناطق بتاعت البلاد، انتشر. هو خلال ال 30 سنة دي تمكنت الوزارة بفضل الجهود اللي حكينا عنها إنه 30 ألف هكتار بشكل يعني تم التحكم فيه، أو تم تصفيتهم من الدودة دي. يمكن تشوفوا صورتها خطرة جدا لأنه سريعة الانتشار وغير، لكن بفضل الجهود اللي قلناها دي عن الوزارات والفلاحين والجيش وغيرهم يتحكم 30 خلال 30 سنة دي تحكموا في مساحة بتاعت 30 ألف هكتار كان قصتها هذه. وثاني في يقول لها في طائر طيور، الطيور يسموها كيلا كيلا، في السودان يسموها طير بقير ولا عصفور مش عارف اسمه كده. ديل برضو في مناطق غرب إريتريا، أعتقد بيجي من السودان كمان لأن منطقة غرب إريتريا ومنطقة القاش بركة بالذات. وبفضل النشاط المكافحة الجادة اللي تمت في مساحة 5,000 هكتار عبر السنوات، آه، فال- والجيش واللي قلناه قبل دودة الحشد دي كلهم تم التخلص منهم في سنة 2018. أصبحت يعني إريتريا دولة نموذجية في مكافحة، في اتخاذ إجراءات لمكافحة هذه الأمراض دي. هنا انتهت الجزء الأول بعدين ذاك في الأسئلة واثنين ممكن نستفيد من المعلومات الكثيرة الباقية. اوكي جميل جدا. أنبتا ኣብ ምክልኻል ኣንበጣ ኤርትራ ከም ኣርኣያዊ ክትውሰድ ትከኣል። ምክንያቱ ኣብዚ ምክልኻል ናይ ኣንበጣ ዝተካየደ ስራሓት ዕዉት ስራሓት ነይሩ። ካብ 520,000 ሄክታር ካብዚ ናይ ኣንበጣ ነፃ ከም ዝኸውን ነፃ ከም ዝኸውንን ተገይሩ። ግን እዚ ኩሉ ዝተገብረ በቲ ናይ ሚኒስትሪ ፃዕሪ ጥራይ ዘይኮነ ናይ ሓረስቶትን ናይ ካልኦት ሸነኻትን ከምኡውን ናይ ሓልካት ምክልኻል ሓዊስካ እዚኣቶም ኩሎም ዝተሓወስዎ እዩ እቲ ፃዕሪ። በዚ ውፅኢት እዚ ክወፅእ ክኢሉ። ከምኡ እውን ኣብ ሓደ ዓይነት ሓሰኻ ኣብ እዋን ዝናብ ዝርአ እዚ ሓሰኻ እዚ እውን ሓደገኛ ሓሰኻ እዩ። ግን ኣብ ሓፂር ግዜ ካብ 30,000 ሄክታር ከም ዝጠፍእ ተገይሩ። ብድሕሪኡ ምስዚ እውን ብፍላይ ኣብ ከባቢ ጋሽ ባርካን ዝተረኣያ ናይ ቀራሩ ነይሩ። ብፍላይ እዚ ኣብ ምዕራብ ኤርትራ ካብቲ ሸፊንዎ ዝነበረ ቦታ ኣብ 2018 ካብ 500,000 ሄክታር ካብኡ ካብዚ ዓይነት ጨራሩ እዚ ነፃ ከም ዝኸውን ተገይሩ። ስለዚ እቲ ብዙሕ ነገራት ክዝከር ዘለውን ዝተረፈ ነገራት ኣሎ። ግን ኣብቲ ናይ ሕቶን መልስን ኣብኡ እውን ከም ሕቶ እንተመፅኡ ይኹን ብካልእ ኣገባብ ይኹን እናዘከርናዮ ክንከይድ ኢና። ነቲ ሎም ብዛዕባ እዚ ዘሎኒ ግን ኣብዚ ናይ ኣንበጣን ናይ ጨራሩን ብኡ ወዲእና ኣለና። ኢንፋክት እዚ እቲ ርእናት ኩሉ ኩነታት ክንብሎም ገለ ሕቶ ከልዕል ኣነ እንታይ ሽሙ ገይረዮ ዝነበርኩ ኣብ ኤርትራ ኣብ ገለ ቦታታት ናይ ኤርትራ ሩባታት ናይ ኤርትራ እውን ድሕሪ እቲ ክረምቲ ንመግቢ ካብኡ ሓሊፉ እውን ንምግቢ እንስሳ ዝኸውን ብዓብኡ እንተደኣ ፅቡቅ ፍርያት ሂቡ እውን ገለ ፍርያት ዝርከበሉ ነይሩ። ስለዚ እዚ ዝበልናዮ ነዚ ቦታታት እዚ የጠቃልል ዶ? እቲ
أبتي جماجم أبتي كم زبالكو حتى حرشة زبالو كملو بسفحوا كم حرشة مات سرع بتي جماجم قاش بركان قالن فلتوت خونو صهون يركمو أبو حرشة كايدو مخناتو ما يقربان له قلت بالكاتب بقول تجين ببحرياوي أخذ زارب بالخمس لنة بحرياوي زبق كله مش هو بحرياوي زبق كله أخذ زارب بالخمس يزرع أيو أنا نسوية تقاليل ديوتي إذا مريتنا يبقى بحرشة تينا زلنا وين سب إذا كملوا سخن سب سب أبو كله دي كله دي تنتا اسمه سب صراحة سخن هو نا هيومن انت اسمه ترفير تلو كله دي تنتا مخاطو الرابل دبلتي تا شو تقال كله حرس الكال مثل انت حرت كملوا خنوخ اوريدي حرس شاي جينا انا انت قبل ده حجيت زربنا له تهلو كنتات ويتي هو هراي كان لي وين سقاب إيد وين اللي على له كابزي فريات زي بفلاي نسدد زقنعي كندي كابزي ويس بملوا وشتي زعلخ وانا زي اكي بلكا انتاك من ليش دليا مش اللي تي عاقمي تي ديال اكش انتاك تعاقمي مجمرتك من اللي شامو مثلا انتاك خون دلو حجي يزي انا مسارحتين كلهم فلطومي بكمية كايد بكمية خونتات شرحو كم دلو كمان يفلط يردأني يزي كمان قليل يا خون يزقبرو قين يزي جي كقبر زكاء النبري 3 عامات نقدر دلنا الراي حجي انا بالنسبة بكم في حين ساعات 290 كلتين أنا كم قاعدتني يا خيد انترفيو بزعبة حرشة كمية انتهى مدبات نحن مخناتو إرسلا 8 كميتو 7 كميتو زبلون له زبنا بحرشة إذا مركز هجي إذا حدا مسرته وانتاش جينا أبتقنيات تي وان ناس أنا سمعكم ما سنغافور قال زبل إرسلا فاينانشال سنتر قدام الناس بهالسكتر يلين قال ما لما زخوني هذا كان علامة ذلو خلينا نسمع معناته أين حجر أمريكا كي ترفت بريرة زي بلو الطبائع كاجة كألين معناته أبزخوني بوتا كله زي resources is limited it demands unlimited زي بيزك حقنا يقول طبائع يلين unlimited resources بهال يلين ين صحيح جت limited resources كمية جركا معلا بطبق نبتي قبق مع الأتو علويتي يقول طبائع حجي اليوم كله كبزير الجمهورية كله بحسب كم حول اللي إريتريا الرشا عند حقوقها نوع حي الكات خالف حنقروه خيد يمشي حجي بتسعان كلتن الرشا مدوات موتهم نايملو عمل كب تي باجت خا توسينو صديقو خا تبايتو شو عندنا برباتو كندي نيرو باجت كلتم 250 حدا مليون كلتم 250 قلي مالتي تاع مليون بر كابتن مدوات نبر حنت أبن تمثالكم زي ووتر كونزرفيشن سويل اند ووتر كونزرفيشن ديجاتات مسرح بحث المشاكل الوطنية ديجاتات مسرح انتهي لهم مزيد له شجرات مزيد له خناتات موديل ناي موروكو كتل لهم مخناتو موروكو شعوب بعالم درجة موديل زخون انتهي قبرك كندي أب هذه ناي نابنت كبر كبساز وحايس أكبو من قرنة تعبتو عابي ديقات قبر أخلاقي بزح بزعتاز حتى كاب لعلي ندعا كبكايا ناقش تدامات ندا قبر كان دا قبر كان البزح مقناطات باللي كان كامل حاجة نتي فبرنريات سويل الرجل زبهل نكيلكا نتي ماي كمان تحت ندا زرق بزح قبر كاب زخانة بزح تقنيات نورو حجي مستكل شجرات بقمتها أتيهم مستعمل لحرنا حدا ديك تدبر مصنعتي اللي كان 3 عامات بواحد تي هيستوري نايتي ربا كندي حايلو كندي بدخل نزي بتفعل لما نقدي كسبرو لهم سب عجبي صقاز لهم حتى كاد بالكا الجيم مدوم 100 دقيقة عملت شرحه عامة 100 كمون داب الكاسب بايناو كندي بس احنا نرنا ين كمان ابتنا مقراب ابنا قال لك كم هو حاجة صفوف مدبة وتشمر بزر نعاي خا اكسسي وبنا كلهم كل كمبيوترات قاعده بزر انت مدبات بلاك داون حجي دحر شدشته ورحمت ايه انت اشمك قبر فولو اب قبر اخذكو
حجي مجمر تا 90 كلتين يزبل لهم تفلطوهم من باجيت قال لك انا اندحر مدرب غير كاسي قدامي انا قدامت باجتنا سلسته ورحيك وهبكلو على كيف قبل الكاس نعان ودي كذا حرنا سلسته ورحيك انا ورحي شدشت بسخلكم تراخا تعرف تاشمك هبوم ده حركن دي لما انا كلت مليون في الجلم تفلطوها تي انكو كلت مليون كابتي كلت 250 مليون دحر شدشت ورحي كندي تسرحه كلت مليون طرح كميك سرح بكم زي الكايدة لحد أن نزبط هم بكم ياخذ نتات يسرحوا كم زلون كنت ردوه هجاي الجزء نسمنا بحق ينتصرون يرام كمي بزهنة نسم جن كمية جمرة زمدنتات ميزان يجي أصل الجبرم بقى حاجات غيرهم غالب بزهنة عملت تي أربعة الثانية أربعة كان حنتي صراحة قحت الدوق علي يا قحت لك وربتي نقع ترى إلى أنبر كل عود نيروك هرجين تميتي أربعة حجي إنتاج يوم كابون النيوك ناي من جستبها جت جديفهم نابزي أن إنجي أسس الجام كاب أني مو ولا من يرم بعد من يتشمل الساعة حجي ين كاب أني وصل يرم سب خلاص راح نكسر صار مسترى يلا نزين إنجي أس حتصون سجوجل كلهم تسعين شدشت تذكروت خم كلهم تسوي زي كاب مخنياتو كلهم من استرتات من جستبها جت مسخلقن كلهم بإنجي أس كايزا جنرا جيت سبت إن حاجات ما قبل سعر بجيت من عن كاف جيت بتقول أنا متأكد نورمال يا إخواني أنت كايزا دلو أنا بقول يجب لكم كايزا صراحة دي كمان تميجي رمى أخذت بالمستدل جيت كايزا عن كفاف أب حجيجي حنت عبنتا في شدد كتب لني جلس إن متعدي تطبخ لسوم كم أقول له خالي مبط إحنا نرنا بيناو ين يتدلو تشالنج قلنا كان من غيركم بزعبة يدلو شجرة أخي اوكي طبعا في سنة 1992 طبعا اريتريا كان يقال انه 70% او أوه سوري 80% تعيش على الزراعة، وهي يعني الدخل هو من الزراعة. لكن في هذا الوقت كان الحديث انه يعني كله على بعضه. نحن ليس لدينا اولويات وحنبدا وحنجعل اريتريا سنغافور افريقيا فبالتالي هذا كان كلام انه يعني حديث، والتحدث بما لا يمكن ان يحدث كانوا يتحدثون. فبالتالي حتى لو اخذنا في هذه المساله، حتى لو راينا حتى امريكا لها اولوياتها، فاريتريا ما بالكم يجب ان يكون عندها اولوياتها. اذا كان هي الزراعه اولا، تبدا في الزراعه ثم لما تكتمل هذه يعني وتوصل يعني نسبة معينة ونسبة مقدرة ثم تنتقل إلى مسائل أخرى. فبالتالي أنا طبعا أصدقائي هم اللي كانوا يعملون في وزارة الزراعة، وبحكم أنه كنت في الإعلام كنت يعني أذهب إليهم وأتحدث معهم. فبالتالي كانت لديهم فكرة أنه بناء حوالي يعني الميزانية اللي كانت موضوعة لهم هي حوالي 250 مليون بر. فهم كانت عندهم رؤية أنه عشان يعملوا على الطريقه او على النسق المغربي او الموديل المغربي، هو التي تتبعه مغرب في الزراعه في بناء السدود. فبالتالي السدود طبعا بدلا ان تعمل سد في مكان واحد، عليك ان تعمل في اماكن مختلفه من نهر واحد، والسدود في اماكن مختلفه. لكن هذه ليس هي طريقه يعني سهله. لازم ان تدرس تاريخ هذا النهر وقوته واندفاعه، وحتى ممكن تسال ساكني المواطنين الساكنين بالقرب من هذه الأنهار، لأنه عندهم معلومة عن هذه الأنهار. فبالتالي ناهيك عن بناء 100 سد، وأنا طبعا عشان أتابع العمل ذهبت إليهم مرة أخرى إنه أين وصلوا لكي أعرف ولكي أقوم بتغطية. أولا الميزانية طبعا عندما توضع أي ميزانية في البداية يعني يجب أن تطلق أو تفسح لك بميزانية يعني من الميزانية لما يكف يعني في خلال 3 شهور أو لمدة 3 شهور. فالجماعة طبعا لم يحصلوا شيء من الميزانية،
في الأخير يعني شيء بسيط، حصلوا على الميزانية حوالي 2 مليون، وقدروا بجهد يعني مقدر من جانبهم وبنوا حوالي 40 سد. طب تقريبا ممكن يقال كلها كانت ناجحة ما عدا بعد سد واحد ظهر عليه تصدع. ما تبقوا كانوا كويسين. بعد ذلك سئموا من الحكومة، لأنه لسبب ما الحكومة لا تريد أن هذه المشاريع أن تحيا وأن ترى النور. فبالتالي لجأوا إلى المنظمات الغير حكومية، والمنظمات الغير حكومية طبعا قدمت لهم مساعدات. من خلال المساعدات التي حصلوا عليها من المنظمات الغير حكومية بدأوا يتحركوا. وكثير من الوزارات بعد ذلك إذا كان الميزانية بتاعت الحكومة ما يعني لم تصرف لها، أصبحت يعني تتجه إلى المنظمات الغير حكومية لتحقيق مشاكل، لتذليل الصعوبات التي كانت تواجهها لتحقيق برامجها. ولكن العوائق كانت موجودة بطريقة منظمة. فبالتالي ظهر بعد ذلك طرد المنظمات الغير حكومية من أسمرة. فبالتالي من هنا ممكن أن نستنتج يعني لو كان تم كما كانوا يرقبون الأخوة أو الوزارات أو الشباب أو الكوادر اللي كانت في الوزارات، واللي لو كانت مشاريعهم تمت وإن الميزانية أطلقت يعني فسحت لهم، ممكن لو كنا تحدثنا عن يعني من الصادرات من منتجاتهم. فمن هنا ممكن أن نعرف كيف واجهوا العوائق ولماذا أنه لم تتطور بالشكل اللي المفروض تتطور فيه، بالشكل اللي عندنا الإمكانيات لتطويرها، وبشكل أنه ايضا البنى التحتيه او الارضيه اللي كانت في اريتريا لم تكن لم تتطور بذلك المستوى المرغوب وبالمستوى اللي كان وادعينه في برامجهم وفي ذهنهم اللي كانوا قائمين على العمل الزراعي. أستاذ قرباي، إذا ايوه بس. ايوه سؤال. أيوة سؤال. أستاذ سعيد، شكرا. ناي بحق يعني أقد أسزغوني حبريتا تبقر كاتنتين كام تيكالنا تي أبني حرشا هون أبني مر نايكت يكون ناي كل نقرات إن ديتايل بتبقر كاريب كاو. جن أنا قرب انتاي داخل بالدليل كاب عد خبتوت دارجانو يحجر كاخا وين بسمعنا أنا زي قال انفورميشن كاخ سبب زغربا وناي كلتشحن عسران كلتن عسران حدن ويابز وانز زولو قال كتحبرنا تصنحكا أب زربا خاد ماني كاب كمز زرخب كويل كا زغرب كايو عيراقون نسخات فلطو غير كا تغرب لنا دلخا ምናልባት ኣብ ገለ ድወፀ ካብቲ መንግስቲ ፀብፃባት ዝቐረበ ወይ ገለ ነይሩ እንተትኸውን እውን ከም ዝተመርኮስካሉ ኢንፎርሜሽን ጌርና እውን መወሰድናዮ። ብኸመይ እዚ ኢንፎርሜሽን ዝኣኪብካዮ ካበይ ዝመፀ እዩ? ንባዕሉ ኣብ ገለ ገለ ኣነ ከምዚ ምግናን ዓይነት ዘለዎ ኮይኑ ተሰሚዑኒ ከም ኣብነት ስንድዒ ብዓሰርተታት ኣሽሓት ዝኸውን መጎጎ يعني معبول زخون إناي مغوغو تكي موصو زلون جلنسي تزرقيحو ويتواهيبو زبل عينت إنفورميشنون هيبكاتري تقاقي برغان دعيز قدايز سي نحنا كلها نا إرتراوانينا سدرا بيتنا هون كل تي مس هاجرنا سير خكباتنا أي قوارتسن ولاون بزعباتي قلي إنفورميشن الزهب كاننا بزعبو اون ፅቡቅ ጌርና ዝሰማዕናዮ ነገር የለን። ስለዚ ኣብ ምንታይ ተመርኮሶ እዩ ናትካ እዚ ቅሪብካዮ ዘለካ ኢንፎርሜሽን ብዝያዳ ክተብርሐልና? لو تترجم قرماي معلش. قرماي ايوه لو تترجمها بس معلش عشان ايوه
بالاختصار طبعا ال الأرقام التي رأيناها هي أرقام طبعا كبيرة، وأيضا هل صحيح هذه الأرقام يعني تم يعني توزيعها؟ أيضا أنت يا الأستاذ آه، سعيد، مما خرجت من إريتريا طبعا هي فترة طويلة، فإيش هي المصادر التي آه، أخذت منها هذه المعلومات كلها؟ هي المصادر بتاعت الدولة أم مصادر محايدة أو من خلال جهات أنت يعني لك اتصال بها؟ فبالتالي لو تطلعنا على مصادر ومنها ممكن معرفة هذه الأرقام، يعني حتى لا تكون مبالغة. جاوب على السؤال. أيوة، الكاميرا شوية فوق من أيوة، أيوة. أول حاجة جوجل لو سماعة صلح السماعة يا عشان ده باشمهندس. ده مش الورق ها. آه، أيوه. شايف الحاجات دي آه، وزارة الزراعة ها؟ آه. ده كل مصادر الإنترنت موجود، بس أعمل ما أنت يمكن ما بتتابع الإنترنت أو، لكن الحاجات دي موجودة في الإنترنت كلها. بس أنا لأنه بحكم إنه بالتواصل مع الناس كمان أصدقائي وغيرهم بأكدها وبتأكد منها وغيرها، وعندي تواصل يعني فالحصول على المعلومات دي ما مشكلة، أي واحد لو فتش وحتى الأهل دي سهلة. لكن أنا استغربت في مسألة 170 ألف كثيرة، شفتها كثيرة أنت. أنا بالنسبة لي شايفها أقل كمان، لأنه أول حاجة نتكلم عن إريتريا، نحن كامل إريتريا وفي 9 أو 6 أقاليم، وفي 6 أقاليم مثلا ذاك 9. جاش بركة عنده 9 محافظات وغيرهم، ديل كلهم فيهم فروع للوزارات، وكلهم ديل بيشتغلوا يعني التصنيع. كل إقليم بيكون عنده 170 ألف دي في كذا سنة. إيش يعني حسبها في، لو قلنا 10 سنوات، هي معناها 17 ألف. 17 ألف في السنة لبلد كامل. ما قاعد نتكلم عن افراد، نحن دوله قاعد نتكلم. 170 الف ما تسوى حاجه، ما عندها قيمه هي. فما انت يعني اريتريا 170 الف اسره بس. فانا ما اعرف يعني الاستغراب، ما المصدر، ما قدرت تعرف وين المساله العجيبه في المساله دي. يعني 170 الف انت قاعد تقيس بالشركه بتاعت شخص ولا بالشركه بتاعت مستوى دوله؟ المفروض نحن قلنا قبيل يعني ديل ناس شغالين في ظروف كمان ضيقه، مش في ظروف مواتيه، وكان المفروض العجز يكون اكبر من كده. انا لمحت المساله دي من البدايه. من جتاتنا إذا حبريتات زي كاب ناي منستري حرشة إرترا أب مربب حبريتاوي تزرقي حزر كبي بقليلو كني بصحون خلينا قال ناي حبريتا من جتاتي ما بزلوني زندناتاتن بزلوني زفلطم عرفتين كاب أوستاي زبلة يكون يخيل ግን ብዛዕባ 270 ሽሕ መጎጎ ኣድሓነት ክንዛረቦም ከለና ብደረጃ ሃገር ኣነ ውሒዱ እየ ዝብል እዚ ብጣዕሚ ካብዚ ንላዕሊ ዝተዓፃፀፈ ክኸውን ነይሩዎ። ምክንያቱ ኣብ ኩለን ኣውራጃታት ፋሕ እንተዳኣቢልካዮ እዚ ትርጉም ዘለዎ ቁፅሪ እውን ኣይኮነን። ስለዚ ብዙሕ ኮይኑ ኣይስምዓንን። ኣነ ክገልፆ ከለኹ ዋሕዱ እየ ብምክንያት ዋሕዱ እየ ዝሪኦ እምበር ብዙሕ እዩ እዚ ተዓዲሉ ዘሎ ክብል ኣይክእልን። ልዕሊ እዚ ኢኻ ትፅበ ግን ኣይተገብረን ልዕሊኡ። ኣቦ ሓዩት ኣብ ሕቶዳ ክኸይድ ኣብ መስመር ዘሎ أبو حيوت إبراهيم قدم يمثلني. شكرا أستاذ قرماي. أهلا أستاذ إبراهيم. الله يخليك. شكرا الأستاذ سعيد عبد الحي على المعلومات
القيمة واللي تدعنا في السورة. لكن أنا عندي الصورة الوردية اللي أنت خدتيها قدامنا، من أنه مثلا في كل المجالات، في الزراعة، في الثروة الحيوانية، يعني وكأنه في تطور يعني. الواحد يتمنى أنه يكون كده يعني. لكن الواقع اللي نحن أو إريتريا قاعد تعيش يمكن ما حيكون بهذه الصورة. بس يمكن ده كمدخل. لكن أنا عاوز أعرف من الأستاذ سعيد، يعني نحن في أيام الثورة واحدة من الحاجات اللي كانت موجودة هي المناطق الزراعية. كانت معروفة في إريتريا، تبدأ من على قدر وإنتاج القطن، وبعد كده حوالين على قدر من الكوبري لغاية الحدود، المزارع اللي كان فيها الموالح والخضروات. دي حاجات كانت معروفة في تلك الفترة. النقطة الثانية كانت المزارع اللي موجودة وانت خارج من أغردات، قصدي من في أغردات، لما تجي انت تكرريت وإنتاج الموز وإنتاج الخضروات مثلا زي البابريكا واللي هو البيبروني. ودي يعني القطن اللي كان أصلا يستفاد منه في مصنع برات ولا في أسمرة، لأنه كان على قدر كانت في الآخر تابعة لبراتولو، يعتبر كاش كروب. كان في الموز والبيبروني من غردات كان بيمشي أسمرة، وبعد كده للمناطق مثلا زي السعودية كان في شركة شربتلي اللي تاخذ الموز وتاخذ بعد المنتجات من إريتريا. بعد كده دنداي في إلى برعد، وده كان فيه الموالح، ودي برضو كانت تعتبر من الكاش كروبس. البيبروني كان بينتج في إريتريا في وقت في أوروبا كلها يكون في برد وثلج، وعشان كده كان دايركت بالطائرة يأخذوه من أسمرة لغاية ألمانيا. ويعني المسألة دي دلوقتي الأخ سعيد لما كان يتكلم عن الإنتاج وأنه زاد وكذا، هل في مثلا تصدير لمواد معينة للمناطق اللي تحتاجها في الوقت اللي إريتريا تقدر تقول يعني تعتبر قريبة من الأسواق الأوروبية يعني. والموالح اللي هي نفسها منتجات أو اللي ممكن تكون موجودة في تابع المناخ بتاعت البحر الأبيض المتوسط، واللي هو نحن في إريتريا ممكن من مرارة وانت ماشي كله ممكن تزرع فيه كثير من الحاجات اللي ممكن تنفع في أوروبا. دلوقتي اللي أنا عاوز من الأخ سعيد يوضح لنا إذا كان في إنتاج مثلا في كرن من الكاش كروبس اللي كانت موجودة، الفول السوداني يعني. أنت ما ذكرت لما كنت تذكر كنت تذكر الذرة والحاجات الثانية، لكن هل فاتني ولا ما سمعته؟ بس ما سمعت عن الفول السوداني، واللي منطقة كرن كانت مشهورة به وإنتاجه كان يمشي لأوروبا. وفي نفس الوقت في تاني كاش كروب يمكن كمان ما ذكرته، هو اللبان اللي في شركة بتاعته موجودة في كرن،
بيندفوه وبيمشي لفرنسا. يعني الشركة الفرنسية هي اللي كانت تأخذه، أو كانت زي محتكر إنه يمشي لفرنسا. فالحاجات دي أكات برضه ما تنسى. اللي قاعد أذكرها دلوقتي، لا عن عكات لو بدر بتقدر توضحها لنا بطريقة شوية إنه في. لكن اوكي أنا اللي بعرفه أنه منطقة أغردات واللي هي من تكريت لغاية انقرني دلوقتي شبه ميتة، يعني الحكومة ما عملت فيها حاجة. بعدين نقطة ثانية، تطور الزراعة، تطور الثروة الحيوانية، آه، لازم يسبقه تطور الإنسان. هل الإنسان الإريتري يتطور في مناطق بركة والقاش، ولا الحكومة هي اللي قاعد تستثمر بطريقة أو أخرى بعد ما أخذت هذه الأراضي من الناس في الوقت اللي هي قفلت؟ مثلا أنا بعرف في منطقة القاش قفلوا الطريق بتاع الثروة الحيوانية اللي كانت أصلا تمشي لسيتيت بمزارع، عدوها لواحد اسمه الدلقسة، ما بعرف ولا مين. والمفروض يأخذوا في الحسبان أنه في طرق البهايم هذه متعودة عليها وتمشي فيها. وشكرا، أنا يمكن أكون طولتها وبس عاوز توضيح للحاجات دي. السلام عليكم. اوكي بحس زبالة يغني اللي سعيد بتزغرب قاي حبريتات وسفو حبريتا خايب كان دس مبلن دس مبلنكم وانت دا اخوينو ويكم اخوون انت دا اخيلو تخنتات تاب ايرترا جن كم زي بل كان زتباهله يمثل اي مثلا اب جزي اليان እቲ ናይ ሕርሻ ቦታታት ብፍላይ ናይ ወፃኢ ሸርፊ ከምስ ዝኽእል ሕርሻ ቦታታት ፍሉጥ ነይሩ። ሓደ ካብኡ እቲ ኣብ ዓሊ ግድር ዝነበረ ናይ ጡጥ ክኸውን እንከሎ ኣብ ቁርደት ድማ ከባቢ ቁርደት ካብ ኢንተርኔት ሒዝካ ስጋብ ሽለት ዝዝርጋሕ ናይ በናናን ናይ መርመሮንን ሕርሻታት ነይሩ። እዚ ከዓ ንወፃኢ ናይ ወፃኢ ሸርፊ ንምምፃእ ንወፃኢ ዝለኣኽ ነይሩ። ንሃገራት ዓረብን ከምኡውን ንኤሮጳ ከይተረፈ ኣብ እዋን ክረምቲ ኣብ ካልእ ቦታታት ናይ በርበሮኒ ወይ ፍልፍል ባር ዘይርከበሉ እዋናት ንኤሮጳ ይኸይድ ነይሩ። ምስዚ ተተሓሒዙ ዓብዩ እንተደኣ ኮይኑ እዚ ዓይነት ሕርሻታት እዚ ሎሚ ንሰነድ ዘኽትዐ ፍርያት ኣለዎ ዶ ክበሃል ይከኣል እዩ። ኣብ ከረም እውን ዘይተጠቕሰ ነገር እውን ኣይጠቐስካዮ ንኣበይ ኩነታት ከም ዘሎ ኣይፈልጥን። ከረም ፉል እዚ ፉል ሱዳኒ ናይ ምፍራይ ዓቕሚ ዝነበሮ ብዙሕ ናይ ሕርሻ ቦታታት ነይሩ። እሱ ከዓ ንኤሮጳ ይለኣኽ ነይሩ እቲ ፉል ከም ናይ ወፃኢ ሸርፊ ዘእቱ ዝነበረ ፍርያት እዩ ነይሩ። ንሱ ተተሓሒዙ እውን ዕጣን ኣብ ከባቢ ከረም ተፃርዩ ንፈረንሳ ዝለኣኽ ነይሩ ኣብቲ እዋን እቲ። ስለዚ እዚ ኩሉ ኣብ ከመይ ኩነታት ኣሎ እዚ ዓይነት ስታያት እዚ ብዕብየት እንተደኣ ክንዛረብ ኮይና ሓደን ቅድሚ ኩሉን ከዓ እቲ ዕብየት ናይ ፍርያት ናይ እንስሳ ይኹን ናይ ሕርሻ ይኹን ምስ ዕብየት ቀዲሙ ክረአ ዘለዎ ዕብየት ናይ ወዲሰብ እዩ። ስለዚ እቲ ናይ ወዲሰብ ዕብየት ኣብ ከመይ ዓይነት ኩነታት ከም ዘሎ ይረአ እዩ። ስለዚ ምስዚ ዓይነት ዕብየት ዘለዎ ዕብየቱ ተጠቂሱ ዘሎ ሰብ ከምዚ ዓይነት ፍርያት ከፍሪ ይከኣል ድዩ? ካልእ እውን እቲ ናይ እንስሳ ካብ ቦታ ናብ ቦታ ስታይ ዘብላሉ ዝነበራ ሰፊሕ ናይ ቦታ ናይ መጋሃጭያ ቦታ ካብን ናብን መጋሃጭያ ዝኸዳሉ ዝነበራ ቦታታት እውን ንሓደ ሰብ ዝተዓደለ ንገዛእ ርሱ እተን እንስሳታት ኣብ ክረምትን ሓጋይን እናተዘዋወራ ካብ ዝበልዓሉ ቦታ ስለ ዝተሓረማ ዕብየት ከርእያ ዶ ይኽእላ እዚኣተን ከ? ስለዚ እዚ ኣተሓሒዝካ ኣብኡ ገለ መብርሂ እንተትበኒ ድምፂ ዝቀሪቡ ዘሎ ሶሪ ዝቀሪቡ ዘሎ ከም ኣቺቭመንት ትሪኢኹሞ ኣስተባሃልኩምን ኣለኹባቸው እዚ ናይ መንግስቲ ፀብፃቢኡ ፕሮፓጋንዳ ካ እዩ
بروباغندا بهالقى لا حصلت معناتها خلنا جن تايو نيتي تعودت له مدات مبلغ بعرب قبرة. اوه كويسه مين عملتها كويسه. دائما هذه الدعايه هي يعني انا ما قدمته ما مش انجازات كثيره يعني، لكن الدعايه دائما بتركز على ايجابيات وتضخم منها، ده الحاصل. لكن هل هذا المفروض يحصل؟ انا ما كان انا حتى يعني كنت بديت عشان اتكلم عن الجزء الثاني اللي هو الواقع ايه هو، وبديت اقول لكم، حكيت لكم عن التجربه بتاعت 92 وكنت حواصل واحكي كثير. والا انا حتى لما كنت في الصحافه كتبت يعني عندي كان عمود اسمه اشارات عامه للإصلاح. انا كتبت نحن في اريتريا ما نحلم بالتقدم، نحلم نرجع لورا. لانه في ورا ذات كان اريتريا دوله كان نحن يعني في كل المجالات، في الزراعه يعني اريتريا كانت بتنافس، ما تنافسنا الا جنوب افريقيا، القاهره ما كانت تنافس. اتذكر 72 في تعرفوها دي برا لما محطه الموجود فيها غسالات اوتوماتيكيه، كان فيها غسالات اوتوماتيكيه ما كان موجود الا جنوب افريقيا. في حاجات اوتوماتيكيه في اسمر، شوارع نظيفه وبلد يعني تقول عايش في اوروبا انت. فنحن زمان البلد كانت وين، وكان رغم الاستعمار ورغم المضايقات اللي عمل الاستعمار هذه سلاسه بالذات، التدهور بدا من هذه سلاسه وبعده واصل يعني. وبعد التحرير في ناس عايز تصلح وفي ناس قاعد تخرب. هذا الحاصل، هذا اللي حاولت انا اقول لك. وانا اديكم مثال ثاني. يعني في 96 انا كنت اشتغلت من الاعلام، مشيت للحزب وكنت في مجله الامانه او فكان صوت صوت قاعد فكان أستاذ. ايوه حسن. كان جزء من الرسائل انه اتكلم عن مع وزاره الصناعه. وزاره الصناعه الوقت ده كان ضباب رهن. فمشيت قبل ما اعمل المقابله لازم تعمل لقاء تمهيدي تتونس تدردش ايش الحاجات اللي نركز فيها، وهم في معلومات جديده عشان اسئله الصيغه. الصوت يا باشمهندس انت ماسك السماعه ممكن ده غلط. صح صح. كنت ضاغط حسي كيف. كده هسه ممتاز والله. كويس. فانا كنت رئيس تحرير مجله الامانه والتقنيه ولا حدري بالتقنيه. فكان من برامجنا نعمل تغطيه للنشاط الصناعي. فمشيت لعقبه ابراهيم 96 الكلام ده، فبدايه 96. فمشيت لعقبه فبيحكي لي، قال لي ايش اقول لك؟ قال لي احنا، قال لي مصانع مش اللي قاعد نمشي لورا. اديك مثال، قال لي عملنا دراسه كوزاره الصناعه انه نبدا من مع البنك الدولي يعني وورلد بانك عملوا دراسه وشافوا انه اريتريا عندها مهارات، يعني قوه عامله ماهره في مجال الصناعات الجلديه اللي هي تعرفون انتم الدكاكين في اسمره، في محل جزم، محل يصنعوا الحقائب الجلديه والحزام وغيره. هنا في دكاكين كثير لكن صغيره هي. ففي حاجه اسمها كوتج اندستري يقول له، يعني ما مصنع كبير لكن مصانع الدكاكين الصغيره تجمعهم زي 12 13 دكان، تعمل لهم تجيب لهم معدات كبيره يشتغلوا مع بعض وديلك كده، تجمعهم كلهم وتكون المنتجات متطوره. والبنك الدولي رصد 3 مليون دولار حطها في البنك بتاعنا. اها جماعه اعداء التطور الموقفين اكلوا القروش. قال لي ابو، هو كوزير صناعه ده يستفيد منه ابو. شوف انت يعني الوزير عايز وغير عايز، وهناك الزراعه حكيت لكم يعني. معناه شو مش الناس اللي عايزه تطور في موجوده شغاله. انا حتى دول قلت لكم بتاع الزراعه انا عارفهم ودول جادين هم وعشان كده انا اثق في انهم عملوا الحاجات دي، لكن هم ممكن يعملوا اكثر من كده. فالاخ اللي كان بيسال يقول لي زمان كان هنا ديل كان نحن نفوتوا ده نفوتوا ب 60 مره لو نحن اشتغلنا بالطريقه الصح. الناس عارفه وكان ممكن تبني. فانتوا افهموا المحصول شنو، مش عشان كرهت النظام معناه بس دار تشتم شتم، ما كده هو. افهموا الواقع شنو. انت لو دار تغير افهم الواقع والمشكله اللي قاعد تحصل شنو في البلد، افهموه قاعد يحصل. مين؟ هل كلهم اعدائنا اللي قاعدين في اريتريا؟ تعرف الناس قاعد تمرض من جوا كمان، الناس وطنيه موجوده في الداخل. شويه نكون موضوعيين يعني. حتى بمجرد انك كرهت النظام ما تبقى اعمى كده في القرارات. شوف الموضوع، انا قاعد اتكلم بموضوعيه انه يعني بقول لك التقارير هذه ما حقت من الانترنت وبتاعت الوزاره، حكيت لك عنها، لكن انا حانتقدها
واشرح لك ليش الخلل فيها. انت ما انتبهت للتفاصيل اللي جوا، كلها خلل في خلل. هي التقارير اللي قدمتها لانه يركزوا على الحاجات الانجازات اللي يقول لك عملنا كده، بيشيلوا بالجيش وقالوا لان الجيش دايرين يشغلوه في ما لاقي له عشان ما يتكلم، يقولوا له امشي اطرف والطير بهنا اعمل كده وخلاص، بهنا يفوزوا بالجائزه بتاعت من ناحيه يكسبوا مكسبين. فدي حاجات انتم افهموا المسائل في اطار الواسع، ما تاخذوا بك. نحن دايرين نغير، نفهم منو نحن هناك في الداخل، منو حقنا منو ضدنا، منو اللي قاعد يشتغل في ضد البلد ضد التطور، منو اللي قاعد يدمر. افهموها. بس ما احس قاعد يمكن في الكلام ده، ولا زمان الواقع كان كويس. وانا قلت لك كتبت سنه 92 93 كتبت في الجريده انه نحن البلد الوحيد اللي يحلم يرجع لورا مش لقدام. ده الفهم ده موجود، ان احنا زمان كنا احسن ودارين نتطور، لكن في ناس بتعيق التطور ده، لازم نعرفهم مين، ولازم نميز ونعرف نعمل فرز في الداخل. ان شاء الله يكون. ممكن مكيال قرماي. اوكي. እዚ ኣነ ዘቕረብክዎ ፀብፃብ ናይ መንግስቲ ፀብፃብ እዩ። በቲ ፀብፃብ እዚ እውን ዓብ ነገር ተረኺቡ ኢለ ኣይኮንኩን፣ ካብ ፕሮፓጋንዳ ምዃኑ ፅቡቅ ገይረ ዝፈልጥ እየ። ግን እዚ ድዩ ክኸውን ነይሩዎ ልዕሊ እዚ እዩ ክኸውን ዝነበረ ንምባል እዩ። ስለዚ ኣብቲ እቲ ክኸውን ዝነበረ እንታይ እዩ ንዝብል ዘይኣተኽዎ ዛዕባ ኣብኡ እውን ከምዚ ሕጂ ብሕቶ መልክዕ ይመፅእ ኣሎ ይሪኦ ኣለኹ። ስለዚ እዚ እዩ እቲ ኣነ ክብሎ ዝደልየኹ። እሱ ከዓ ቀደም ኣበይ ነርና ሕጂ ኣበይ ኣሎና እውን ብልክዕ እዩ። ስለዚ ኣብ ኤርትራ ኣነ ክርእዮ ዝደሊ ዘለኹ ክዕርዩ ዝደልዩ ዝፅዕሩ ብሓቂ ኣለዉ፣ ከባላሽው ዝደልዩ ክዕንቅፉ ዝደልዩ ንዝኾነ ይኹን ምዕብልና ኣብቲ ሃገር ክርአ ዘይደልዩ ከዓ ኣለዉ። ስለዚ ንሕና ኩሎም ኣብ ኩሉ ብሓደ ዓይኒ ከምኡ እዮም ጥራሕ ክንብል ኣይንኽእልና። ነቲ ስርዓት ስለ ዝፀናዕናዮ ኣብ ውሽጢ ምእንተ ሃገርን ዒሕ ድብሉን ከምዚ ንሕና ንሓሞ ዝሓሙን የለውን ማለት ኣይኮነን። እዚ ከዓ እቲ ፃዕርታት ናይቶም ዝሓሙ እዩ ስጋብ እዚ እውን ክርከብ ዝኸኣለ። ኣነ ብ1996 ናይ መፅሔት ሕድሪ ኣዳላዊ ኣብ ዝነበሩ ኩሉ ናይ ኢንዱስትሪ ወይ ናይ ስናዓ ሚኒስትሪ ዝነበረ ዕቁበ ኣብርሀ ንዑ ንክረክብ ከይደ ሕጂ ኣብቲ ንሱ ዝበሎ ንሕና ንድሕሪት ኢና ንኸይድ ዘለና፣ ንቅድሚት ኣይኮንና ንኸይድ ዘለና። ብዝገበርናዮ መፃዕቲ ኣብዚ ሃገር እዚ ክኢላታት ናይ ስርሒት ቆርበት ኣለዎ፣ ፅቡቅ ኣፍልጦ ዘለዎም። ስለዚ ምስ ናይ ዓለም ለኸ ባንክ ተሰማሚዕና ንኣሽቱ ኢንዱስትሪታት ገይሮም እዚኣቶም ኩሎም ብሓባር ኮይኖም ክሰርሑ እሞ ዓብይ ውፅኢትን ንቅድሚት ክኸዱን ዝኽእሉ እዚ መፅናዕቲ እዚ ተገይሩ ወርልድ ባንክ ከዓ 3 ሚልዮን ዶላር ንዕኦም ዝኸውን ሓገዝ ተባሂቡ። ግን እቶም ኣባላሸውቲ ኢልና ዝዛረበሎም እቲ 3 ሚልዮን ገንዘብ ከም ዝበልዕዎን ከም ዝወሰድዎን እቲ ሚኒስተር ገሊፁለይ። ኣብ ሓደ እዋን እውን ኣብ ኣነ ዝፀሓፍክዎ ፅሑፍ ንሕና ከም ሃገርሲ ንድሕሪት ክንምለስ እንሓልም ሰባት ኢለ ዝፀሓፍክዎ እውን ኣሎ። እዚ እውን ንዕኡ ብዝምልከት እዩ። ስለዚ ንሕና ካብቲ ዝነበረና ካብቲ ኩሉ ክዝረበሉ ዝፀንሐ ከምዚ ደረጃ ነርና ከምዚ ደረጃ ነርና ዝበሃል ሎሚ 60 ግዜ ንዕኡ ሓሊፍናዮ ንቅድሚት ክንህሉ ምተገብአ። ግን ኩሎም እቶም ዓንቀፍቲ ስለ ዘለው እዚ ክኸውን ስለዚ እዚ ተረኺቡ ዘሎ ውፅኢት ዓብዪ ውፅኢት እዩ ማለት ኣይኮንኩም ብወገነ። እሱ ጥራይ ኣይኮነን ክኸውን ነይሩ። ስለዚ ማለት ንሕና ንለውጢ ንሓስብ ስለ ዘለና ክንልውጥ ከዓ እንደሊ ስለ ዘለና ነቲ ኩነታት ብግቡእ ከነንብቦ ክንክእል ኣለና። እንታይ ኣሎ እንታይ የሎን፣ እንታይ ተገይሩ እንታይ ኣይተገብረን። ኩላቶም ተማ ውሽጢ ዘለው ድማ ወይ ምስቲ መንግስቲ ዘለው ኩላቶም ፀላእትና እዮም ማለት ክንብል ኣይንኽእልን። ብወድዕነት ክንዛረብ ክንክእል ኣሎና። እቲ ዘቕረብክዎ
ሕፅረት ዝገልፅ እምበር ንቅድሚት ምኻድ ዝገልፅ ኣይኮነን። ምክንያቱ እቲ ክግበር ዝነበሮ ክተውን ዝነበራት ሃገር እዚ ኣይኮነን። ስለዚ ንክልውጥ ከዓ ንሕና መን እዩ ምሳና መን እዩ ኣንፃርና ክንፈልጥ ኣለና። ኣብቲ ሃገር እቲ ሃገር ንድሕሪት ክትከይድ ዝሓልሙ ኣለዉ። ንዓታቶም ክንፈልጦም ኣለና። እቶም ዝፅዕሩ ገለ ነገር ፍርያት ክርከብ ኣለዎ ኢሎም ዝፅዕሩ ከዓ ክንፈልጦም ኣለና። ስለዚ ኣነ በዚ መልክዕ እዚ እንተርኢናዮ ፅቡቅ እምበር ኩሉ እቲ ዝተገብረ ውፅኢታዊ እዩ ፅቡቅ ውፅኢት እዩ ማለት ኣይኮነን ዝብል ዘለኹ። እቲ ፕሮፓጋንዳ ናይ መንግስቲ እዚ እቲ ዘሎ እቲ ክኸውን ዝነበሮ ግን እዚ ጥራይ ኣይኮነን። እቲ ፃዕሪ ናይቶም ዘለውና ሰብ ናይቶም ዘለዎም ሃረፍታት እዚ ጥራይ ኣይኮነን ንምባል እየ ዘቕረብክዎ። ስለዚ በዚ መንገዲ እዚ ክንርድኦ ክትርድኡኒ ክትክእሉ ኣለኩም። كلمة قصيرة ممكن أخ قرماي؟ تفضل. أيوة. أخ سعيد، أنا ما كنت في حاجة إلى هذا الجواب السياسي. أنا لأنه سؤالي ما كان سياسي أصلا. أنا سؤالي هو أنه هل في صادرات من اللي كان زمان، أو كمان ما أنت ما ذكرت بعض الحاجات اللي المفروض تذكر؟ هذا اللي قلته. أما عدم فهمي واسمه ده أنا دلوقتي ما أقدر أتكلم في واقع أنا ما بعرفه. أنا خارج هذا الوطن لسنين عديدة، ولذلك ما ردك ما كان في مكانه. اوكي ممكن اعتقد انا السؤال هو يعني مجمل الاسئله اللي اجت ممكن كانت 2-3 سؤال وتداخل مع بعضه. ممكن يرد في معرض رده الاستاذ سعيد، ممكن يرد على هذا السؤال، على القصد من سؤالك. وبالتحديد كان سؤال في المساله يعني المنتجات يعني اللي كانت تصدر من إريتريا ووضعها في الوقت الحالي. اوكي. فممكن سألك أستاذ قرماي بس نيشتي قد تحسس بو أستاذ سعيد زربا خاصي نسكم ولا تسألكم ونت سرعات كم زختكون لكم زخت ردوا لكم بناي أكوباتنا ناي حبار غير كاتقلت على الخان سبات حطت على الخان حطو بدس دبلك عينت ملسو قلن السقوم الكات قلت صوزر لخا أدلاينا تيبلونا بكالت شقرنا كيتونا متان بليز. اوكي محمد ناصر. دحري محمد ناصر يعني من كم زوج عني ما يفلتنا بس وري كانيرا استاذ قرمي معلش، في الباشمهندس زراعي احمد محمد علي كان شغال في الزراعه في اريتريا، عنده مداخل لانه الان في العمل هو وعنده فرصه الان يتداخل. ممكن نقدي له اولويه ممكن في الاول قبل احمد عمر ناصر والشباب. احمد مداخله. ايوه اسمه احمد محمد علي مهندس زراعي. احمد محمد علي. نعم موجود، انا رافع ايده الان. اوكي استاذ احمد محمد علي، ممكن حاعطيك من 5 ل10 دقيقة مداخلة. باشمهندس احمد تفضل. افتح المايك. طيب، شكرا جزيلا لكم الأستاذ صلاح أبو ناصر وأستاذنا قرماي والأستاذ المحاضر. كانت صراحة محاضرة جميلة ومعلومات كثيرة ووافية. أنا عايز أبدأ البداية الثانية اللي هي في البداية المشاريع اللي المفروض كانت تستمر وكانت تكون موجودة، وربما كنا نتوقع منها أكثر، لكن للأسف في الوقت الحالي ما موجودة أو في طريقها إلى الانهيار. المشروع الأول هو مشروع قحطيلاي، كان فيه زمان مشروع جميل جدا، مشروع واعد. هذا لو كان استمر كان حيكون إضافة جميلة ونقلة نوعية. مشروع قندع الزراعي تقريبا معروف لدى الجميع. المشروع هذا
انتهى بالكامل وتحول إلى منطقة سكنية. تكرارات كان فيها أيضا مشروع، والمشروع بتاع التكرارات برضو شبه منتهي. على قدر براتولو بنعرف انه يعني حتى الناس سكنت هناك، انتقلت من المرتفعات الارتفاعية الى منطقة الى منطقة على قدر للعمل في المشروع، ولكن حاليا ما يوجد بالشيء المطلوب او بطاقته الانتاجية الجميلة. المنطقة اللي أنا أو المشروع اللي أنا بالفعل اشتغلت فيه وعملت فيه وعندي معلومات عنه شبه تفصيلية، وهو مشروع عيد مرعد الزراعي. تعرف أن المشروع ده كان من المشاريع الرائدة في إريتريا، وهو أكبر مشروع ربما ينتج محاصيل نقدية ومحاصيل صالحة للتصدير. لكن المشروع ده حاليا وللأسف وضعه في تدهور شديد. أتمنى المشروع ده ما يكون مصيره نفس مشروع جندع. مشروع البرعد كان فيه 7 خزانات أرضية كبيرة بسعة 6 ملايين متر مكعب تقريبا. حاليا السعة الموجودة بشكل قبل حد قبل 10 سنين تقريبا كانت حوالي 3 ملايين، أي النصف. طبعا نتيجة العوامل طبيعية ونتيجة لعدم العناية والرعاية الكافية، لأنه الخزانات الأرضية والسدود بتحتاج دائما إلى رعاية مستمرة وتحتاج إلى تنظيف مستمر. عايز أتكلم أنه تجربة كان عملناها لفترة صغيرة، ولكن بشوف أنا تجربة كانت رائدة جدا في مشروع عيلة برعد، وهي كانت محاولة إحياء التصدير. إريتريا طبعا عندنا ميزة كبيرة جدا، وهي قربها من الأسواق الكبيرة. فعندنا سوق قريب جدا اللي هو الخليج العربي، وفي فرق بيناتنا ان هم احنا المحاصيل اللي احنا بننتجها هم من الصعب جدا بينتجوها، وحتى لو حاولوا ينتجوها تكون تكاليف انتاجيتها عندهم غالية جدا. المسافة ما بين مطار أسمر إلى مطار جدة هي ساعة واحدة. إذا كان أنتجنا احنا محاصيل نقدية بتصل من مكان الإنتاج ربما إلى المطار في الجهة المقابلة في خلال غضون 5-6 ساعات من الحقل إلى المطار الثاني. ففي ده احنا جربنا مجموعة من المحاصيل، وهي السلطة بأنواعها، الأنواع الفاخرة شوية زي الكونكورد، فريسبي، آيسبرغ، والكوسة الصفراء، وتشيري توميتو اللي هو الطماطم التشيري، الطماطم الصغير. ودي صراحة كانت جميلة جدا، كان بيتم زراعتها وحصادها في نفس اليوم ومباشرة تصديرها إلى هناك، وكانت أسعارها غالية جدا. فده من ضمن الآفاق اللي بتورينا الإمكانية الموجودة والأشياء اللي ممكن تتعامل هناك. المحاصيل باشمهندس ادي فرصة للترجمة عشان ما يكتر على أستاذ قرمي. طيب تفضل أستاذ قرمي. كمل. لا ما كمل، لكن لسه عشان ما يعطيك كثير عليك. اوكي بمجمرتا يغني لي كبر حو سعيد حد بزح حبريتان تقام حبرينات نيرو كيف انا زنبركون بزفلطون كفصل زنبرو ناي حرشا بروجكتات وي وطنات نيرو جن لومي از بروجكتات زي وي زو ናይ ሕርሻ ቦታታት እዚ ኣብ ስራሕን ወይ ዝኾነ ይኹን ኣገልግሎትን ኣፍርያትን የሉን። ካብኣ ጋሕቴላይ ሕርሹ የለን። ቀፂሉ እውን ናይ ግንዳዕ ደው ኢሉ እቲ ቦታ ዳርጋ ናይ መንበሪ ቦታታት ናብኡ ገፁ ከይድ እዩ። ተክረሬት ደው ኢሉ ክበሃል ይከኣል፣ ይሰርሕ የለን።
على قدر بتزنبر عقمي أيكون نزرح دلو كاب كبسان أبت بوتا تاتام سيكات تيناي بوتا كوتا كم تزتدليون كم تيزو توتنون أيكون نزرح زرلون السوين سلازي أنا زنبركو ناي حرشا بوتا بفلاي على قدر ينيرو زي أبقدميت زسرع ناي علا علا برعد علا علا برعد برعد وين علا زنبركو علا برعد ينيرو أبقدميت زسرع نسدد زغمعي فريات زفر زنبر ايو ازوين غلومي انان قلقله ايو زغيد زلو اتي ناي قنداعن ناي قحتلاين عدلات كي قطمو تسفا قبر وي بتعامي زفركم عدل كي قطمو ناي علا برعد شدشت ديقاتات كلهم كله شمونت مليون كيوب متر ديو ولا شوعت ديجاتات شدشت كيوبك متر مليون شدشت كيوبك متر شوعت ديقاتات نيرو لومي እዚ ዲጋታት እዚ ግቡእ ክንክንን ግቡእ ምፅርያይን ገለን ስለ ዘይግበረሉ 3 ዲጋ ጥራሕ እዩ ኣብ ስራሕ ዘሎ ክበሃል ثلاثة مليون كيوبك متر يو تحستنا تزرع 3 مليون كيوبك متر ጥራሕ እዩ ዘፍሪ ዘሎ ካብ 6 مليون كيوبك متر ንሱ ከዓ ግቡእ ክንክንን ግቡእ ምትዕርራይን ምእላይን ስለ ዘይግበረሉ ናይ ዕላ በርዕድ ማለት ናይ ዒላ በርዕድ ብርባር ወይ ውን እዚ ቦታ እዚ ቀረባ ካብቲ ናይ ዕዳጋ ቦታ ስለ ዝኾነ ብጣዕሚ ኣተባባዒ ነይሩ ምክንያቱ ኣብቲ ከባቢና ዘሎ ናይ ሃገራት ዓረብ ናይ ወሽመጥ ዓረብ ሃገራት እንተዳሪና እቲ ኣብ ዒላ በርዕድ ዝፈሪ ነገራት ከፍርይዎ ይኽእሉ ይኾኑ ግን ብክቡር ዋጋ ስለ ዘይፍርይዎ ኣዋፃኢ ኣይኮነን ንሕና ኣብ ዒላ በርዕድ ፈርዩ ኣብቲ ቦታቲ ብተወዳዳሪ ዋጋ ክስደድን ኣብ ዕዳጋታትን ክቐርብን ይኽእል እዩ ውፅኢታዊ ከዓ እዩ ነይሩ ምክንያቱ እንተዳሪእና ጅዳ ካብ ኤርትራ ብኣየር ናይ ሓደ ሰዓት ራሕቂ ካብቲ ቦታታት እቲ ዳርጋ ካብቲ ቦታ ሕርሻ ተኣርዩ ፈርዩ ተኣርዩ ኣብ ውሽጢ 6 ሰዓት ናብቲ ናይ ዕዳጋ ቦታ ክበፅሕ ዝኽእል እዩ ስለዚ ከምኡ እውን ዝተፈላለዩ ዓይነት ሰላጣን ፀብሒ ኣቡንን ዝንእሽተይ ኮሞደረ ብጣዕሚ ብብዝሒ ይፈሪ ኣብቲ ቦታቲ ኣብዚ ከባቢ ናይ ወሽመጥ ዓረብ ከዓ ብክቡር ዋጋ እዩ ዝሽየጥ ስለዚ እዚ ዓቕምታት እዚ ነይሩ ግን ኣብ ምንቁልቋል ዝርከብ ዓቕምታት እዩ شكرا جزيلا أستاذي الشيء الثاني الخضروات اللي ذكرناها والخضروات الصغيرة والسريعة فعندها مميزات انه ما بتاخذ زمن كثير الفترة الإنتاجية بتاعتها من شهر إلى شهرين تقريبا والدماء خاصة فقط بعيلة برعد إنما هي خاصة بالمنطقة كلها من كرن إلى كل المرتفعات اللي بتريها مرورا بأسمرة والإقليم الجنوبي لأنه المناخ هنا معتدل مناخ جميل جدا الواحد ممكن يزرع فيه كمية كبيرة جدا من الخضروات الورقية والخضروات اللي هي سعرها يكون قالي وما بتحتاج إلى مساحات كبيرة لكن مطلوبة بشكل كبير جدا ليش أنا قاعد أركز في موضوع الخضروات والخضروات الصغيرة الأشياء هذه من الصعب جدا استيرادها من أماكن بعيدة يعني مثلا لو المحاصيل الكبيرة وكذا ممكن جدا تجي بالبواخر تجي من أمريكا اللاتينية تجي من بقية دول أفريقيا لأنها بتتحمل مسافات طويلة هذه الخضروات الصغيرة ما بتتحمل مسافات طويلة يعني في غضون ساعات أو في غضون يوم واحد لازم تصل إلى المستهلك المباشر وإحنا عندنا الهضبة بتاعتنا وكنت أقول الهضبة نقصد كل المنطقة المرتفعة من كرن إلى نهاية الإقليم الجنوبي ممكن إنتاجها بكميات كبيرة جدا فأنا بشوف إنه البرنامج الشغل ده ما تعمل فيه مجال كبير وإن كان هو صراحة مجال ضخم وعملاق جدا الشيء الثاني كان في مشاريع رائدة
اتعملت كنماذج. أنا قاعد أتكلم عن النماذج. ليش؟ النماذج هذه لو تم تعميمها بتكون فيها فائدة لكل البلد. مثلا مشروع كان في حمل ماله. المشروع ده عملته منظمة اسمها دانيد، منظمة غير حكومية. أخذوا أبقار الفريزن هولشتاين من عيلة برعد، تم فصلها وربوهن تربية خاصة وتغذية خاصة منذ الصغر، من بعد الفطام مباشرة لحد ما وصلوا مرحلة الإنتاج كانت تغذية خاصة. احنا كان عندنا المتوسط بتاع إنتاجية اللبن في مشروع عيلة برعد بيصل حوالي 15 لتر في الموسم. لما نقول في الموسم طبعا في البداية البقرة بتنتج مثلا كمية كبيرة بتصل ل 20 كم 20، وفي الفترة الأخيرة بعد 6 شهور ولا 7 شهور وهي فترة الحمل والإنتاج الأخير بتنزل الإنتاجية إلى 7، لكن إلى 7-8 لتر. فبناخذ المتوسط كان حوالي 15 لتر في الموسم. لكن لكن هذه الأبقار الصغيرة اللي تم أخذها وتوزيعها بحكم أنه ربوها تربية خاصة من الإنتاج الأول بدأت تنتج من 28 إلى 30 لتر، ودي إنتاجية عالية جدا. هي بعد ذلك تم توزيعها للمزارعين تقريبا بواقع بقرتين لكل مزارع. بس فيما بعد حاليا المشروع وضعه كيف وكذا أنا ما بعرف، لكن هذا كان بالفعل مشروع رائد، وكان ممكن جدا يتعمل دوبليكيت أو في أكثر من منطقة وفي أكثر من مكان. النقطة الثانية كان مشروع فراتيلي في حقات. الكل بنعرف أن حقات منطقة ساخنة جدا، والكل بيعتقد أنه المنطقة دي غير صالحة للزراعات الأخرى أو الفواكه أو كذا. لكن كان حصل مشروع، اتعملت مدرسة هناك تقريبا عبر ناس فراتيلي، أيضا منظمة غير حكومية، وتم زراعة العنب ونجح نجاح كبير كبير جدا. فده أيضا من المشاريع اللي ممكن تتعامل في أماكن كثيرة. تفضل أستاذ، بس عندنا نقطة أخيرة بعدين حأضيفها بعد هذا. زمن قاعد يضيق. اوكي، زمن كمان تجاوزنا تقريبا ال10 دقائق. هو زي ناي عيلة برعد قرب ناب عداقة بقربة بس زخيلنا زينا يحمل كمون زينا يحملتي مالت فوكستي أحملتي زوم أحملتي زياتهم بفلا أبتي وين دقا زعينتو أيرنا إرترا كاب كرنا الحسكاس قاب زوبا دبوب بغليلو كيف ريوزخولو عدميهم كاب حادث قاب سلسة وحيز وسد سلازي زخونة إتي أتكلتزي أب حسير جزية زبقول أب اسمه قانون بزح بوتاون زي وسدن بزح حالكون زي بلوني جن واجو بمنصر نايتي نسوز وسد كرم كله زقربو زمشو وسيت عبيو عبي ربحيو نيرو إذا عينت أتاخلتي كم تزبلنا كاب كباب كرن سجاب سجاب زوبا دبوب زلا أبو تاتستاي كبلي خيليو إرترا نزي أتكلت زا أفريا بقربانا بعداقا ختقربو التخيل مخنياتو كابر حق بوتا مسيو بتي زلو بقعاتن بتزت دلاي كونتاتون كقرب سلزي كل تواداداري زلو أيكونن تعبيت نجارات ولا كابر حق كابزن ناي أمريكا ستات زلوا بنانا زفريا دين قال خابوتات كمسي خيل إزي أتكلت زقد كابو خمس زخيل أيكونن بتاع مخات دلاي إيوكم أون مسلسل تحيز خيتي ناي هولستاين إنسسا أب كبابي أبي بساحل ديلون بوتا كران حمل ماله إلى أو حمل ماله أب حمل ماله أب زين مريت ناي بيجوك مالتي أب حمل ماله بجنادي زبهال زي من قستاو التكال
ዘተባብዕ ውፅኢት ከም ዘውፅአ እቲ ኣብኡ ፈርዩ ንዕአን ብዝወሃብ መግቢ ኣብ ወቅቲ ካብ 15 ሊትሮ ክሕለባ ከም ዝኽእላ ኣብቲ ናይ እዋን ጥርስን ናይ ወቅቲ ኣብ ዘይኮነሉ ድማ ካብ 7 እስካብ 8 ሊትሮ ስታይ ብላ ነይረን ዓብይ ውፅኢታት እየን ንቅድሚት ከይደን ኣብ መወዳእትኡ ግን ክልተ ላም ንሓደ ሓረስታይ ተዓዲለን ከምኡ እውን ኩላህና ከም እንፈልጦ ኣብ ሓጋዝ ብፍራቴሎ ዝፍለጥ ወይ ብንዳ ፍራቴሎ ዝፍለጥ ዘይመንግስታዊ ትካል እውን ኣብ ሓጋዝ ፕሮጀክት ተገይሩ እዚ ፕሮጀክት እዚ ሓጋዝ ከም እንፈልጦ ኩሉ ውዑይ እቲ ቦታታት ስለዚ ፍርያት ናይ ኣታክልቲ ከፍሪ ኢልካ ዘይትፅበዮ እንተኾነ ግን ኣብቲ ቦታቲ ወይኒ ተዘሪኡ ብጣዕሚ ዘተባብዕ ኣገባብ ክፈሪ ከም ዝኸኣለ እውን ኢና ስለዚ ሓደ ነጥብ ለሃኒ ንዕአን ወሲኸ ክውድእ ኢሉ ኣሎ تفضل أستاذ شكرا لك أستاذي. الإمكانيات الموجودة في إريتريا في عجالة لأنه ما عندي زمن كثير عشان كده بس حطيتها على شكل نقاط. إمكانية زراعة البن في مساحات كبيرة جدا خصوصا في منطقة سلمونة في شيء مرارة كل الجبال الموجودة هناك البن ممكن ينزرع وتم تجربته وبينجح نجاح كبير جدا. زراعة الفول السوداني في الكثير من المناطق سواء كان في عنسبة أو في الساحل أو حتى في بعض مناطق القاش بركة. سوق تاني كبير وضخم تقريبا لسه احنا ما عملنا فيه شيء كثير وهو الزهور والزينة. الزهور والزينة حاجة مطلوبة جدا وبتعرفوا الهضبة الإريترية بالكامل المنطقة اللي حكينا عنها الهضبة الزهور والزينة وبالذات الأبصال في زهور غالية جدا وأيضا مطلوبة بشكل كبير. في موجود بعض المزارع لكن ما تعمل فيها الشيء كثير. النباتات الطبية والعطرية هذا أيضا نباتات مطلوبة جدا زي البهارات والنباتات تستخدم في العلاجات وكذا. هذا الموضوع برضو ما تعمل فيه الشيء الكثير. مصانع الألبان نعم كان ممكن يتناوله. المزارع النموذجية للحيوانات ما بعرف إذا كان هذا تم طرحه ولا لا زي المشروع. وثاني اللي هو النقطة الأخيرة البذور المحسنة أو البذور المهجنة استخدام البذور عالية الإنتاجية واستخدام الآلات الزراعية بشكل واسع واستخدام الزراعة الرأسية والزراعة التداخلية اللي هو يسموها الانتركروب والزراعة الرأسية وهي زراعة أكثر من محصول في نفس المنطقة وفي نفس الأرض. شكرا شكرا جزيلا. آسف جدا على الإطالة. لكم እቲ ካልእ ዘሎ ተኽእሎ ኣብ ኤርትራ ናይ ቡን ናይ ምዝራእ እዩ እሱ ከዓ ኣብ ሰሎሞናን ፍሸይ ምራራን ተፈቲኑ ብዙሕ ኣተባባዒ ውፅኢት ነይርዎ ግን ኣብዚ ዝተገብረ ነገር የሎም ከምኡ እውን ፉል ኣብ ሳሕል ኣብ ባርካ ብብዝሒ ክፈሪ ከም ዝኽእል እዚ ኩሉ ብፈተነ ዝተረጋገፀ እዩ ግን ዝተሰርሓሉ ኣይኮነን ካልእ ካብዚ ቀፂልና ንሪኦ ኤርትራ ብፍላይ ኣብ ከበሳታት ኤርትራ ክቡር ዕምባባታት ንወፃኢ ክስደዱ ዝኽእሉ ዕምባባታት ክፈርዩ ከም ዝኽእሉ ብብዝሒ ተራእዩ እዩ ግን ከዓ ከምቲ ክኸውኖን ክግበሮን ዝስርሖን ዝነበረ ዘለዎ ኣይተሰርሐን ንሕክምናን ንጨናን ዝውዕሉ ዝተፈላለዩ ዘራእቲ እውን ኣብ ኤርትራ ብኣተባባዕን ብውፅኢት ክህቡ ብዝኽእሉ ኣገባብ ክፈርዩ ከም ዝኽእሉ እውን መፅናዕትታትን ናይ መፅናዕቲ ፈተነን ዝተረጋገፀ እዩ
ታሊእ እቲ ናይ መስኖን ናይ ስታይን ተጠቂሱ ስለ ዝነበረ ብዙሓት ግዜ ደጊሙ እኒአልና ፅቡቅ ስታይ ስለዚ ካብዚ ቀፂልና ናብ محمد ناصر. مساء الخير، كمية تمسيو، أهلا وسهلا حبايبنا. شكرا هذا المنبر الكريم، كل مرة يجيب لنا خبراء، والنهاردة أخي العزيز سعيد نورنا بحاجات كثيرة. أنا عندي سؤالين أو ثلاثة، وبعدين عندي كذا كلمتين. عايز أقول أولا، لما قلت في عنسبة 3 محل كان يدوا لهم بقر وحليب، في إريتريا زي ما تعرف أنت ما في ثلاجات وما في كهرباء. الحليب لا في ما ممكن يستنى مرة طويلة يعني بدون ثلاجات. كيف كان يستعملوا في عنسبة أو في حتة تانية؟ والثاني، لو أنا فاتتني ما بعرف، اللحوم تاع البقر أو الدان ما يودوه الخارج بدون ثلاجات، كيف يكون يعني تصديره أو تعقيبه يعني؟ والثالث سؤال، يعني الكلام ده كله قلته كله كان يمشوه بالحزب ولا الحكومة، ولا ما في برايفت بتاع الناس ناس ثانيين يعني أخصائيين، ناس زي ما عايزين يشتروا ولا يبيعوا، يعني زي ما كان في إريتريا زمان، يعني كله كان بالحكومة ولا كيف يعني؟ والثالث عايز أقول له، نحن عارفين في مديرية غربية ومن كرن وتحت النظام ما عايز المنطقة دي تتطور سياسيا. أنا عارف يعني المنطقة دي عارف، والشعب ده ما ضده، عشان كده عايز يدمر الشعب ده وكده. أنا قرماك حق زكاب عليك تقولها يا ذوركون مجمريا يغني الناس جزا كل جزا كبر جزا كم فلوت تمسولنا قاشات لو ما حاولنا سعيد دمسو زرا بتعمي تربو نيرو قداسن بزحت ما هير له هو قلنا حطوا دلنا يعني أبعان سبب سلسة بوتان نسبي صبا قلنا ملي كم زقبرو تفتري نيريل كان صبا بذكا فريج وين ما ثلاجة ذي بلو صبا كبلاشو ذي خلن تخالايتي دمان حليفات انتخوانا يفلتن السقاد ما كبتي قلوا لي الدقة يتخينو عبي تلاجات كله كله ستورك تقبرو متخي بلاشوكا بتراد ما بتورتو بعلخا أبو سلطان وركا الكتريك سلزي له كميز خوين زلو تيا سالسيتي دما تي كل ذي بمنجستي بتي هقدف دي ذكايد وين برايفت انتتي له وهاتي عمل ترجع كومنت خبلات له كبكرنا كان تحتي إزي شفتها بس مرازو له نزل زبي أنصارو كم تسرح معناته زبي بلبو مسو خمسي خونة سلزفلت نزل زبي كدمرن كم ذي حلفوا له 5 قبر زرد يغني له بتردي خانة 3 حتات هذه ودي له قرب حوي. اوكي مهرس أنا مسخنة سعيد كلتا حتى ده موسد سعيد. اوكي دخله اوكي يعني له خبرك سعيد صبو تي حبريتات سمعنا وقن أبا ملال شخاد حريتي موجات تغير سي بحن سابينا زلنا مالتيو مجمّريا ግን ከም ትቅድም ዝበልዎ ቁርብ ድምፂ ነይሩ እቲ ዝሃብካና ሓበሬታን እቲ ኣብ ኤርትራ ዝነበረ ቀደምን ምውድዳር ዝሓሸ ኮይኑ ይስምዓና ኣነ ብፍላይ ድማ ኣብ ዓለ ግድር ዝዓበይኹ ስለ ዝኾንኩ መብዛሕትኦም ባራቶሎ ፈልጡ ኾኑ ዓለ ግድር ቅድሚ ባራቶሎ ግን ሲያ ትበሃል ነራታ ካምፓኒ ብካናል ዝሰቲ ኣይኮነን
تقراوتي كندي في الدانات بحنساب جسر تغيرو له زي غيرلو 4 معلتي نايقاش ماي أب أخف إلو دحر 4 معلتي صري ماي زفنو ولينير أتي حرشاشعو نرومز زراء كان نسبحيت يا توت نيرا توعد خال أي معلتي يا توت توكل نيرا مالتي زأتوز نبرة توت أزيو بزحيو إتي نبرة على قدر حرشا نايتا سيا يقبر مقشيش تبهال دمار لوناتو إتا مقشيش تبهال نجزا رسان خلت عمد تبلعها تا فرياتا مالتي سراح زفتر زنبري خصاب 10 سبات زسر حلوز نبرو إيو وعلى كدنكا وسلوكا وقلمليتات بعد كتاب حجين رسعو بزح آلات نستينا له مالتي أزيو هابتام زخوني مس آتوا كمان كشتوا يكلوا نيرهم نتايس حصول سلزغون صنيعهم دمقيم يمشتوا نيرهم مالتي لذي تيزبي تبغ زبال عالو سراح زرخبلو زنقدلو زنبرة خنتاتي نيرو نعالى قدر سلذي نعالى قدر زأكل على قدر ببحر استخبت تمثل نيران 4 معلتي ما يصير زعقر نبر نزي قد خيها بزحلف منقستي نعي انت عانت منقست خمهانو ايو زريين مالتي كالي حونا سو أزيني أسين هذا جزين تايبيلو أمريكاويان نزي قاش باركا أصنعهم وديهم يميل سلام طرح يمسينا أب 6 ساعات مالتي سلام طرح 3 ساعات طرح ينبر انتاي بقول كله أصنعهم روز ديو قتل شاهديو شكور ديو 5 أمسرة كله زي يبقولي معت كاش كروبس قالوا مصنع تتأكد إذا كمان أي تتنكفن مالتي يلن تمنجستي مسانا يلن مسودو يلن ገንዘብ ምልቃም ጥራሕ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ማለት እዩ ለዚ ከብቲ ኢልና ቅድም የዳቕሉ ከብቲ ዝብል ተዛሪብካ ነርካ መን እዮም ተን ዝዳቐላ ይትሕቶ ንዓይ ኣነ ጂኦግራፊ ተማሂረ መስፍን ወልደ ማርያም ከብቲ ናይ ባርካ ካብ ዓለም እተን ካብተን ዝበለፃ እየን ኢሉ ነይሩና ከብቲ ናይ ባርካ ነይረናና ድማያን ቁመተንን ክስታያተንን ፀበአን ኩሉ ፍሉይ ገለ ካብ ሸነኽ ሳሕል ዝመፃና ነይረን ምስአን ከተወዳድር ከለካ ፍርቀን ዳርጋ ወላ ብቁመት ወላ ብገለ ስለዚ ምስ መን እዮም የዳቕልወን ነይሮም ካብ ደገደም መፅኦም ወላ ምስ ትናይ ሃገርና ከማን ከም ሕቶ ከቕርበልካ ካብቲ ሓሰብክዋ እያ ነይራ ስለዚ እቲ ክብሎ ዝደለኹሲ ንምውድዳር ዝኣክል ክሳብ ክንደይ ጠፊእና ከም ዘለና ክሳብ ክንደይ ከምዘይ ስራሕ ዘሎ እቲ ዝስራሕ ዝነበረ እቲ ዘኽስበና ዝነበረ ከምዚ ሕጂ ክተቕሶ ዝፀንሐ መሓመድ ዓሊ ይመስለኒ እሱ ከማን ኣይረኸብናን ኣለና ማለት እዩ ስለዚ ኣወዳዲርና እንተሓለፍናዮ ዝሓሸ ክብለ የቐኒየለይ اوكي سعيد اثنين سؤال ممكن تجيب بس غير ما يترجم مداخلة أستاذنا تغلب لكن ايوه في طبعا سؤال مداخله وسؤال هو في البدايه كانت تداخلت الأمور عندما سردت كل الأرقام التي سردتها ولكن في توضيحك فهمت المقصود ولكن أنا أفضل مقارنة ما كان في الماضي واليوم لأنه هذه الدولة وهذه الحكومة أنه لا تريد أن تعمل شيء في إريتريا لأنه بالنسبة في إريتريا يعني ماذا يمكن أن ماذا يعني أين ينتج محصول معين وكيف ومتى هذه في دراسة أمريكية تقريبا يعني منذ سنين فبالتالي كانوا يقولوا أنه
الدراسة مكتملة في كل إريتريا، وبالذات في المناطق الغربية، المناطق الزراعية وإمكانيات الإنتاج النقدية من المحاصيل، سواء كانت زراعية أو في مجال الحيوانات وكل هذه المسائل. فقط أنه يعني ما يقيب وما يعطل هذه المسألة هو السلام، كان يقوله. فبالتالي يعني هو هذه الدولة لا تريد أن تعمل هذه كانت وجهة نظر اللي طرحها هو. بالنسبة أنا برضو بيقول أنه أنا يعني درست الجغرافيا، فكان يقال أنه في جامعة أديس أبابا من أحد المحاضرين أنه أحسن العينات الأبقار اللي موجودة في إريتريا هي العينات الموجودة في بركة، فلا تداهي هذه الأبقار أي نوع آخر. فبالتالي عندما كان يتم تهجين هذه الأبقار مع أي أبقار كانت، لأنه هي أحسن يعني هي جيدة، فبالتالي مع مين كانوا يقوموا بتهجينها، وهذا هو السؤال. كاب عالم كابتن زبالس أي زبالة كاب عالم يا تنكبتي كاب عالم. هو أوكي أوكي. هو السؤال هو، فهي يعني محسنة وأفضل يعني نوعية في العالم موجودة هي. فمع ف إذا كان فهمت السؤال إنه يعني تحسين الجيد كيف كان يحصل هو أعتقد. الصوت مش موجود. نبدأ الإجابة. أيوة. أول حاجة في أخونا اللي قال يتكلم بالصيغة الجماعية، تقول كلامه صح. أنا أعتذر الكلام هو لأنه طريقة السؤال هي اللي خلتني فهم، وبعدين في أو ضغط على علي. تقرم هاي زي ميكيل هاي بس حنان دي ملو مش هتنبرا أمسينا تصفي ودغشي هذاك بس نورين دي أخي نو داني رأيك تصفى حجي قنعوها بعد الله قدام أي العلم يريا حجزوا لعنة يخونك حد جزية يورد داو. سلازي دحريو قصيلة خبكاية تو هايلة و أمينو أبيدنا يملعال أنا بزح كريس لزي كئل كتاب على الكيان ده هو تخطعت للي. تفضل سعيدة. أنا مجمرت زارب خلخو حرشة سفح عودي لين يعني كم أوصل زخونة كحصورة الدنيا قلترتك الزارب دحر إيزيخ أنا ناتي وي اسمه قصي لك لا هو بروباغندا قبل زي خون سيتي زلوا حبريتها المهم دحر وزعبوه تنتانك نقبل خليه جن كم إذا أنا يا أما اللي تغيري جن أنت إيزي صوت إذا غيرهم شيء كم يقدر نزيك التنتنو خلها بعض مخانو مودعته توصل تنتانه جن كم دزي غيرهم قبرو خايم دلو سرحو خايم دلو جن بالسودي تسخون دلو أبعد أنا رد أزلل بر إذا عيني خيني 207 تبي تبهنا ب10 عامات كلك نعمت تأذن زغل النجار ما جوجس من قصة تاني بيتكان سنستي في مشمو حنت سبيت الله أبو زوبا قاله نسخي كم جد ورك سخي بلوا حركة كاكا أتجز يتي قاله كم حجيتي تقصك تروح النخاسي 207 تاش مسكت من قصة بعلو جربوا التزرر تاعك خان نصني تعرف شو يقول له؟ سوري عربت المجال خد سلام على سبسكريبشن. اوكي دي انا كنت حنت كنت تقول لي انا دي ورقه تقول وقت له حاجه هاي اللي جبت وشتي دحراي احنا كند تخون زق بوخ اكن زارب حسبين يري ولا انتاي يقبر له متاز له تي عن فتات خا حجيتي زبنان ابنتنا سرحت قربت تتجي مرة بدأت إعلامه
لقرن افريقيا مجمرتا دحرنا عالم ناتو كواليتي هاي ولا شعوشي بعد تشبوليني بعد ما نشرحونا بروح نسرحات قربت نبكال ما خدني إذن ورد بانك بروجرام تشرح رسالة لهم يبين بس حتى لو ناسو مع بيه تكوتي اندستري نبعاب اندستري ما خده كان درجان بس احنا حجي تي دلوتي انا زقربت دلوتي شيء مش لا قدم زود دروخ في لا قدم شيء كلنا فلطينا ولا انا تجاربي ولا تقازيت قدم صحف قوي صحو اتيخ النص ساعين ثلثين ساعات ثلاثة احنا قدم زحجنا نعلم كم كساب حجينا بتنا قدمت الملف ريتريا ولا يمكن ليه مش صدق مثلا انا زي حجي ابقى مناتو انا بقى ما لا نسل قل في بلا لا مسؤول زوادا دار اخونا انا نستينا قدم يخون مهات مو حلو حجي كما جيت تغسنا قرات اللي قبروا دلو في سنه يعني فتنا وشي كلنا بحيوتنا يتسب ويما نبابرنا هزبك بحياش كم صعب لسه جاي كابو يلا صبا بهذا زلو سب صبا يركبين زلو بستان نزو كل زبط انت اذا حكيتها حونا ناي ثلاثه تاكيد ولا انا انت إلي ثلاثه مأكبين هاي صبا كبيزبي صبا اكيكا لحرف رجال لوازي بس حالي جيك ابو خيدم نبكي فابكاي وفلونا هي ابزو بجبور ابزو بعنسبه ثلاثه كم اوتات تاشو بيرم الله هذا بوتا تي سب صبا يوم كم صبا زلهم حزبي ابو مسام شتو جم بفريج اكبم نبتي فابكاي وسطو ثلاثه برا انت اسمه كمان على اوكي. انا طبعا في البدايه كنت ذكرت انه المجال اللي احنا نتحدث فيه مجال الزراعه هو مجال واسع لا يمكن تغطيته كله في هذه الامسيه. أما يعني برضو أنا ذكرت حاولت أنقل الصورة اللي موجودة في الداخل أو الصورة اللي موجودة، لكن ليس هي هذه الصورة المثالية التي أنا يعني قلتها أنه هذه إيه. لو رأيناها من زاوية الإنتاج ليس هي إنتاج. هذا هو أنا ما أريد أن أقوله. ولكن إعطاء الصورة الموجودة سواء كانت المعلومات الموجودة هي ضرورية، لكن يعني هذه الأعمال أو هذه الإنتاجات كلها التي ذكرتها لا تنعكس في حياة الشعب بأي شيء بأي حال من الأحوال. لا تنعكس على المعيشة تبعت معيشة الجماهير وتطورها. فبالتالي هي يعني شيء بسيط. هو هذا اللي أريد أن أقوله أنا. مثلا الأعمال الجلدية لو كانت يعني المشروع اللي كان من قبل الوزارة وأيضا من قبل البنك الدولي، هذا المشروع كان مشروع أولا أن يغطي شرق أفريقيا، ثم ثانية أن يصل إلى العالمية. ولكن أين انتهى؟ أنا هذا اللي قاعد هذه الأشياء اللي عاوز أدعها أمامكم، وهذا الأشياء الذي أودت كل الذي تم ذكره. يعني لو عدنا ونقول إنه كيف انعكست على المعيشة اليومية للجماهير، لا شيء. الألبان التي ذكرت مثلا قلنا الألبان إنه في 3 تجميع ألبان. هذه الأمكنة اللي يجمع فيها الألبان فيها ثلاجات، لكن هذه الألبان لا يشرب منها الجماهير. فبالتالي هذا اللي حبيت أنا أقوله. لو كنت تحدثت إنه إيه هو المتوقع وماذا كان المأمول، ممكن كان أجاب على كل هذه الأسئلة. أما يعني أيضا مقارنة بالمادي، المادي كلنا نعرفه نحن، والمادي اللي كان وصلت إليه إريتريا هو يعني في اتجاهين مختلفين. يعني لو كنا مثل ما كنا في المادي، يعني كنا في وضع حنكون في وضع جيد. لكن أنا لست بسدد أو لا أقارن
يعني دلوقتي أنا ليس في عملية مقارنة ما بين كان في الماضي واليوم. أنا قاعد أنقل صورة اللي موجودة، ولكن هذه الصورة إنه كانت يعني هي لا شيء من الأشياء اللي تقدمها الحكومة، ولا اللي يعملوها بروباغندا، مع الإمكانيات اللي الموجودة، مع الأشياء اللي موجودة، شيء لا تذكر. على سبيل المثال إنه في إريتريا كل 70,000 يعني آه، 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 يعني الدوكة اللي يعملوا بها الخبز هذه أو الإنجيرة، يعني إيش هي فيه. فبالتالي الرقم لما أطرحه يعني لم أطرحه إنه هو إنتاج أو تقدم، بل إنما يكون عندنا صورة ونقارنه إيش اللي هي إمكانياتنا. من هذه الزاوية ممكن أحب أن تقرؤوه. و أعطي دلوقتي لا أخي أتو جرماي هايلة. أخي جرماي ما رد سؤالين بتاعتي. في الثلاجة ما قال لك، في ثلاجة المكان اللي لا بدون ما سألته من يملك هذا، الحكومة ولا الشعب. ايوه. هل والثاني هل قلت هل هل هي يعني قطاع عام ولا قطاع خاص موجود في هذه العملية، ولا هي كلها مملوكة للدولة؟ الثلاجات هذه ادوها لاتحادات الفلاحين، تقول كده في اتحادات الفلاحين. الثلاجات اللي حكينا عنها لكن ما تشرح حاجه. هي الفكره بتاعتها عشان يمد المصنع. المصنع تملك الدوله طبعا، كل المصانع حق الدوله، حق هيئه. لكن دي مخازن لتجميع اللبن. اللبن من الفلاحين اهل القرى. في في كل الاقليم في ثلاث مراكز، في مش اقليم، اقليمين، اقليم عنسبه واقليم الجنوب. يعني كلها ثلاثه مراكز اللي فيه ثلاجه وفي مكان تجميع. اوكي. مراكز تجميع الألبان بما فيها هي مملوكة لاتحادات الفلاحين، لكن مصانع الألبان هي مملوكة للدولة. هم يوردوا للدولة، يجمعوا ويوردوه للدولة، لمصانع الدولة. استاذ جرماء ادينا فرصه. كويس. بس هايلة تصفاي ارفع يا امين، ما تساعدني يا اخي. اوكي استاذ هايلة. حباب لنا لنا ادونا من استاذ هايلة حري كمان. اتو هايلة اسمع له يغني لي ده عند يمسكهم كما يمسكهم كما يكنهم قرم مجم كنسمع مسينا صبوق سمينا جن كم دلو بروباغندا يهجد فيه كم دلو زغوابنا دمسي بروباغندا يهجد فيه بروباغندا ده يكون كمان انتهي مخ خنبلو مخنياتو نحنا ورقنا زمتار له ناتو دا يزرب إرتراكو أب يلان مهلاون كوين هذا لنا بسعزي ناي إخلي ناي جردين ناي موغوغو ناي كساي أب سعزي أدلايدي بسعزي حجي خمزي تخلم لكن حاوي دبلو الوان ديو انت ناي جردين ناي غلخ بهالكوينو بحسيرو إذن برعيكا تذكروا تهونكم نيطاليان كيدو في الصوف لسرح نبري 38 زيتاو غوغي دبهالا ناي دناداي دملالسا نبرا ناو تراي كاب علي قدر سقع تخرري دنبر هافتي ناي دناداين ناي كشاني يخون نايكم دنبري حج مسنا حج ከተወዳደሩ ወዲሁም እዚ ካብ ግዜ ጣልያን አይኮነን በግዜ ኃይለ ሥላሴ እዩ በግዜ ጸላኢ እዩ በግዜ ገባት እዩ ስለዚ እዝና ኢሎም ከንሰምዖ ደምሰና ስንታይ ማለት እዩ ደየሎ ቅድሚ 50 ዓመት ዝነበረስ ሕጂ ደየሎስ ኣሎ ኢልኩም ክትገልጹልና ስለ ደምሰኹም ኣነ ብወገነይ ይሓዝን ሕጂ እንታይ ክብል ደልየ ኣቱም ሰባት تا إرترانا أب يلان الله ده يلان حزبات فيو تأثيرو تقتيدو ترفة تأثيرو
تسديدو نايزن تعلنا دو أي محاشن قرماي زنكي سرعات اوكي لا بس زيان نتوم محدار نتوم محدار نقدر التوجيه اي كبهالي كال انا زي كابتن زي فتوى النجراتين اتم محدار نتيجة اشياء امس يولو سلازي نتم محدار التوجيه صحيح معلش قرماي أرسلنا إلى نومي بزعبة ودي قرماي صحيح معلش سمعني ودي لكن تقول لها لومي أرسلنا فوقي بكالي أرسلنا ريتون ديو معلش إذا كالي بكالي أرسي مش حجي لومي أرسي بزعبة حريشان كل ريتون اوكي خلاص خلوني ريتوها أرسي زرقها أستاذنا اوكي ابو ناصر بس تي انتاي مسلكم ما تو هايله تي كل جزيه ودي عودون ودي هو جن مرسينتي نايت ارستي نايت جزا حلافنتيو نايز محدار حلافنتيو سلازي نقاشانا نمنتاي زار استزحيس كامسيكا بزعبا خالق كل جزيه زتبلو زلخا بزعبا وين الزارب هنا داي الزارب ايكون سلازي نعوت ملكت حتى ايكونت نايت زعبان تاي كزارب له وين تاي كزارب يبلو زيا انت تعسوت يحيش بقصالي ابتخالق جن تي ناي موددار مثلني بملكين وين حاتيتو نيرو اي ودادرن يزلخو مستي ناي قدم زبل نيرو اتي بروباغانداوين اتي اذا حبريتازي اتي حبريتاتات ناي قدف بروباغاندا كم زلوين قليصو يو سلازي حدش حتى اي ريخون انا زوسخلو تلوجن ني سعيد حن مستخلي حتى اتحيزك من اللسان كي قدفو ايه بدحريو زلو كناي كمال ديا كمال تفضل كمال. مرحبا. سلام سمع له يا مرحبا شكرا. مجمري أن تهونا زلهم السمهرون نعوذ بقع سبات دمتهم تسفحوا زلهم رئيتوتات كمسكنوكم يفوتوا كم نحونا سعيد نحونا محمد علي مثلني مزعباني حري شاقي إلى تاتكونا ما بإرترا سري حمز النبوروين كم مسكنوكم يفوتوا كد مزغول لهم إتاويقن أبزي زحلفة سومون زعرفة نعاي حيا أيين أبا حوين سنكنا تاونا بوليس أوركسترا نبرا نقاش تكيه سدرا بيت نخلو فتاون صنعت هاب قبل فوتو كابو حليفة كن قدمتي يغني لا تمغلص كل زو هاب زنبر انتاي كم تسريح نيرو اي تعوتن كم زمدمطي نيرو اي سرحن كم زغنزب توهيبو نيرو تسريقو صبو مسكرنت يزي حجين حنا دزاربنا قالو خاصي ارترا فيلد ستيتيا زودقت منغستيا ولا تصحف زوت زنبر قالون بدرجات منغست دوت زنبر زي منغست زق حساب كندي حقت عيسو هزبره قيتو هقرات في خيتكم زون خنات نبروي حجي ابي ساعات زي اب ارترا ولا حنت زرق معبلناتات يلان لمثالي 10 شمونتز اخلانا يصبع يوتات تكالات اب ارترا لو تبايل فرياتن كنت يالو صبع عدا قالو كم قبو زرقع سبقليلو رخبوني قدم زنبره مسؤانا مازازم كلنا اب ارترا سلسته تكالات رح نيرنا يصبع دنادي على برعد نيرو مراساني اب حلحل نيرم እንደ እንደ ግሪማል ደኸ በስመራ ኮይኖም ነቲ ኣብቲ ከባቢ ዝተረኸበ ፀባ ካብቶም ስታላታት ዝነበሮም ኣራቢሖም ይሸጥዮም ሓንቲ ሊትሮ 50 ሳንቲም ነራ ፍርቂ ሊትሮ ሕርካም ነራ ኣብ ድኸትካ ድኳን ኣብ ድኸትካ ባር ኣብ ድኸትካ እንዳሻይ ፀባታት ነሩ ኣብ ናይ ሓይሊ መብራህቲ ንምፃ ሴዳው ጥራሕ ነራ ሴዳው ካብ ባፅዕ ግንዳ ነፋሲት
ولا بتكلا أسمرة كل نزل تزرق حزن برد سيدا وترحان يرى نحاد كيلوات 24 سنتيمتر شطن يرى ناي ما ينمتع ما يحط عم بلزان ترح بس مرانيرو ما ينفحد حرت سريعه أبا بردا نحاد كيب متر ماي كرشين 20 تشيت نيرو حجت واقعتا تاو كتصنح حلو يكون كن زبل دلهم عالم كبرهم بزلو يخبري ግን ኣብ ኤሪትራ ተወፊር የለን ኤሌክትሪክ የለን ማይ የለን ፀባ የለን መግቢ የለን ስለዚ እንታይ ንዛረብ ኣለና ንሕና እቲ ኩሉ ውጥቀታት ዝነበሩ ናበይቲ ክሳራታት ዝመፅእ ዘሎ እቲ ዘይረብሐ ክንመሃረሉ ኣለና ስለምንታይ ናውዲቕና ከመይ ናውዲቕና ክንፈልጦ ኣለና ድሓር ከዓ ከመይ ጌርና ካብኡ ንትስእ ድማ ንሰርሕን ንዛረበሉን ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ ናቲ ሕቶ ኮና ዝኽእላ እንታይን 4 ዲጋታት ተሰሪሑ ኤርትራ ተባሂሉ እዚ 4 ዲጋታት እዚ ብናይ ዳም ስታንዳርድ ተሰሪሑ ይፀሪ ማይ ብታሕቲ የምሉ ናይ ባዕሉ መፅረይ ኣለዎ ሓደ ሕቶ ካልኣይ ተንሾ 18 ብትዕዮታት ናይ ፀባ ዝበሃላ ኣለዋ ዝበሃላ ዘለዋ ፍርያተን ኣለዉ ኤርትራ የፍርያድን ካልኣይ ሕቶ እዩ ሳልሳይ ግን ነዚ ውጥቀታት እዚ ኩሉ ከም መጠን ምሁራት መፅናዕቲ ጌርኩም ካብ ዝሕሰም እዚ ክንወፀሉ ንኽእል ዘቕረብኩሞ መፅናዕቲ ኣሎ ዶ ወይን ይቐኒየለ ወዲ ኣሎ السؤال تبع الأخ كمال أول أشكر الأخ المتحدث والمتداخل أو طبعا هم تحدثوا الأخوين أنه كانت هنالك مشاريع لكن هذه المشاريع لم ترى النور بعد منها والبعض منها انتهى والبعض منها في طريقه إلى الانتهاء وهذا هي شهادة يعني جيدة لأنه كل المشاريع لم تعمل ولم تنجح هذه هو فمن 18 مصنع الألبان في إريتريا لا يوجد لبن حتى للدواء ففي الماضي يعني إذا يعني لست أنا في صدد المقارنة اليوم مع الماضي كانت يعني الألبان كانت ينتجوه في علا برعد كان ينتج من دناداي وفي حلحلة كان ينتجوه مرساني ثم كان يأتي إلى المدينة وكان يغطي كل المدن الإريترية بالألبان لو رأينا أنه الكهرباء أيضا كانت في أسمرة كانت تنتج سيداو وكانت تغطي منطقة العاصمة ومسوع وقندع وكل هذه الأماكن وأيضا المياه اللي كانت يعني تقدمها وكانت سعرها يعني حوالي 24 سنت للكيلوات من الكهرباء وأيضا لمتر مكعب من المياه كان $1.20 سنت أنا يعني لست اليوم أيضا لا أقول أن الأسعار حتكون بهذه الطريقة لأنه في العالم في الغلاء فالتحول من الأسعار يجب أن تكون موجودة لكن عدم توفرها هو الذي أود أن أشير إليه كل هذه فالمعلومات التي طرحوها لنا ممكن أن نستخلص منها يعني مشاريع تم التخطيط لها بعد منها يعني حصلت على تمويل من الخارج نهبت البعض الآخر أيضا أصبحوا يعني عملوا لها عوائق سواء كانت الميزانية وإلى آخره ولم ترى ولم تتقدم إلى الأمام فكل هذه المسائل نحن الذي طرحوها يجب أن نستخلص منها الدروس وأن نعرف ماذا يمكن أن نفعل فيما بعد أيضا حتى السدود التي تحدثوا عنها سدود كثيرة هي التي تم إنشائها هل هذه السدود كلها بتعمل وهل هي يعني شيدت بمواصفات علمية عالمية فأما بالنسبة لكل هذه المسائل أيضا الدراسة اللي ممكن نحن اللي نطلبها من الأخوة هي ما هي
الدراسة اللي ممكن أن تقدمها للخروج من هذه المأزق حتى لا نقع في هذه المأزق، مرة أخرى أيضا. ما هي هل في دراسة معدة حتى لا يعني نخرج من هذه دوامة الإنتاج اللي أصلا لا يستفيد منها المواطن ولا الوطن؟ تفضل أستاذ سعيد. ما قاعد يسمع. ايوه. في تكرار بعض الاسئله، قاعد اعيد نفس لا ممكن يعني براحتك، اذا كان هي مكرره أيوة. لكن ممكن اقول انا يعني ملاحظات مثلا قبل، وانا قبل كمان كنت نبهت عليها. مثلا محمد زميلنا المهندس احمد علي، مهندس زراعي، كان قال جات شركه اللي هي دانيدا، وجات في زمان عندهم الابقار، يعني هولشتاين فريزيان، ربوها من الصغار وعملوا لها تغذيه وانتاجها ارتفع ل 28. هي الابقار دي كانت موجوده في اريتريا، لكن لان المعامله والتعامل معها والتغذيه ما سليمه كان انتاجها نقص. فهنا مش معناها الاستيراد هو يعني، حتى هم الزيادات انا عشان كده قلت الارقام اللي كنت انا اجيبها جابوا كده وجابوا كده، لكن اذا انت ما تجيب الحاجات ما تعطيك النتيجه المطلوبه يبقى كلام فارغ هو. فهذا ده ذات مثال يعني، عشان هو يعني مثلا جانيدا عملت تجربه اللي هي ابقار موجوده في اريتريا اصلا، البوليزيان اسمها هولزشتاين في الريزيان، وهم اخذوها من الصغار كبروها غزوها، رفعوا الانتاج بتاعها، قاموا يعني عملوا الاسلوب الصح ورفعوا الانتاج. الابقار موجوده في اريتريا، السلاله موجوده في. ففي مشكله يعني، حتى لما تجيب حاجات من الخارج لازم تديرها بالشكل الصح. فده هنا ده كمان مسائل اداريه او مسائل متابعه او عدم كفاءه دي ممكن تكون حتى في الدوله عاديه ممكن تحصل. لكن انا طبعا اكدت من البدايه انه انا من الكلام ده تقارير وزاره الزراعه ولا علاقه لي به وأنا، لكن اقول رغم كده حتى الارقام هذه مش مدهشه، مش مبهره، ما حاجه لا تسوي شيء. انا لو انسان يعرف يحلل يخش في الارقام هذه. انت الهدف لما تنتج هدف، عنده هدف هو تحسين مستوى المعيشه، تحسين آه، التربه، انقطاع الانتاج، وصول للتصدير. 30 سنه نحن لكن قاعدين في مكاننا، مش في مكاننا، للاسوء قاعدين نمشي. وانا كلام ده قلت من البدايه. ايش اقول ثاني عشان اكد انه انا معاكم واكثر منكم اعرف، ولو دارين ازيدكم كمان معلومات في التدهور. لكن الواحد يجي كل مره واحد يكرر يقول لك عن كده، وانا عارف هو عندي معلومات اكثر منك حق الحكومه انه بتعمل ايه. وجبت لكم مثالين بتاع وزير الصناعه وبتاع وزير الزراعه، طلب 250 مليون ودوه 200 مليون بعد 6 شهور. انا في حقوق بتعمل بتدمر في كثير. حتى لو كان المتحدث الاخير تكلم عن مجالات ثانيه، انا ممكن امشي لك وزاره الصحه. جاءت الحكومه الاستراليه عايز تبني مستشفى للامراض القلبيه في القرن الافريقي كله في اسمر، رفض، ادونا الفلوس قال لهم اساس. عملوه في السودان في منطقه سوبر. هم كثير. هو اليابانيين عايزين يعملوا في بوينت 4 المدرسه بتاعت بوينت 4 20 مليون دولار عشان يطور المدرسه، رفض السياسه. كثير هو المجال، انا ما اعرف اكثر من اي واحد هنا بالمدرسة. فنحن مش نقول نحن عارفين مين هو العدو، مين اللي قاعد يعمل الدرء اللي يخرب البلد. ولا بعد 30 سنه سنغافور وماليزيا وكوريا التطور بتاعهم في 18 سنه عملوه، خطه بتاع التنميه 18 20 سنه بيجوا تايجرز. نحن 30 سنه كان ممكن نوصل حاجه ثانيه لو في نيه وفي جديه في خطه، لكن تخبط وتعمد للوضع الموجود هذا. انا ما اعرف اكثر من كده، ما اعرف. حتى السدود ممكن اضيف في الديجاتات هذه. السدود هذه تتعمل سياسي بنفسه، يعمل مهندس وراهم، يجي ماسك قرقرة مهندس بتاع عدها له هو مهندس وغيره،
والهدف شنو؟ ما فيش اي هدف. السدود هذه بقت مشكله تجيب مرض للبلهارسيا تنشر. ما كان في اريتريا موجود بلهارسيا بسبب السدود هذه، لانه مويه يعني راكده بقت تجي تنشر البلهارسيا في كل المناطق الموجوده في الريف. فمش حتى السدود مش من نعمه، بقت نغمه على الناس. اوكي. أبو علي ذكرون أبو أنا بزح زفلطلني كابز تبلو زلهم جن إذا تجبره فسيمو مالت تيز دلة ويتزحلم زنبرة أيكونن كالي يخون نيرتو سيد مالت أبو علي خاب ذكره جنادا نتن تكال جنادا نتن هولستاين بجنا بنوساتن كله أمسيو أبتبوتا مستبوتا كم سمع من أبتبوتا خليت بوتا مدبيز أبو زفريه هيبو سقاب عسران شمونتين لترو بسحن كم زنبرة هيبو سلازي دحريو جن ندحري تنقل كله سلازي عدي كام مساكا وساي أيكونن زد اللوسيت أنت ده زي بوكا كم تزد اللوسيت النهابك خيط كتجبرون كتم محضرون أنت ده زي كإلكا كتم سوين أين بركان أزيت سلازي أزي اتزبل كود معنا اتزهب قوم تسبسب ناي منستري وساي إيو أنا بتسبسب نعم زقدف كوينو بتسبسب أخوليو صبوقيو مالتها يكون إذا سبساب زي كالي يتخون نيرو يزبل مخنياتو أب 3 عمد نزي سبساب زي ختودادرون كل خان قدمي دينا خيرنا ندحريت دينا خيرنا زبل حتون تداخذ العلم كاب 3 عمد نحنا ندحريت إنا كيدنا نايزم الساليتات وين حبت بزح زفلتو كلتا مساليه هيبكم انا بزح زفلتو لاني كمين دحريت ملس له ماني دحري زملس بيناي من قدم دحريت ملس له حدا خابت زغلس كلكم ناي مرسترح الرشانتي قبل وزد ناي حبس الراس راحت 350 مليون زي حتى زنبره 3 مليون راح يبوم فناوم بز 300 مليون كاز خونه يكون قبرو كم زي قالوا حكمنا ناي لبت اللي انا وين قبرو اليوم انت جنزب اي حكمنا يتقبروا لكم جنزب معنا هابونا تباهلو وين انت عايش مزبلة فلك كم هون جاباناويان 0.4 ب4 مليون كما بلوت حاتيتو ايكونن اتجنزبنا عنا هابونا تباهلو جاباناويان كاتجنزب اي هابو ومن سلازي 9.4 ناي معبالو زنبرة سرح وي بروجيكت تعاسي سلازي نحن بزعبا 3 عمتنا نزارب زلنا 3 عمت أبكالك نبس حنيرنا معناته جاباناويان سنغافوراويان أبتز بصحوا درجة نخبصحوا ناي 13 عمت كزيت راح يوسيد لهم نحن هاجن أب 3 عمت أبتز نبرنايان دحريت إنا نخيز زلنا سلازي زي كم رئي اللونا زي أيكون تثبيت نيرو انت تبقى حبريتها جن بزوح حبريتها اللوني أصبي غزولتو على كباهم للعلوين يفلتو تحبريتا انتايو أبتوش تزقبر انتايو تزخون لذي نسو تزلو سيد انتايو تزخون سلازي فلت زعقب السيد ايكونن إذا ايكونن تخون نيرويزم ديقاتاتي متعبا ديقاتات من ترعي ديقاتات مسرح انت أحمد سينا إساس نجزء عرسو بعديو هنداسي ناي ديقاز خون إذا ديقاتات زب مصنعتي سلازي تسرح እቲ ማይ እውን ካብ ቦትኡ ስለ ዘይንቀሳቀስ ዓቋሪ ማይ ስለ ዝኾነ ዕቋር ማይ ኮይኑ ኣብ ኤርትራ ቤልሃርዝያ ዝበሃል ሕማም ኣይነበረን ሎሚ ብምክንያት እዚ ብመፅናዕቲ ዘይተሰርሐ ዲጋታት ናይ ቤልሃርዝያ ሕማም ኣብ ኤርትራ ተዘርጊሑ ኣሎ ስለዚ እቲ ንፈልጦ ብዙሕ እዩ ስለዚ እቲ ሕቶ ይደጋገም እዩ ዘሎ እቲ ፀብፃብ ግን ኣነ ፀጥቲ ዘቕረብክዎ ፀብፃብ ሚኒስትሪ ሕርሻን ኣብ ባይታ ዘሎ እንታይ ሓበሬታታትን እዩ እዚ የክብል ዝኽእል ስለዚ ሓዊ እስማዒል لا غير حاول اسماعيل له استاذ علي محمد صالح وين انا علي محمد صالح وين ايده ما قاعد اشوف ايوه كلمته اوكي خلاص بعد اسماعيل على اسماعيل وعلي استاذ علي شوم حلفهم معلش حلفهم. اوكي خلاص اوكي تفضل يا استاذ. شكرا، اسعد الله مساءكم. فعلا أمسية كانت جميلة. الصوت مسموع؟
هاي مسموع مسموع أستاذ علي. أمسية كانت جميلة، وأستاذ سعيد مشكور ما قصر، وبالعكس يعني معلومات قيمة. وأستاذ سعيد أدى مقارنة كانت كيف في البدايات الأمور، وبالذات في المجال الزراعي والثورة الحيوانية وغيره. هذه المعلومات ربما كتار ما يفهموها. كان عمل مقارنة بين الماضي والحاضر يعني. وهذا ما يعني انه هو قاعد يدافع عن النظام يعني. ده فهم ما صحيح. وكلنا نعرف ريتا ايش كانت بالامس واليوم موجود يعني، وما هو دعاية للنظام. صحيح الأستاذ سعيد كان يعمل في الدولة واختلف وحدد موقفه. الآن بلور أشياء كثيرة يعني، وفي الأخير كمان وضح إيش هي المقارنة يعني. وعليه إحنا دائما نتكلم عن السياسة وكده. هذه الجوانب قبل كده ما في حد تطرق عليها يعني. حتى الجيل الجديد اللي ما يعرف هذه الأشياء، معلومات حديثة. ومشكور المهندس محمد علي كمان أبدع وورى معلومات. وصراحة رغم أنه كنا في إريتريا ونعرف كثير أشياء الآن ظهرت ما كنا نعرفها يعني. وعليه بالعكس الناس المفروض تشيد وتطور وفي هذا الجانب يعني. في الجانب السياسي للأسف يعني فشلنا كلنا، وإحنا كلنا أصبحنا أو أعطينا فرصة لاستمرارية هذا الدكتاتور يعني المتسلط، وعدم ثقتنا ببعض، وعدم رؤيانا كيف نسقط هذا النظام يعني. وعليه أنا أشكر الإخوة اللي مهدوا لنا هذه الأمسية، وأتمنى لكم التوفيق والنجاح، وشكرا. أيوة. إسماعيل. بس ترجمة يا أستاذ قرمي. لا، الاثنين قاعد ناخذ. اوكي مخزر. بالنسبة أوكي، هو طبعا ما كان سؤال بالنسبة للأستاذ علي شوم علي. أولا تقرينيا. لما جمرتا صبغ مشيت نيرو نزوم أدالو كوني مسجن حاو سعيد وين نتي حاو سعيد عود الحي نتي زلو حبريتا هيبونا كمسجن كأي قبؤو بمود داروين مستيز نبرن تخون زنلون إلو أقربوه نتر سرعات بمدقاف أيكونن أقربوه زوجين كردو زلنا أب إرترا نيرو أبت سرحلو زنبر بوتاتاتوين سريحو مستسرعات في اللي مسمز قبل نتسرعات سلازي دقف أول قديفو اسد تقصو حبريتا حدا كابانا ونزز تقصو حبريتا أي نبرون سلازي تحبريتا كم حبريتا وسيدنا كنت تكملوا يقبعكم أون توساخي بحو محمد علي زقربون صبوق توساخي نيرو اتنا هنا فشلت جن أبزي زي كونه اتنا هنا فشلت بوليتيكاوي فشلت إنا أمزجنا دلنا نسخة نحنا نتسرعات الجسنا ناي تسرعات متكعتا زخون وين تكخون زلو سرعات كنتكل أي كألنا إذا خانا هنا حمكتنا هذا دخمتاتن يمكن قبلوا ألنا ودحمكم. أستاذ إسماعيل علي. مساء الخير وتحياتنا للكل. يعني أنا أسني كلام سفير علي شوم علي. طبعا الموضوع هذا موضوع خاص. يعني أنا فرحت، يعني سررت إنه من السياسة يعني شوية كمان شيء ثاني. يعني فالإخوة في الحوار يعني كان عندهم طبعا مبرر وحكمة لتنظيم هذه الأمسية. يعني وشكرا للمحاضر، شكرا للأخ سعيد ما قصر. طبعا لما الواحد يدعى لمثل هذه العمل أو كمان كمحاضر، يعني يتناول ويجتهد حول موضوع معين. يعني
فيعني معلوماته كما توفرت يعني. وإلا يعني ما حيكون خارجه يعني. فاللي سمعناه يعني معلومات قيمة جدا يعني. يعني المتلقي حر يعني يأخذ منها اللي ممكن يعني يستفيد منها ويتجاهل يعني الشيء اللي ما ينفعه يعني. فأنا شخصيا استفدت يعني المعلومات الأساسية اللي هي أهم يعني. يعني بالأرقام يعني الأرض الصالحة وإيش هذه الأمور هذا جيدة خالص يعني. والواحد يتعلم منها. أنا ما كنت بعرفها يعني. ما كنت بعرف هذه الأرقام هذا يعني. أما السياسة، سياسة الدولة أو كمان الدولة، أول شيء يكون عندنا دولة يعني. بل عندنا دولة أساسا يعني عندها برامج تنمية وتحسين الأوضاع عندها ولا لا موجودة؟ ما موجودة يعني. هذا كلنا عارفين يعني. كلنا عارفين. والمحاضر يعني يأتي بالمعلومات المتوفرة يعني لديه بدون تفسيرها يعني. بدون تفسيرها يعني. فده اللي انطباعنا اللي أخذته أصلا يعني. النظام اللي يعني يهجر الشباب الجيل الجديد ويعيش من حروب وهذا الجسم هذا يعني. هذه الأمور ما من مهامه يعني. ما من مهامه يعني. أنا يعني قلبي يبكي لما أشوف الصورة ورا الأخ جرماي يعني أغردات يعني أغردات. أنا لأول مرة أنا جيتها يعني. أنا لسه طالب يعني في 1963 يعني. يعني المدينة يعني زي ما هي وادهورت يعني. آنذاك كانت يعني تنبت بالحياة الصناعية والزراعة وإيه يعني. العمال كانوا يجوها من الأنحاء كلها من إريتريا يعني. يعني اليوم يعني الصورة توريك يعني إنه الوضع كيف يعني مدينة فضلت يعني جثة يعني. ما عرفت أشوف شيء جديد يعني. كما هو يعني. كما هو اللي شفته أنا 62 موجود كما هو يعني. أنا يعني قلبي يبكي يعني. مفروض اليوم كانت تكون المدينة هذا يعني هب الصناعة الزراعية يعني. المفروض كانت تكون كده يعني. لكن ما موجودة يعني. قتلوها يعني. حتى الباسات يعني ما خلوها تدخل من بلوكو إلى هذه المدينة. عشان كده هذا النموذج يعني. والنظام بهذه الصورة ما ينتظر منه يعني خير يعني. ما ينتظر منه خير يعني. عشان كده أنا عشان أنهي المداخلة يعني. أنا بالعكس أنا أشكر الأخ سعيد واجتهد وأفادنا يعني في جسمه. فزي ما قلنا يعني اللي ينفعك تاخذ، اللي ما ينفعك تاخذه. وانت خصوصا يعني اللي محددين الموقف من النظام يعني. ما نكون نتفاجأ يعني بالوضع الموجود اللي صرحه الأخ سعيد يعني. وشكرا يعني. اوكي، كلامك بالاختصار اسماعيل ساعدنا فيه. كترجمه هو حصر عبد الشافي. هو أباك تكون كلها يتحملها هو مع انا تسيئة ما يستي مسيئة لا سبوك يركا. أنا زبر الله سي أنا يدي مصادر علي شو معالي زبولو دقفوه ምክንያቱ እዞም መዳለውቲ ሓደ ኣርእስቲ መሪፆም ነቲ ኣርእስቲ ንኸቐርብ ዘቐርቡ ወታሽሙ ብምክንያት እዮም ከምኡ ዝገብሩ ኣዳለውቲ ኣዳለውቲ ብምክንያት እዮም ከምኡ ዝገብሩ እቲ ሰብ ድማኒ يعني ሓርኮትኮት ኢሉ ኣብ ባይታ ዘሎ ዝረኸቦ ሓበሬታታት እዩ ዘምፅእ يعني እስቲ ዝሰምዕ ዘሎ እቲ ዝጠቅም ክወስዶ ይግባእ፣ እቲ ዘይጠቕሞ ከዓነ ክሓልፎ ይግባእ يعني ኣስላን ንሕና ብዛዕባ ምዕባለን ብዛዕባ ድሕረትን ክንዛረብ መንግስቲ ከለና ድዩ እዩ እቲ ሕቶ ዘሎ يعني ምክንያቱ يعني
تي كفرز خيلي ولدو يعني زبارر وهلاويوني مقصلتون أو بوقاتي زري منقستي يعني خاو زي نحنا نقولوا زلنا لو مش زرب زنبرة خون زنبرو وداياتي بو كحمونا أيكيلين يعني كحمونا أيكيلين سلذي كي أجد داسي خانة أنا خمس راهو زي حونا سعيد يعني أجد داسي خانة مجمرة كجد سنة زلوا يعني إريترا بزعبة حرشة خزر كله سي بقصرته غيرو تيم بقى تاوي زخانة بخانة محبريتاتي مهابو زي طعامي تي ناي بوليسي قداي لكن كم تزبرنا يو ناي تي منغستي قدايو يعني إذا غالي بمنتهي تفولتو أنا خريون كله سي إذا بدحري قرماي زميكيل تريواز لكم حدي غردت أنا سي قلعان كله إشتين كله غينا تمارين كله بشين تشعت ميدين سوسان كلتين سوسان سلستيني ومسي كم تا شعازر أخواهم الله نابي تموت زلا حاجة يعني ختمة خويناتها شو عجزي أنا خمس صغلقه بزي ما أنا زي وعوع زخونة من قصقاس ناي سرح تنياتاتي و ناي حرشاوي اندستريتات يعني تكون زي نبرتها خملو إيرترا يمصو سرحتنياتات يصرحوا لازم نبرت يعني لومي زي نبلو زلنا خوينو انت نبر إذا عدي زياسي يعني ناي حرشاوي اندستري رأس ختمة كوينة كم ذا حدي أنا زري أزول له خبز السئلي زي كونسي يعني غالي حدي كوينة قطرون يا قنا قتيلهم ما يعني حلو في حلي فيهم مسي أوتوبوسات كمان زي ما قال عدنا يا أتواس تخل كيلو يعني بتبلوكا غير نسي حلفة خمسة حلفة أنا سمعيه بتعرف إنجا هاي بالكون بر ولا ونتي يعني أي أيروبلان معرفي قال ما تازل قال زي ما رسي أما مساحات يسي نبي جزاوت قال تسريح يعني إذا أنت هتقبر يعني تعدل زي كتقصلني كتمعبلن زي دجا من قصة راح هم زقبر يعني هم زقبر سلذي أنا تبي أتقال له زي ما تنتقام زخون نجاري وخاب كل جزء بزعبة يعني زعبة بوليتيكا نخنبل حدا فلوس زخون نجار ممسوم زي مثلا صبوق مشيتي ويكا صبوق قاتامي إلى وسيدة يزلقه سلذي يعني سعيد تيز نو زروبو زروبو تاشمي أمسيلنا مساوي سوني ثم أتاوي زدلينا نجارات وكم فلتو زلنا نجارات وإن سلذي نجارنا بزي كام سجانا خالي خبها لاي كالي نيو يزبولكو يعني بقى تخالي الودير لغو غرماي اوكي قرماي أنا حفا بلاد اللهو دحري عبد الرحمن الله كفتا مايكا قن زارب تنحكا كفتا مايكا صغا قرماي اوكي قصل امين اوكي قداميتي في عنتو بوي زقربكوها بزعباتن مقوقو 270 شح مقوقو لزقلسكو لك اعتباع الله أستاذ سعيد عبد الحي بزوح يكون نزقو ترزي بدرجة من قستخن بيون كلنا أو يكون كنا أنا قنت زاري من البات أيستو على الكلان تحطي لأنبر نحنا سي إرتراويانينا سدرالونا مس كله نرخب ጨሪስና ብዛዕባ እዚ ጉዳይ እዚ ሲ ኣብ ሓንቲ ገዛ እውን መጎጎ ተዋሂበ ዝበሃል ኣይተሰምዐን ግን እቲ ፅቡቅ ነገር ኣብ መጀመርያ ልካና እንተትኸውን ከማን ፅቡቅ ነይሩ እቲ ሒዝካዮ ዝቐረብካ ፀብፃብ ብምሉኡ ኣብ ኢንተርኔት ዝረኸብካዮ ናይቲ ስርዓት ምዃኑ ሓቢርካ እዚኣ እታ ቀንዲ መርበጥ الفرس እቲ ስርዓት ናይ ሓሶት ፕሮፓጋንዳ ድላይ ክፅሕፍን ክብልን ክእል ብተግባር ከኣሎ ድዩ ዝጉዳይ እዚ ኢልና ክንርኢ እንተደኣ ኮይንና ግን ከምዘየለ ዘረጋግፅ እዩ ድማኒ ምክንያቱ ድሒሩ ሕጂ ዝመፅእ ዘሎ ወላ እውን እቲ ብቁፅሪ ብፀብፃብ ገይሩ ኣቕሪብዎ ዘሎ ከም ኣበሃህላኻ ናይ ብሓቂ እውን ዝዓገብ ኩሉ እሱ ዘይኮነ ሲኒ ኣብ ካልእ ዝለዓለ ደረጃ እውን ክንበፅሕ እዩ ዝግብኣና ነይሩ እዚ ስርዓት እዚ ተደይከውን ፅቡቅ ምምሕዳር ፅቡቅ ዕድል ናይ ምፍራይ ንኩሉ ፅቡቅ ገይሩ ሒዝዎ ነይሩ እንተትኸውን ከማን ዘለና ዓቕምታት ይኹን ዘለና ፀጋታት ናይ ሃገርና
بقبو غير تسريح له نيرو انت زخون إذا تجلس قطري زدنا ويكاني أجرام قطر أيكون كأون لعلي كوانا كيف زنبرو يوم بالكا زي عم بتاعم تسبقتي مالتيو كلا أي عن توبوي أستاذ أبو حيوت زحات تحطو نيرا لك كنت دحيرو حجيب كلها ناس قلة زلو أب حقي زي تمركوسي أب تكبر زي اللي نبروباغندا يلوت مينسترز قولوا تصونا قرات بحدا شنخ بزق نوزلو نخيل انتدا أبايتال لو قوينو كله تيب قطري تنتين كاز قلت كايو كندز أكل ناي كبتي يكون ناي زرعتي يكون أب كم زبوتا زي زبل ديتيلز هب كانا انتدا أب حقي دتقبر قوينو خاني إذا تسقطات زي ناب هزبو وريدو هزبي دتقاملو خبدي كونه تحطو زحاتتان تانيرا اكسبورت قبر ديو من البات ندولارات كخصبلو زخيل من قدي اكسبورت قبرو خيهولو كابزبل تلعيلي إلو مخنياتو أبايتا يلا نفتي هزبي حليفولو كله تتسقطات كقادسو نرئي يلنا سلازي بس أنا كومنت خوين تزبالكو نزي أحطو زي أجن اتنا اكسبورت مقبار كله تي بتصبصاب درجة زقرب كاي أفت مجمر يازبل كاي كله نا اكسبورت أفدق خفي تلو دي صدو دي نوطائي ويس كميو نزي أبس كتبر هالما قرماي أول معلش ترجمها بالله طبعا السؤال حترجم أنا وهو الأولى كانت مداخلة بيقول إنه لو إنه في البداية لو كنت ذكرت إنه مسألة هذه الأرقام هي أرقام بتاعت الدولة أو بتاعت وزارة الزراعة ولكن أيضا يعني هذه الأرقام في حد ذاتها ليست هي الأرقام التي كانت يجب أن تكون موجودة اليوم في إريتريا كانت مفروض أن تكون أكبر منها أيضا هذه رأيناها ولكن أفهمها أيضا مسألة ال 170 ألف دوكا اللي أصلا تم توزيعها اللي قلنا طبعا نحن كل واحد مننا له عوائل في إريتريا أو أقارب فبالتالي يعني لم نسمع أنه يعني تم أو عائلة معينة أنه استلمت نسخة من هذه الأشياء فبالتالي ففي النهاية هي إنه مسألة إنه الحكومة تستخدمها للدعاية وليس إلا ولكن إذا كان هذه الأرقام كلها التي ذكرت أنا أرجع لسؤال الذي كان طرحه أستاذ أبو حيوت فإذا كان في إنتاج بهذا الشكل وإذا لم يكن يعني يظهر في الأسواق المحلية يستفيد منها المواطن هل النظام يصدرها إلى الخارج للكسب للعملة الصعبة ولا يعني أين تروح هذه الإنتاج الأرقام التي تحدثت عنها أين يرسلها الحكومة أين ترسلها الدولة؟ شكرا قرمه عبد الرحمن السؤال الأخير في سؤال بس عندك سعيد ممكن تمسك السؤال أخذ عبد الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا شكرا لغرفة حوار لوعي مشترك دائما ما تأتي لنا بناس لهم يعني متخصصين أو في المجال الذي يتحدثون فيه وبالذات الناس اللي كانوا في داخل إريتريا وبعد ذلك يعني تركوا إريتريا بسبب المآسي الموجودة فيها وهم كان عندهم دور أو عندهم معرفة
على الأقل في الفترة التي كانوا عاشوا فيها، وبعد ذلك كمان على أساس عندهم الأساس يقدروا يتابعوا ويجدوا المعلومات يعني بناء على الأرضية والخلفية اللي عندهم. فهذا يحسب لهذا المنبر. وقبل هذا أيضا كانوا استضافوا فينا موضوع القضاء مولانا عبد الله خيار، وأيضا في الصحافة والإعلام في المجالات المتخصصة، وهذا مهم جدا للمعلومات أو كمان لنقل المعلومات بالذات للجيل الجديد يعني. فأنا اليوم استفدت كثير من المعلومات اللي قدمها الأستاذ، ومعلومات بدراسات وإحصاءات موجودة اللي ذكرها الأستاذ سعيد عبد الحي، وأيضا مداخلة الأستاذ أحمد محمد علي. بس عندي مقترح، أنا لما مثلا قضايا ربما ضيق الزمن هو اللي خلى الناس عشان حتى نتفادى الرسائل السلبية اللي وصلت للناس من خلال الحديث الذي جرى وكأنها دعاية، حتى ولو استغرق يكون على حلقات البرنامج حتى يأخذ الدراسة الكافية والوقت الكافي، وتقدم فيه جميع الأشياء من جميع الجوانب بتاعتها. فمثلا الآن في القطاع الزراعي كان يتكلم، أو في الثروة الزراعية الأستاذ سعيد عبد الحي عنده تحتها قطاعات كثيرة: الثروة الحيوانية والثروة الزراعية والإنتاج الحبوب يعني، وأيضا والثروة الحيوانية وهكذا يعني. فده أولا أنا يعني كمقترحي شنو هو يكون في أول جانب نظري إريتريا دي فيها كم يعني معلومات، أو يكون دراسات عملت ويوضع الناس أمامها. ثم بعد ذلك في هذه الفترة بتاعت 30 سنة اللي كان فيها النظام ما الذي حدث، تمام؟ ثم وبعدين يقارن بما الذي ينبغي كان أن يحدث لو كانت الظروف تمشي طبيعية. وأيضا الآن نحن نحتاج بحاجة إلى دراسات للمستقبل يعني من خلال المعلومات التي أعطونا إياها. إريتريا الآن مثلا في المجال الزراعي، سؤال يعني الآن أجي للسؤال في المجال الزراعي هذا يكون مثلا في الدخل القومي الإريتري أو الناتج المحلي لإريتريا كم يمثل لو وظفت الإمكانيات أو الموارد الموجودة بالنسبة فيما يتعلق بالزراعة من جميع ثروات حيوانية ونباتية وثروات زراعية وثروات سمكية، كله لو دخل فيه يكون من الناتج المحلي كم يكون تقول؟ وذكرت أيضا أنه إريتريا تعتمد على الزراعة 80% ولا 70% كما ذكرت منها يعني. فالاكتفاء حيكون عندنا اكتفاء ونقدر نصدر، وكم حيكون الناتج؟ طبعا الوضع نحن عارفين حاليا في إريتريا حتى القوة المنتجة والعاملة الشباب هم النظام أخذهم في التدريب العسكري ومحتجزهم معاهم، حتى الناس مزارعها الخاصة ما قادرة تزرع لأنه الناس كبار وحريم ورجال كبار والشباب إما خرجوا وإما محجوزين هناك. ومن خلال هذا نقدر نسلط الضوء ويكون في مقارنات، ثم بعد ذلك إيش نصل لنتيجة إنه أصلا الحاصل ده كما ذكر الأستاذ سعيد في هذا الأمر إنه أصلا هذا لا يعتبر أي إنتاج يعني. والمساعي أيضا التي كانت من بعض الدول حتى استثمارات، مثلا هل جاءت استثمارات في تلك الفترة من خلال تواجدكم؟ وحتى الآن كان في مشروع مثلا الوليد بن طلال وكده أنا سمعتها، مدى صحته ما بعرف، لكن في النهاية الموضوع ما مشى وكده لأن ما في أنظمة أو قوانين استثمار تحمي للمستثمر اللي هنا حقه يعني. فيا ريت تسلط الأضواء في بعض النقاط يعني سريعا، أنا عارف الزمن لا يكفي، لكن يا ريت إن شاء الله يكون فيها حلقات ممكن قادمة تعمل في هذا المجال ويأخذ حقه بالدراسة ويشبع بحثا إن شاء الله. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوكي تبغى ምትእታዊ ነይሩ ብመጀመርታ ነዚ ገዛ የመስግን ምክንያቱ ኣብ ዝተፈላለየ እዋናት ምስ ዝተፈላለየ ብፍላይ ኣብ ወፃኢ ቅርበት ምስቲ ኣብቲ ዝካየድ ዝነበረ ኣብ ሃገር ስራሓት ዘለዎም ሰባት እንዳቅረብካ ነቲ ኣብ ደገ ዘሎ ብፍላይ ከዓ ነዚ መንእሰይ እንታይ እዩ ዝግበር ሓበሬታን ዘይብሉ ሓበሬታ ከም ዝውንን ምግባር ብጣዕሚ ፅቡቅ ስራሕ እዩ የቀኒየልና ንብል ቅድሚ ሕጂ ኣብ ናይ ሕጊ
ዳኛ መሐመድ ኪያር ከምኡ ግን ኣብ ናይ ዜና ሕጂ እውን ኣብ ናይ ሕርሻ እዚ ቀሊል ሓበሬታ ኣይኮነን ግን ከምቲ ዝበሃል ብቀሊሉ ብሓደ እዋን ዝሽፈን ኣይኮነን ብሕፅረት ግዜ ከዓ ኩሉ ብሓደ ማለት ፀቃቂትካ ወይ ፀሚኡ ኣብ ሓደ እንተኣሽሙ ጌርካ ክትሓላልፎ ከለካ ከም ሓበሬታ ጉጉይ ሓበሬታ ክሓልፍ ክኽእል እዩ ብቅድም ኣነ ከም ዝረኣየኒ ብሰና ሓሳባዊ ኣቀራርባ ኤርትራ እንታይ ኣለዋ እንታይ ትሕዝቶኣ ኣበይ እንታይ ይርከብ ዝብል ካብዚ ተበጊስካ ካብኡ ንኔው እቲ ስርዓት ካብ ዝረጋገፅ ዝነበሮ ነገራት እንታይ የረጋጊፁ ስለምንታይ የረጋገፀን እንተዘረጋግፆ ነይሩ ኤርትራ ኣብ ከመይ መሃለወት ጠቅላላ ሃገራዊ ፍርያት ናብ ኤርትራ ኣብ ውሽጢ ክንደይ እዩ ነዚ ኩሉ ክንፈልጥ ምኽኣልና ስለዚ እንታይ ክኸውን ነይርዎ እንታይ ክግበር ነይርዎ ኢልካ እውን ክዝረብ ምተኸኣለ ግን ኣብ መደምደምታ ከዓ ኣብቲ ምውድዳር ማእተና እዚ ስለዘይተገብረ እዝን ጎዲሉ እዚ እዩ ዝተገብረ እዚ ከዓ ቁኑዕ ብቑዕ ኣይኮነን ኢልካ ኣብ ኩሉ እቶም ሓበሬታ ዘለዎም ብከምዚ ዓይነት መፅናዕቲ ተዳልዩ ክቐርብ ብጣዕሚ ጠቃሚ ኮይኑ ይርዮ እዚ ጥራይ ኣይኮነን ብዙሓት ሰባት እውን ይበሃል እዩ ገለ ትካል ክገብሩ ወይ ኣብ ገለ ገንዘቦም ከወፍሩ ዝመፁ ኣብቲ ቦታ ከይወፈሩ ዝምለሱ ኣብ ሓደ እዋን እውን ወሊድ ብን ጠላል ከምኡ ገለ ክገብር እዩ ዝበሃል ነይሩ ስለዚ ብዛዕባ እዚ ኩሉ እቲ መንግስቲ ኣበይ ይዕንቅፎ ከመይ ይዕንቅፎ እዚ ክንፈልጥ እንተደኣ ክኢልና ሎሚ ኣብ ምንታይ ኣለና እዚ ከምዚ ዓይነት መንግስቲ ተዘይህሉኸ ኣበይ ኣብ ምንታይ ኩነታት መሃሎና ኢልና ክንዛረብ የኽእለና ይኸውን ስለዚ ብከምዚ ዓይነት ክቐርብ ኣለዎ መፅናዕትታት እዩ ዝብል ስለዚ ብሓፂሩ ናቶ ኣባህላ እቲ መፅናዕቲ ሰፊሕ ግዜን እኩል ግዜን ተዋሂብዎ ንኩሉ ብዝተንከፈ ኣገባብ ክቐርብ ዝበለፀ እዩ ምክንያቱ ጌጋ መደምደምታን ጌጋ ሓበሬታን ከመሓላልፍ እውን ኣይክእልን እዩ ብከምኡ ደረጃ እንተደኣ ቀሪቡ እዩ ትብል ፀኒሑ የቀኒልና ነዚ ሓሳብ ምቕራብካ ዝድገፍ ኣባህላ እዩ ኦኬይ ተክለ መለኪን ባሻይ ካብኡ ክንውድእ ኢና ኣብቲ ናይ ደርደሻ ወይ እውን ኣብቲ ናይ ስታይ ከነብል ኢና ስለዚ እዞም ክልተ ኣሕዋት ድሕሪ ምውሳድ ኣብዚኣ ክንዓፁ ኢና ኦኬ ቀኒለ ኣነሲ እዚ ሓውና ሰይድ ዓብድልሓይ ዘቕረበልና ኡስታዝ ግርማይ ተክለይ ፅናዕ ምክንያቱ ክልተ ሰባት ኣነ ድሓተትኳ ሕቶላ ክልተ ኦልሬዲ ኣቕሪብና ኢና ኖ ድሕሪኡ ተክለን ባሻይን ትህቦም ዕድል ኣነሲ ነታ ክልታይ ነታ ኦኬይ ድሓን ሕጂ ተክለ ጀሚሩ እንዲ ዘሎ ይወድያ እሞ ሓፃር እያ ሓውና ሰይድ ዓብድልሓይ ዘቕረበልና እዚ ሓበሬታታት ነይሩ ግን ክንሰምዖ ከለና ዝተሰምዓና ኢና ንገልፅ ዘለና መብዛሕትና እቲ ድሓር ዘምፅኦ ካልእ እዩ ስለዚ እታ ዝመረፃ ኣገባብ ኣቀራርባ ኣብ ከምዚ እትያትና መስለኒ ፅቡቅ ቀሪቡ ግን ክሪቲካሊ ማዕረ እናኸደ ተዘቕርባ ነይሩ ትሕቶታትና ከማን ካልእ ምኾነ ነይሩ ኣዕሚቕና ማሓተትናዮ ኣበይ ጌጋ ከም ዘሎ እዚታት ካልእ ሕቶታት ማሓተትና ነርና ማዕረ ኣይመፀን በዚ እናቕረበ ዝተፃሕፈ በዚ ድማ እቲ ዘሎ ጉድለት ድማ ንዕኡ ዝቃወም ማዕረ ተዝገብሮ ፅቡቅ መፅ ነይሩ ንዕኡ ወላ ንዓና ማለት እዩ ስለዚ ከምዚ ኢሉ ብሕማቕ ተሰሚዑ ከይድ ከማን ኣይባሃ ይብለኒ ኣነ ግን እታ ኣገባብ ዝመረፃ ኣብዚ እትያትና ዘላ ማለት እዩ يقنيلنا دما سيد اوكي
بيقول طبعا المعلومات التي قدمها الأستاذ عبد الحي هي معلومات جيدة، لكن الطريقة التي قدم بها هي التي دفعتنا أن نتقدم، أن نقدم أسئلتنا بشكل عاطفي، ولكن لو كانت تقديمها كانت جنبا إلى جنب مع الأرقام اللي موجودة على الأرض، والأرقام اللي المفروض اللي كانت يجب أن تكون، أو العواقب التي واجهت أيضا، لكي لا تكون هذه الأرقام أكثر مما كانت. هذه كانت جنبتنا الاندفاع إلى عواطفنا، وبالتالي ولكن في الأخير طبعا في التوضيح تم يعني أزيلت كل الأشياء اللي الواحد أصلا أجت إلى ذهنه عندما سمع بس الأرقام الذي تم تحقيقها، أو تم تحقيق في المجال الفلاني والمجال الآخر وفي المجال. فبالتالي هذه هي الذي دفعت إلى أسئلة طرحها بشكل عاطفي. وشكرا. باشاي، من هو سؤال ثاني من عنده بعد مع باشاي؟ لا باشاي بس الأخير اللي عندي اوكي سؤال، عندي باشاي سؤال الأخير، تفضل انا عندي باشاي. برضه سؤال استاذ قرمي. ايوه لا خلاص بقى انا حأنهي كده. باشاي تفضل. ايش هذا كاميرا هذا اوكي تحمل دحان كما يقنيهم يغني لنا كذا كوميدي ما قاشا تو سعيد عبد الحي فتن ثانك يو. الناس قلت ايش تعال والله سمع على مش هو اسم لا تعال يلا تعال صلى دقيقة. I ask him to open the video. تا فيديو سنت هذا هو اندحري دمس ستايتر بلك لا دحان قدف دحار كسيل كاتريان ففيت كا حجة صبو فديك وين غد دحان ابياتن لا مو دحان صيد غزال اوكي. I don't know من تاخذ لغنا اوكي الراين دحر سمع لهم مش تسمع لها باشاي. اوكي يغني لنا ورقاشا ዝኾነ ይኹን ጋሻ ክመፃና ከሎ ከነኽብሮ ግቡእና እዩ ይቐኒልና ከዓ ንብሎ ማለት እዩ ከምቲ እተሓተቶ ብኡ መሰረት ኣቕርቦቱ ሂብሎ ማለት እዩ ይቐኒልና ንብሎ ኣነ ግን ኤክስፔክቴሽን ናተይ ዝነበረ እንታይ እዩ ምናልባት ብኡ ጀሚሩ ሲ ድሓርቲ ፖለቲካዊ መልእኽቲ ናቱ ድማ ንገዛ ከመሓላልፍ ወይ እንታይ ክንገብር ከም ዝግባአና ማለት እዩ ሰባት መቸም ነናትና ርእቶ እንዲ ዘለና ንመለሳ ኮነና ኢልና ነቲ ፖለቲካዊ ሕቶና ጠጠው ክነብሎ ንኽእል ኢና ናትና መሰረታዊ ሕቶ ፖለቲካዊ ሕቶ እዩ ስለዚ ፖለቲካዊ ፕላትፎርም ስለ ዝጠፍአ ፖለቲካዊ ዋይታ ስለ ዘየድለ ከዓ እዩ እዚ ናይ ሕርሻ ኩን ዋላ ናይ ካልእ ትካላት ብምሉእ ኣብ ሃገርና ጥራይ ናይ ሕርሻ ዘይኮነስ ከምቲ ክጥቀስ ዝፀንሐ ብትካቦ ናይ ስደተኛታት ትኸይደለ ኩሎም ትካላት የለውን ዋላ ዝኾነ ይኹን ናይ ቁጠባ ትካላት ይኹን ናይ ማሕበራዊ ትካላት ይኹን ብምሉኡ ተደምሲሱ ስለ ዘሎ ተሃሲሱ ስለ ዘሎ ብሕርሻ ጥራይ ጠቂስካ ክሕለፍ ዝከኣል ነገር ኣይኮነን ስለዚ ንሕና ንምንታይ ኢና ኣብዚ በፂሕና ዘለና ወዮ ንሱ ፈሊጥናስ ኣብ ካልእ ደረጃ ናይ ኣጋባብ ኣፈታትሓ ፀገምና ኢና ንቃለስ ዘለና ማለት እዩ ኣብኡ ኢና ሕልኽልኽ ኢሉና እቲ ነገራት ምናዳ ኣብዚ እዋን እዚ ብዙሕ ፀገማት ትደራረበና ስለ ዘሎ ምስኡ ተኣሳሰረ ረለቫንት ምእንቲ ክኸውን ኣብኡ ንክድምድም እየ ዝፅበዮ ነይረ ንስዒድ ክቡር ስዒድ ዓብድልሓይ ማለት እዩ ሽግርና ግን ተረዲኡናስ ኣብኡ ኢና ጋዕገልጠም ንብል ዘለና ንፈላለ ዘለና ከዓ ማለት እዩ ኣብዚ እዋን እዚ ብፍላይ ትዕዘቦ ትህሉ ኢኻ ገሊና ምስኡ ንቃለ ምስቲ መንግስቲ ኮይና ንዕርዮ ዝብሉ ገሊኦም ንዕኡ ሕድለት ንግበረሉ ዝብሉ ገሊኦም ኢምፒኒቲ ንሃቦ ከምዚ ዓይነቱ እንታይ ዝበሃላት ገሊኦም ሓዲግ መዲግ ዝኾነ ዘረባታት ገሊኦም ክሳዕ እውን
نحن مس إثيوبيا تحوسنا مرجعنا هزبنا خم مخانو زتنبهو نت محبر عندنت كم دليتنا هزب جيروم دارجانا مقرب وستاتات إذا بزح نجارات يزور مالتي حجي نزي أبقمة أثيقة تراي حدش أنا خاونا حرشات تراي ذي كونس كم سفيح تمكرو زلكان أفلتو زلكان أتسرعت كأذن بركان متن أبزح جد ما كونتات أبقمة أثيقة أبديت غيركا بوليتيكا ومن أخت ختبنا يتصبني رمالتي السجن أيقوننا قاطع مخينو بدخونا جن حجي أنت تخيل كون كون مالسين تعمل كان دحر كوينو انتاي كنقبر لنا تبل مخنياتو تشجرنا لنا نحن حجي أجابا بقى لساناسي ما أنت زناتكا بوليتيكا ومرقت ترجم كله تدو على الكاية ترجم كله نحن لما قال حيزنا خنكيرسي انتاي تجبرنا إنا كابزي شجرات زخن وسن خير وين هاجرنا خندحنا خير مخنياتو بتكابونا يسدتنيا تلخت بالزلا هاجر يا زلاتنا مالتي حجي نزي أنتاي نقبرنا نخوننت ناي أجابا أقاومنا كم يجرنا نطر نفو كم يجرنا نقرب كم يجرنا خنت وساب بالكاز نبركا أو وشتي ذكروا سونا اللونا زبالكايون سقات فلتو زيادة خون خيريو كم يجرنا مسو كانت تعسى سرون خير قداينا أبزب تبلو نجر تلك من خنياتو بوليتيكا وشبوت النت حزنا ملخت حزنا من تخنكين ندابلكو حتى يدمدم مالتيو يغني لنا. اوكي اولا شكرا للغرفه، وايضا الشكر هو دائما واجب احترام الضيف، وهو يعني يجب دائما ان نعمل هذه العمل وان نشكر على وان نشكره على ما قدمه من ورقه او من معلومات. لكن انا كنت اتصور انه بعد اعطاء المعلومات سوف ننتقل إلى أمر آخر، الأمر السياسي، لأنه السياسة هي التي أفسدت كل هذه المسائل. فكنت أتوقع أنه ممكن بعد الاختتام نتحدث عن الأرقام والغير يعني والتي كنا نتوقع أن تكون أكثر من ذلك وأحسن من ذلك، والبعض منها واجهت إعاقات. فبالتالي المعيق هو موجود في السياسة. فكنت أتوقع أيضا أن يتطرق إلى أمر سياسي للخروج من هذا المشكل، من هذه المشاكل، بعد أن ذكر في كل المجالات وقصور والأرقام اللي موجودة. ولكن وأيضا في بعض النقاط ذكر ممارسة النظام كانت العائق. ففي النهاية كنت أتوقع ماذا يجب أن نفعل في السياسة. ما أرهقنا وما أتعبنا هو إن كل المشاكل التي نعيشها والقصور اللي موجودة في إريتريا إنه ناتجة عن الوضع السياسي اللي موجود، وهذا الوضع يجب أن يتغير. وبالتالي في الوضع السياسي أيضا وضعنا هو يعني غير جيد. البعض يرى أنه تغيير النظام بالعمل مع اتجاهات خارجية، والبعض الآخر يلجأ إلى النظام ويقول أنه التغيير يعني الوقوف معه، ويرى من هذه الزاوية. وأيضا أنت بما لديك من معلومات وكنت في الداخل ولك علاقة، فبالتالي أيضا مثل ما ذكرت أنه في جهات هناك أيضا تريد أن الوضع في إريتريا أن يتغير. فبالتالي حتى دلوقتي أيضا إذا في وقت أو يسمح الظروف أيضا، ما هو المخرج إذن للوصول إلى وضع سوي ومستقر؟ والأرقام التي كلها رأيناها تكون أرقام يعني عالية، وأرقام نرقب أن تكون هي ليس كما هي الآن، بل أن تكون في وضع أفضل ووضع أحسن ترجع بالفائدة للوطن. هي هذه
في مجمل المداخلات اللي موجودة، إذا كان عندك رأي قبل أن أختم أستاذ سعيد عبد الحي، ممكن أعطيك الكلمة. صوت ما في. شوف هنا الأوراق دي ظاهرة. شايفين؟ صوت. شايفين الأوراق دي؟ ايوه ظهر أيوة أيوة. أيوه دي يعني أنا بس أنا قدام كدوس الباقي ده كله ههبط. كويس؟ لأنه الوقت كان ضيق، ما قدرت أعمل حاجة. في حاجات كثيرة. أنا في مركز حلحلة ده مركز مهم، هو ما تكلمت عنه. في بتاع سنين على قدر ما تكلمت عنه. في مشاريع ثانية غير مش المشاريع، حتى في حاجات سياسية. لكن أنا عايز أقول إنه أنا أصلا الورقة تتكلم عن واقع الواقع الحالي والإمكانيات الفعلية. يعني هل دي الإمكانيات الفعلية هي؟ ما كده. أنا ما تكلمت في الجانب ده، والوقت من البداية أشرت إن الموضوع واسع، والناس لكن متوقع إنه حتى أتكلم في السياسة. أنا مش ما ممكن طبعا، أنا محدود بالعنوان. لكن المهم حقول تعليقات عامة. داير أقول يمكن تفيد، يعني مثلا أستاذنا سعادة السفير علي محمد صالح كان ذكرني، كان في معاهم في السجن في الزنزانة في واحد إسرائيلي كان مسجون. فأنا هحكي لكم قصة الإسرائيلي ده السجن بشو. يمكن علي ما يعرف كمان. هذا الإنسان هذا محتال، هو محتال على مستوى العالم. لكن إريتريا لأنه ما كان في نظام، ما في مؤسسات، أي واحد يجي ممكن يأكل، يجي يصم البلد. فجاء مع في جلسة السكر، في جلسة السكر مع ناس المزيد، عمل اتفاقية إنه نعم إنه ممكن نحن نعمل زهور ورود ونبيعها لأوروبا، واتفقوا وعملوا مشروع ووقعوا اتفاقية ب 2 مليون بروجكت بتاع زراعة زهور في بتاع التنفاس. 2 مليون، هو نصيبه مليون والحكومة نصيب أو وزارة الزراعة نصيبه مليون. و... وبدأ المشروع مشى، وصل مرحلة تصدير، وهو كان يصدر لأوروبا. والشخص المليم ما دافع، كان بيقولوش الحكومة يلعب. بشوف بعدين لما نكتشف بقى والناس انا بعرف زملائي كانوا يكلموني انه الراجل ده استهبلهم. ما بعد بعد يعني انا كنت عارف انه بيعمل كده، بعد سنه ولا سنه ونص سجنوه. يعني اذا حكومه ما في وسائل رقابه، ما في شوف التلاعب، شوف الفوضى اللي كانت تحصل. مشروع زي ده مشروع المفروض يكون حيوي، ومشروع نموذجي او بايلوت بروجكت زي ما يقولوا، وكان ناجح جدا ودمر بالطريقه دي. فدي قصه الاسرائيلي اللي لسه يقولوا شغل. والمشاريع الاستاذ عبد الرحمن كان قام برضه المشاريع في لسه كثيره. في المكيرش كان وشفتوه، كان جاب بتاع تجميع الخراف للسعوديه عشان تصدير، عمل عصائر، وكانت لحد اليوم موجوده. يعني البلد استفادت منه، لكن لانه وافق المستثمر يحمي المستثمر، فالناس كلها ابتهرت. في مجال التصدير اسئله كثيره وردت. في التصدير في مشاكل كثيره، من ضمنها هو سياسة البلد. الإنتاج ما واصل مرحلة الإنتاج يصل للتصدير. غير كده يعني حتى مواردنا الموجودة، مثلا في أسوار تقريبا بعد سنة 2000 كده كان في مؤتمر بتاع دول الساحل والصحراء في أسمر، أو تتذكروه. وكان علاقتنا بليبيا جيدة، فكان جات وفد كبير من ضمنه وفد بتاع وزارة التجارة، وكان جزء من المحادثات عقد صفقات تجارية لتصدير إبل لليبيا. ونحن كنا موجودين في قاعة الفندق بتاع الكونتيننتال ومتابعين التفاصيل. فكان المشكلة شنو؟ هم عندهم ستاندرد. الجمل أو الناقة لازم يكون طولها كده ووزنها كده وغيرها كده. فكان الجمال بتاعتنا ما في جمل واحد يستوفي الشروط، ما في. والكلام طبعا الناس كانوا يحاولوا يستخدموا نفوذ سياسي عشان يقنع القذافي ويضغط على الوفد. فلما كلموا سياسي ذكر تعليقه وقال لهم هم عايزين جمال ولا عايزين افيال؟ فانا جبت القصه دي اللي دار اوري انه
يعني حتى نحن المنتجات بتاعتنا ما مستوفيه المواصفات الصالحه للتصدير. في الابقار نفس الحكايه. وقبل امينه يمكن شويه اصلح المعلومه بتاعت قالها احمد. هي شركه دانيدا عملت ايه؟ ما جابت ابقار من الخارج. ابقار من الخارج موجوده كان في ريترا اسمها هولزشتاين فريزر. هذه لانه الانتاج بتاعها نزل كثير. هم عملوا ايه؟ اخذوا الصغار بتاعنا المولودات الصغار المولودين جدد وربوهم بطريقتهم وغذوهم ووصلوا مرحله الانتاج. رجع الانتاج بتاعهم ل 28 لتر ولا كم المستوى العالي 28 لتر. فالمساله مساله بتاعت اداره ومساله بتاعت عدم خبرات وعدم يعني في مشاكل فيها. يعني حتى الاوقار عاليه الانتاج نحن قاعد تنخفض الانتاج في بلدنا. والتصدير تكلمت عنه وما اعرف انا ثاني. اما الدوكا، عن الدوكا برضو كان ما حتكلم عنه كثير لانه الفكره هي مش الدوكا كثير يعني 170 الف. 170 الف انا قلت لسه عصير انه شويه هي مش بالضروره انه يكون واحد عارفه. لكن الطريقه الناس كانوا ما متخيلين انه 170 الف حتى واحد كده تعال سير مش كده. في ستة غالين. ستة غالين كل غالين يمكن داش بركة في تسعة غارات. وديل عندهم يقوموا بداخلهم يكلفوا مرة أعمل اثنين يتعمل كده ويوزع على يعني ما بتكلف مليم لكن مقابله بياخذوا مساعدات من المنظمات الدولية إنه يوزعها. 170 دي يدخلوا وراها ملايين. اللعبة هنا مش في اللعبة هنا. 170 أنت ولا حاجة ولا حتغير معيشة المواطن. يعني انا قبل كان قلت لكم التقرير اللي قدمته ده لو قعدنا نحلله صفر على الشمال. لكن الناس فهمت انه يعني ده دعايه ولا انه مش ارجو انه يفهم في الاطار بتاعه. وانا مجبور اني اكون اتكلم في الاطار العنوان المقدم للمحاضره او للندوه. شكرا. اوكي. እቲ ዝረበሉ ዝፀንሐ ብዙሕ ብፍላይ ኣብቲ ናይ ሰደድ ዝበሃል ብዙሕ ክንዛረብ ፀኒሕና ኣነ ካብቲ ኣቕሪበዮ ዝነበርኩ ዝወረቃቅቲ ዝረአኹሞ ኣብቲ ጠረጴዝኡ ሪአዮ ነይረ። ኣብቲ ስእሊ ተዳስተቢኩም ኮንኩም ሕጂ ከርኢ እንከሎ ማእለያ ዘይብሉ ወረቃቅቲ ነይሩ። ግን ንኩሉ ክንበፅሖ ኣይከኣልናን። ኣብኡ ይከኣቲ ኩሉ ነገራት ክንረክቦ ንክእል ወይ ስጋ መወዳእቱ ክንረክቦ ንክእል። ግን ብሕፅረት ግዜ በዚ ዝረአናዮ ኣገባብ ክቐርብ ክኢሉ ዘመሓላለፉ ሓበሬታዊ ኢና መሓላሊፉ። ብዛዕባ ናይ ሓልሓለ ብዙሕ ዝዝረብ ነይሩ። ብዛዕባ ናይ ዓሊ ግድር ብዙሕ ዝዝረብ ነይሩ። ከምኡ እውን ኣነ እቲ ቀንዲ ነገር ክበሃል ዝተደልየ ግን እቲ ዘሎ ኩነታትን ዘሎና ዓቕምታትን ንምርኣይ እዩ ነይሩ። እቲ ዓቕምታትና ኣበይ ኣሎ እቲ ዘለናዮ ኩነታት ከዓ ኣበይ ኣሎ ንዕኡ ብኣሃዝ መልክዕ ክንሪእዮ እዩ እቲ ፃዕሪ ዝነበረ። ግን ከምቲ ዝድለ እቲ ግዜ እውን ስለዘይኮነ ከምኡ ክኸውን ኣይከኣለን። ሓደ ነገር ኣዘኪሩኒ ዓሊ መሓመድ ሳልሕ ኣብ ቤት ማእሰርቲ ሓደ እስራኤላዊ ነይሩ። እዚ እስራኤላዊ እዚ ዓለም ለኻዊ መታለሊ እዩ። ኣብ ኤርትራ መፅኡ ከመይ መፅኡ ብየናይ ኣገባብ መፅኡ ኩሉ እቲ ሕንፍሽፍሻት ምህላው ብስታይ ከተብሎ ይትኽእል ኢኻ። ግን ኣብ ኤርትራ መፅኡ ናይ ዕምባባ ኣብ ዓዲ ንፋስ ናይ ዕምባባ ንወፃኢ ናይ ምስጋን ናይ ዕምባባ ፕሮጀክት ክገብር ብ2 ሚልዮን ከም ዝውድእ ተሰሚዑ ንሱ 1 ሚልዮን ክኸፍል ሚኒስትር ሕርሻ ድማ 1 ሚልዮን ክኸፍሉ ግን ንሱ ዝኾነ ይኹን ሚልዮን ከይከፈለ እቲ ፕሮጀክት ተገይሩ ገንዘብ ዘውፅኦ ገንዘብ ኣይነበሮን። ስለዚ ይላገፅ ነይሩ። ይላገፅ ከም ዘሎ እውን ይፍለጥ ነይሩ። ግን ኣብቲ ዓዲ ላግፅን ግሉፅነት ናይ ኣሰራርሓን እውን ስለዘየሎ ንነዊሕ ግዜ ክኸይድ ክኢሉ ዳርጋ ድሕሪ 1 ዓመት ኣቢልካ እዩ ክፍለጥ ተኻኢሉ ናይ ምትላል ስራሓቱን ምትላል ተግባራቱን ዋላ እኳ ንካልኦት ብሩህ እንተነበረ ግን
دحرزي جزيزي يوتي منجستوين أبلاغسن نبتي زي جلوس صراحتن نبتي ناي مزمات عين الصراحتن سلازلو بخوف مخنيات ننوح كخيط كيلو مالتي اتي أبسدات تكورة في الرياض زبهال درجة تزلو تنفري تزفر نجار أبيرتا نسدد زبق أيكونن نايتي كب مالؤو زلو عقنات زمالئ أيكونن أب حدا أوان ليبياويان أب أخيبا ناي ساحلن سهران زنبرو أخيبا أبو كاب إرترا أجمل كوسدو مخانوم ليبياويان استقبلهم جن معكنيتات كان يروم تا جمل متى خنديك خونا له قصفا خنديك خونا له تن أجملنا إرترا نزي معكنيتات زي زمال أيكونن نزي مستمعي ساس نجزا رسو حرماز ديوم دليو زلو ولا جمل يوم دليو زلو سقيلهم جمل زي وسدو قليل سلازي إزيوتي ناي سدد أمام تانا وينتخوني كم وين حاونا محمد أحمد زجلس أو منه زي هولشتاين باريزيا زبهلا أبتيبوت أبتقدماي مسيئن أخلات كنت مسيئن في الرياض كهباس لزي كعلا تم ولادنا تاتن مستي بنوساتن أعبيخا بنوساتن استابلكا إذا كله صعرزي تخايدو إذا كله عظمتات وين تطريوس قاب زدلة وسيت كم تزدلو وسيت ناي صباك حلبا بزخالالو درجة እንደገና ምክንያት ምሕዳርን ምክንያት ላፅን ምክንያት ኩሉ ካልእቲ ንድሕሪት ክመልስ ዝደሊ ተግባራትን ንድሕሪት ተመሊሰን ማለት እዩ እቲ ብዛዕባ 160,000 በጎጎ ዝበልክዎ ብዙሕ ኣይኮነን እዚ ብዙሕ ዘይምዃኑ ንገዛእ ርእሱ ኣብ 6 ዞባታት ከተመቃቅሎም ከለካ ክንደይ እዩ ክበፅሕ ክግመት ዝከኣል እዩ ግን ብስም ናይ ዝመጎጎዚ ካብ ኣህጉራዊ ዘይ መንግስታዊ ትካላት ሚልዮናት እዩ ተወሲዱ ስለዚ ነዚ ንምርኣይ እዩ ስለዚ እቲ ዝወስደን እቲ ዝቀረበን እቲ ዘሎን እቲ ሓበሬታን ስጋብ ክንደይ ዝተረሓሓቀ ምኳኑ እምበር በቲ ንዕአን ምፍራይ ክኸውን ኢልካ ዝቀረበ ገንዘብ እቲ ዝፈረየ መጎጎን እንተዳሪኻ ነጥቢ 0.001 እዩ ስለዚ እዚ ክንፈልጥ ንኽእል ስለዚ ንዕኡ ኢልካ ዝተዘምተ ገንዘብ እውን ስለ ዘሎ እዩ ካልእ ብዛዕባ ተን ዝገለፅኩለን ብንኡሰን እንከለዋ ኣፍሪካ ዝድለ ውፅኢት ሂበን ድሓር ግን ንድሕሪት ምምላስ ሓው ኣሕመድ መሐመድ ዓሊ ፅቡቅ ገይሩ ገሊፅዎ እዩ ስለዚ ብምክንያት ሕፅረት እቲ ኩሉ ክበሃል እቲ ኩሉ ክቐርብ ዝነበረ ኣይቀረበን ካብዚ ንላዕሊ ከዓ ክግበር ዝከኣል የሎን ናይ ግዜ ጉዳይ ስለዚ ብወገና استاذ قرماي ግርማይ احمد ግርማይ እቲ መልእክቲ ናተይ ኣይተመለሰን እኮ እቲ ሕቶ ናተይ ካሊእ እዩ هو ግርማይ ባዕልካ ክትውጅሆ ከማን ይግባአካ እዩ ምክንያቱ እቲ ኣነ ዝሓተትኮ ካሊእ هو تأمو دعي أي سمع كان تبغى غير كوي أنا بصحوان بس أبتي قداي ناي بوليتيكا ذي يكون حجي أنا نزيئن نزح بريتازي بزاز تواه بهني أرستي كزارب يمس ينعوي ناي عمم كون يزيلو ባዕሉ ኮ ኢሉ ኣብ ውሽጢ ቃልሲ ስለዘሎ ኢሉ እውን ኣተንቢሁ ኮ እዩ ስለዚ ኣነ ኣብቲ ንሱ ዝበሎ ዝተመርኮሰን ከም ሓደ ምኩር ሰብ ከዓኒ ፖለቲካዊ ትርጉም ዘለዎ መደምደምታ ክገብረልና እያ ሓቲተ ስለዚ ዝብሎ ዘሎ ግን ሰማዕናዮ እዩ ገንበል እንታይ ቁመታ እንታይ ገለመለ ዓዲ ግድር ከመይ ነይሩ ቀደም ገለመለ እሱ ይኮነን ትዘድየና ዘሎ تتخلى حقك تتخلى الزرقاء ايوه وتتخلى انت مثلك لا تتذكر حسابك قلنا بالضبط المسؤولين من بتاع المدرات يخزي كندس الرياضه اللي تعرف مخنا بس اي خانن مثلا يعني انت تقول لنا حتى كان كان حتى الجواب ده لسه صوت يا سيد الصوت
ايوه تدليو زلخا ويكتب له هات كلنا لنا تنرى لنا جن ولكن الزارب سخنا بكم زي عينت مدرك تزارب له أي جبأنا يكألني نياتوني من أخذت كم دلخ كتير أب دبابة تزارب نحن الزات تحرر حسكان نحن مريهو اوكي اب كمزي بقالع بزعبا انتاي خبر كمي خنقبر علنا زارب له اي كيلين يبل له بوتو يكونن نت سرعات يقلقل انت دا تزاري كما جينا خنقالس تشكيرنا زلنا كون جيريو بعلو خير له ناتكا اوبينيون انتاي هذا قداي تشكيرنا زلنا نحن زكو بقلص نقالس زلنا قداي سلازي نعها طفا كامل نزي اوكي استاذ قرماي بلادي الباشمهندس احمد علي كلمه اخيره. احمد محمد علي. ايوه لا انا حاعطيه بس اذا غد نساعة تعمل ملسخة سعيد. اوكي اذا خلص. استاذ احمد. يا مرحبا اهلا وسهلا، شكرا جزيلا. الاساتذه صراحه امسيه جميله جدا، انا استمتعت، تعلمت كثير، واسلوب نقاش راقي وجميل جدا وهادئ برغم اختلاف الآراء، لكن إدارة النقاش والطريقة اللي تم تقديمها وطريقة الحوار جميلة جدا صراحة، أحب أشكركم عليها. أستاذ قرماي، زميكيل ترجمتك روعة، ما بعرف كيف كل الأشياء هذه من غير ما تفوت أي نقطة ومباشرة كونك ترجمة ده كمان شيء جميل. ما أحب أفوته قبل ما أثني عليه. فلكم جزيل الشكر، كان شرف كبير أن أحضر مع الكوكب النيرة، مع الناس الرائعين، فاستفدت كثير جدا. أستاذنا سعيد عبد الحي، شيء جميل جدا ما تم تقديمه، معلومات دسمة ومعلومات جميلة جدا. ربما لو كانت قسمت في حلقات كان حتكون الفائدة أعم وأشمل. وأنا بس حبيت في مداخلة سريعة، لأنه زمن اليوم للأسف كان ضيق، كنت قاعد أدخل وأطلع بسبب العمل وكده. ونقطة أخيرة حبيت أوضحها في بتاع الداني ده، أنا ما قلت إنه العجول جات من برا يا أستاذ. العجول تم أخذها من عجول عيلة برعد، من أبقار عيلة برعد، الأبقار اللي هي فريزيان هولشتاين، ودي جابت دنداي في المشروع وموجودة. و خفضت إنتاجيتها. الأبقار هذه تم أخذها من هناك وعزلوها من وهي عجول صغيرة. أنا كنت هناك وحاضر عزلها وحاضر فصلها، وعارف التغذية اللي كان بيغذوها لها ومكان وجودها وكل شيء، فكنت موجود ومتابع المشروع بالكامل. فالفرق كان في وين؟ الفرق كان في التغذية. بعرف إيش كانت، كيف تم تغذية العجول وكيف تم رعايتها وعنايتها وكذا. أنا بس جبت المثال هذا على أساس إنه الإمكانية الموجودة، يعني نفس الأبقار اللي موجودة في المشروع، إذا كان تم معاملتها معاملة العجول هذه، كان كلها مستوى الإنتاجية بيترفع لهذه الدرجة. ده كان النقطة. لكن هي بالفعل يعني ما جابوها من برا، العجول هذا أخذوها من مشروع عيلة برعد، وما تربت في مكان تانية، تربت داخل المشروع بتاعت عيلة برعد، وانتظروها لعندما تصل الإنتاج الأول اللي هو أول
حمل لها أو أول عجل لها، وبعد ذاك تم نقلها وتوزيعها في للمزارعين في منطقة حمل مالو. وهناك طبعا كانوا مجهزين أيضا مزرعة للأعلاف وكده. فأنا حبيت أذكر المشروع ده كمشروع رائد، ممكن يتعمل له دوبليكيت أو ممكن يتكرر. فالإمكانيات الموجودة اللي ممكن تتعمل. المشروع الثاني اللي ذكرته اللي هو مشروع تصدير الخضروات، يعني ده كمان كان يعني مشروع صغير. المشروع ده ممكن يعمم والفائدة بتكون كبيرة. فأنا الأشياء اللي ذكرتها الأشياء اللي ممكن تتعامل له كده. فشكرا جزيلا لكم، استفدت كثير وكانت أمسية جميلة ورائعة صراحة. شكرا مهندس أحمد ضيفنا نشكرك الكريم دورنا. وشريف الغيم. ፅቡቅ ምሸት ነይሩ ህዱእ ዝርርብ እዩ ነይሩ። ብጣዕሚ ኣነ ተጠቂመ እየ ዋላ እኳ ዝተፈላለየ ሓሳብ እንተሎ ፀገም ኣይኮነን ዝተፈላለዩ ይኽእል እዩ ግን እቲ ፍልሊ ናይ ሓሳብ እውን ብዙሕ ጥቕምታት ኢኻ ትረክበሉ። ሓው ስዒድ ስቡሕ ሓበሬታ እዩ ኣቅሪቡ። እቲ ኣነ ብወገነይ ዝበልክዎ እቶም ምራኹት ናይተን ሆልሽታይን ምራኹት ካብ ወፃኢ ኣይኮናን መፅአን ካብ ዒላ በርዕት ካብቲ ናይ ደናዳይ ዘምፅአን ከብቲ እየን መፅአን ብሉሳተን እንከሎን ፈልዮም ንበይነን ኣዕብዮምን መግበን ይኹን ብዝግባእ ተዋሂቡ። ስለዚ ንሳተን ብከምዚ ዓብየን ዓጋቢ ዝኾነ ውፅኢት ዘውፅኣ ከምቲ ንዕአን ዝተገብረለን ከምተን ነተን ምራኹት እንከለዋ ዝተገብረለን ክንክን ነተን ዓበይቲ እውን ከምኡ እንተዝግበረለን እቲ ውፅኢት ከምተን ናይተን ንኡሳት ኮይነን ዓብየን ግን ዝተወሰነ መግብን ዝተወሰነ ክንክንን ተገይሩለን እሞ ውፅኢተን ከዓ ከምቲ ዝድለ ውፅኢት እምፃእ ከምኡ ምኾና ነረን ንምባል እዩ። እዚኣተን ከምኡ ኢለን ምስ ዓበያ ካብኡ እኒአው ኣብ ሓመል ማሎ እውን ንዕአን ዝኸውን መግብታት ነይሩ። ኣብኡ ካብኡ እኒአው ንገባር ከምቲ ዝበልክዎ በብክልተ ድዩ ከምቲ ምዝርጋሐን ናብ ገባር ዘርጊሖም እቲ ናይ ኣታክልቲ እውን ዝበልክዎ ንኡስ ግን ከዓ ብጣዕሚ ውፅኢታዊ ነይሩ። ስለዚ ከም ሞዴል ተወሲዱ ንሱ ዝሰፍሕ ነይሩ። እቲ ውፅኢቱ ከምፅኦ ዝኽእል ናይ ወፃኢ ሸርፊ እውን ዓብይ ምኾነ ነይሩ። ዝኾነ ፅቡቅ ምሸት ነይሩ። ጥራሕ ብዝኽእል የለይ ካብዚ እምበኣር ምሸት ኣኼባና ወይ ናይ ሎም ምሸት ዝነበረና ኣርእስቲ ኩሉ እኳ ሸፊናዮ እንተዘይበልና ከምቲ ዝበሎ ሓው ስዒድ ንኩሉ ክዛረበሉ ኣይከኣልኩም ምክንያቱ ሰፊሕ ኢሉ። ስለዚ ብወገና ከምዚ ዓይነት ኣብ ዝኾነሉ ኣብ ክልተ መቂልካ ስጋብ መወዳእትኡን ስጋብ መደምደምትኡን ምብፅሑ ፅቡቅ ይመስለኒ። ስለዚ ገና መዛዘሚ እንገብረሉ ግዜ ይህልወና ይኸውን። ግን ኣነ ብዝሓደ ነገር ክብሎ ዝደሊ ካብቲ ኩሉ ክበሃል ዝፀንሐ ኣሃዛት ኣይሕስውን እዮም። እዚ ኣሃዝ ኣብ ባይታ እንተደኣ ዘየሎ ኮይኑ የለን ኢኻ ክትብል ትኽእል። ግን ከዓ ኣሎ ርኤዮ ብፀብፃብ እንታይ ኣቢለዮ እናተባህለ እንከሎ እነኖ እዚ ኣሃዛት እዚ ክህሉ ኣይክእልን እዩ ምባል ኣነ ትኽክል ኮይኑ ኣይረኽቦን። ምክንያቱ እዚ ኣሃዚ ኣብ ባይታ ኣሎ፣ ግን ነዚ ኣሃዚ ዘፍረየ እቲ መንግስትን ብድልያታት ከም ዘይኮነ ከዓ ይግለፅ። ክግለፅ ከሎ ብዘረባ ጥራሕ ዘይኮነ ብተግባር እውን ክግለፅ ፀኒሑ። ግን ስዒሮም እዚ ኣሃዚ እዚ ክህሉ ዝፅዕሩ ኣካላት ወገን ናይ ህዝብና ንበሎም ወይ ወገንና ንበሎም ወይ እውን ካብቲ ንሕና ንሓስቦ ሓሳባቶም ዘይፍለጥ ንብሎም ሰባት ምህላዎም ግን ክንፈልጥ ክንክእል ኣለና። ምክንያቱ እቲ ኣሃዝ ኣሎ ብቑዕ ይኹን ብቑዓ ይኹን ዓጋቢ ይኹን ዓጋቢ ይኹን ግን በቲ ዘሎ ተቃሊሱ ዘፍረየ ወገን ከዓ ኣሎ። እቲ መንግስቲ ደም እናጣዕሞ ከም ሓበሬታ ወይ ከም ፕሮፓጋንዳ መወዳእቱ ንዓይ እውን ይጠቕመኒ ኢሉ ኣቅሪብዎ ክኸውን ከም ዝኽእል ብዙሕ ላዕልን ታሕትን ከይበልካ ክፍለጥ ዝከኣል ምስጢር ናይቲ መንግስቲ ምዃኑ
ከምኡ ይግምግም ስለዚ እንተ ደኣ እዝን ኣሎ ተባሂሉ እሞ ኣብ ባይታ ኣሎ ኮይኑ እቲ መንግስቲ ንረብሓ ናይ ህዝብን ንጥቕምን ናይ ህዝብን ነዚኣቶም ከም ዘየፍርዩ ንፈልጥ ኢና ምንም ኣብዚ ሓደ ክልተ ንብለሉ ነገር የለን ግን ብድልየቱ ደም ፈርዮም ብድልየቱ ድዮም ዞም ኣሓዛት እዚኦም ኣብ ባይታ ዘለው ኢልና ከዓ ክንሓትት ክንክእል ኣለና ኣብኡ ስዑ እቲ መልሲ ክርከብ ይከኣል ይኸውን ኣብ ገለገለ ካብቲ ሓበሬታታት ዝሃበውን ዋሕዲ ናይቲ ሓበሬታ ዋሕዲ ናይቲ ኩሉ ዕንቅፋታት ስለ ዘይተገልፀ እምበር እዚ ኣሃዛት እዚ ከምቲ ዝበሎ ሓው ስዒድ ነጥቢ 001 ወይ ካብኡ ንላዕሊ እውን ምኸደ ነይሩ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ነገር ውዱ ወይ እውን እዚ ብምፍራዩ እቲ መንግስቲ ዋላ ብዘይድልየቱ እኳ ዝፈረየ እንተኾነ ክምስገነሉ ዘለዎ ቅኑዕ እዩ እቲ መንግስቲ ዘብል መልእኽቲ የመሓላልፍ ኣሎ ኢልና ክንወስድ ግን ኣነ ብወገነይ ትክክል ኣይኮነን ይብል የቀኒየልና ናይ መወዳእታ ትብሎ ቃል እንተለካ ሓው ترجم دخلتك استاذ جرماي. ايوه طبعا نحن هنا الاخ سعيد عبد الحي ذكر ارقام والارقام لا تكذب اذا كان هي موجوده في الارض موجوده في الارض إذا كان موجودة في الواقع موجودة في الواقع لا تكذب هذه الأرقام وإن كان هو قال أن هذه الأرقام ليس هي الأرقام التي يمكن أن يتباهى بها الإنسان أنه في تطور أو في تقدم أو في إنجاز ولكن طالما موجودة هذه الأرقام رغم أنه هي يعني لا تعبر عن الإمكانيات اللي عندنا ولا عن طموحاتنا يجب أن نعرف أن هذه الأرقام وجدت رغم أنف الدولة أو رغم أنف الحكومة لأنها هنالك أشخاص يقومون بهذا العمل مع بكثير من الصعوبات وهذا أيضا قالها في مثالين مثال اللي الأربعة مليون اللي كانت حتمشي لمشروع مشروع الإنتاج الجلدي الجلود ومشتقاته ولكن تم أخذها وصرفها في أماكن أخرى والمشروع والجهة التي قدمت كانت البنك الدولي أيضا مشروع آخر أنه كان ميزانية وزارة الزراعة أن تعمل تبني سدود أو مشاريع معينة كانت حوالي 250 مليون لكن عطيوا 200 مليون وب 200 مليون وب 2 مليون وب 2 مليون عملوا شيء بسيط وبعد ذلك كملوه من خلال لجوءهم إلى منظمات المجتمع المنظمات الغير حكومية وبعد ذلك لما رأت الدولة أنه أخذوا ونفذوا مشاريعهم من خلال يعني ميزانية رصدت لهم من أو أعطيت لهم من منظمات من المؤسسات من المنظمات الغير حكومية تم طرد هذه المنظمات إذن يعني ماذا توضح لنا أكثر من هكذا أعمال أنه هذه الإنجاز الذي تم ليس هو إنجاز الدولة ولا إنجاز الحكومة لكن في هنالك جهات تعمل في الدولة وهي هم إريتريون ويعملون في مجالهم وحاولوا ومحاولاتهم إلى أن وصلوا إلى أبواب مسدودة منهم من ترك العمل والتجأ إلى الخارج فبالتالي يجب أن نقرأها في هذا الإطار الأرقام التي وإن كان طبعا هذه الأرقام هي عدة مرات ذكرت أنه ليس هي الأرقام التي يتباهى فيها الإنسان بإمكانيات إريتريا وبموقع إريتريا في التجارة وبإمكانيات إريتريا في الزراعة وأراضيها الصالحة للزراعة وشكرا هذا ما أردت أن أقوله في الختام سأعطي للأستاذ سعيد عبد الحي كلمة أخيرة ونواصل في الدردشة. ما في كلمة أنت قلت كل حاجة بس أنا هذا نبدأ المايك يا سعيد.
انت قلت كل حاجه جرماي، لكن عايز انبه انه يمكن يجوا بعد برضه. اذا حددت له موضوع حيتكلم في الموضوع المحدد، ما حيخرج منه، واستعداده حيكون في اطار ما حددوا له. فعشان كده الناس المشاركين المفروض يعني يقروا العنوان كويس ويناقشوا في اطار العنوان. انا ما اعرف، لاحظت في اسئله كثيره واضح ان الناس ما كانوا عارفين الموضوع شنو. انا لاحظت كده. ارجو الناس يعني ما تحاسب الانسان اللي يتحدث هنا على المواضيع ما مكلف بها اصلا. شكرا. اوكي. سعيد ابزناي موداتا قالوا كبلو صنحي انا ابتي زتوسن اللي زعبا يتزاريبه سلازي انت دا تزعبا اتجزا بزعبازي كتزارب بزعبازي ودايزي حبريتا كتبنا انت دا تباهيلو انا تابت حبريتا وساي كلني سلازي تزنبرت سبيت كالن كوينو رخيبه زدما من يفلت اتي ابتي ምልክታ ናይቲ ገዛ ወሪዱ ዝነበረ ስለ ዘይተረእየ ይኸውን ወይ እውን ስለ ዘይተነበ ይኸውን። ስለዚ ብድሕሪ ሕጂ እውን ዝመፁ ኣጋይሽ ክህሉ ይኽእሉ እዮም፣ ግን እቲ ጋሻ በቲ ዝተወሰነሉን በቲ ዝተዋህቦ ዛዕባን ጥራሕ ክዛረብ ዝኽእል ካብኡ ወፃኢ ክዛረብ ኣይክእልን እዩ። እዚ ከዓ ፍሉጥን ብርሁን ክኸውን ኣለዎ። እቲ ካልእ እውን ብከምኡ እንተደኣ ተቐሚጡ ኣብኡ መፂካ እውን ብዛዕባኡ ክዝረብ ይከኣል። ስለዚ ካብቲ ዛዕባ ወፂኤ ብዙሕ ክዛረብ ኣይደለኹም፣ ምክንያቱ ዝተወሰነለይ ንሱ እዩ ነይሩ። ماي اوكي تفضل ابو ناصر. ومن موجود؟ امين ملخه عندكم كلمه؟ اوكي طيب، اول حاجه اعتذر للاستاذ سيد عبد الحي عن الخروج اللي حصل من اطار الموضوع، وده خطأ بيرجع للمشارك الشارك خارج الموضوع. موضوع الندوة كان معلن عنه بعنوان واضح وصريح، فبالتالي يعني الحوار والنقاش مع الضيف محصور في إطار موضوع النقاش. أي خروج من الموضوع النقاش هو خطأ من المشارك، ودي عملية غير صحيحة وإحنا ما نسمح بها صراحة يعني. وثانيا أستاذ الحي أشكرك بحرارة على الروح العالية والموضوعية في الطرح والعمل المتعوب عليه صراحة. يعني كونه تجمع معلومات بالصورة دي عن الوضع في الداخل في المجال الزراعي والحيواني عملية ما سهلة، والمجال مجال متخصص طبعا، والكثيرين منا ما عندهم علم بالمجال ده، خاصة اهتمامات الزراعة والرعي وشؤون الثروة الحيوانية. الناس دي كلها صراحة ما عندها علم بالمجال ده نهائيا، ما لصيقة به ولا عندها أي معلومات طيفة عنه. فبالتالي شكرا لك للطرح الجميل ولسع صدرك في الرد على كل ما طرح عليك، وإن شاء الله نلتقيك مرة ثانية بإذن الله تعالى. تفضل أستاذ قبل ما يترجم المداخلة معلش. ብመጀመርያ ሓው ስዒድ የመስግኖ ካብቲ ኣርእስቲ ወፂካ ምዝራብ ብሓቂ ቅቡል ኣይኮነን። ካብቲ ኣርእስቲ ምውፃእ እውን ነቲ ኣርእስቲ ብትክክል ዘይምርኣዩ ነይሩ። እዚ ኣርእስቲ እዚ ወይ እዚ ዛዕባ እዚ ብዙሕ ተደኺሙሉ ብዛዕባኡ ንምዝራብ ብዙሕ ምድላዋት እዩ ተገይሩ። ስለዚ እቲ ካብቲ ኣርእስቲ ወፃኢ ዝመፅእ ካብ ተሳተፍትና ካብ ኣባላትና ስለዝኾነ ኣብኡ ክትዛረብ ኣለካ ምባልና ወይ ወገና ንሕና ቅሬታ ንብል፣ ምክንያቱ ካብቲ ኣርእስቲ ክንወፅእ ኣይንኽእልን ኢና። ብዛዕባ እቲ ዝቐረበ ኣርእስቲ እንተደኣ ኮይኑ ብዛዕባ ሕርሻን ገዛእቱ ብዙሕ ኩነታት ናይ ኤርትራን ዓቕምታትናን ተበፂሑ ዘሎን ክብፃሕ ዝከኣል ዝነበረን ብዙሕ ንፈልጦ ሓበሬታ ስለ ዘይነበረ ብዛዕባኡ ገለ ሓበሬታታት ምሃብካ እውን ብጣዕሚ ነመስግነካ። ኣብ ካልእ ብግዜ ብካልእ ትሕዝቶ ወይ እውን ብቐፃሊ ነዚ ትሕዝቶ እዚ ተወሳኺ ብዙሕ ዘይተተንከፈ ነጥብታት ኣብኡ ክትዛረብ ዕድል ንረክብ ንኸውን ንሎም ምሸት ይቐኒየልና። አሚን شكرا. أنا ون بوغني أستاذ سعيد عبد الحي كل صعر جيركا حسكاز متساقات حستو كيمس قنقا حلف يدلن جناب زي جرش ليه قرب قال كومنت قبر دلي قدامي نجرتي ار اس تي انتايز بالنيرون تبعنا ار اس تي كلنا زرعنا يو وابقربا ونابقرمينا دلو ጸጋታት ሕርሻ ኣብ ኤርትራ ሕጂ እቲ ጸጋታትና እንታይ እዩ?
ጭቡጥ ዓቕምን ህሉው ክውንነት ኩነታት ሕርሻን እቲ ሰብ ትፅቢት ኣነ ንባዕለይ ትፅቢተይ ዝነበረ እቲ ፀጋታት ናይ ሕርሻ ኣብ ኤርትራ እንታይ እዩ ኣበይ ደረጃ ክበፅሕ ይኽእል ነይሩ ብሓደ ሸነኽ እቲ ክውንነት ናይ ሕርሻ ኣብዚ እዋን ዝኸ ኣብ እንታይ ደረጃ ኣሎ ዝብል ብከምዚ ዓይነት እየ ኣነ እውን ዝፅበዮ ነይረ ማለት እዩ ስለዚ ወላታ ሰብ እውን ኣብቲ ሕቶታት ዘቕረብዎ ገለ ካብቲ ርእስቲ ወፃኢ እዩ ባህላ ኣይኮንኩን ኣነ ምክንያቱ ንሕና ኣብ መጨረሻ ንምንታይ ኢና እቲ ክውን ናይዚ እዋን እዚ ክውንነት ብዛዕባኡ ክንዛረብ ንብል ዘለና ኣብዚ እዋን እዚ ዘሎ ስርዓት ነቲ ሃገርና ኣብ እንታይ ደረጃ ኣውዲቕዎ ከም ዘሎ ምስኡ ኣሳሲርና ከነቕርቦ ኢና ዝብል ትፅቢት ስለ ዝፀንሐ እዩ ማለት እዩ እቲ ኮይኑ እቲ ግን ብጣዕሚ ፅቡቕ ካልአይቲ እስታዝ ግርማይ እውን ብዛዕባ ዝኾነ ፀብፃብ እንተደኣ ብቁፅሪ ተዋሂቡስ ከላስ ቁፅሪ ሓቂ ጌርና ክንወስዶ ኣለና ብኸመይ መፅኡ ወይ ገለ ዝበልካዮ መን እዩ ዘቕርቦ ዘሎ ኣገዳሲ እዩ እዚ ፀብፃብ እዚ ዝቐረበ እቲ ሪፖርት ብምልኡ ካብ ሚኒስትሪ ናይ ሕርሻ ካብ ናይ ኤርትራ ኣብ ኢንተርኔት ዝረኸብክዎ ኢሉ እውን ኣግሂዱ ነጊሩና እዩ እስታዝ ስዒድ ባጋ እዚ ካብ ኮነ እቲ ስርዓት ከዓ ንፈልጦ ኢና ንሕና ኤግዛጀሬሽን ናይ ምግባር ዓቕሙኹን ወላ ንዘየለ ሓቂ ገይሩ ስኢሉ ከቅርበልና ካልእ ዓይነት ዓዲ ትሕንበብ እያ ደላ ዝብሉና ዘለው እዚ እውን ሓቂ ኢልና ክንከዶ ይኮናን ስለዚ እዚ ክልተ ነገራት እዚ ኣብ ግምት እንተእተናዮ ብጣዕሚ ፅቡቕ እዩ ግን ኣነ ናይ ብሓቂ ተገዲስካ ዕድሜና ኣኽቢርካ ኣብዚ መፂካ ነቲ ዘለካ ትሕዝቶ ምቕራብካ ከዓ ልዑል ምስጋና የቕበልካ ቴንክ ዩ ኦኬይ ደሓን ኣነ ኣብቲ ኣሃዝ ዝበልክዎ ተተኣዘየ ኣሎ ኮይኑ እኮ የሎኒ ፀገም ኣይኮነን ግን ኣብቲ ደርደሻ ስታይ ክነብሎ ንዕፀዎ እሞ ኣለዎ معشو ሰለሞን ኣለዎ اوكي انا خريج ثاني معشو وديكم لا يخم السخم يقني لنا قاشا اوكي انا معشو لبابل ديفرنت فتوصي يزبل نيرا كل تخاتات الكونسري اوكي يقني لنا قن حدا نيو ستاف امتي لنا كس ما عباية له عباية اوكي سكر شو اسمه اوكي ابو ناصر استايبل